رحاتی الدنيا تنا مصيبة وبلاء كيشكي ورنا في خود تعالى عبادي حقيش حال فرخ كلم مسلمان أمير السر آياتك بسكن خود تعالى دو قرآن عظيم ضمرت بشيء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. خذ تعالى مرض قرآني عظيم ولنبلونكم أما والفحسيخن هنك برتشيبون هناك ترس هناك كيماي ميلدا هناك كيجا إنسان بردلي ويشرينا أما جواب بستنن أجلي كامل بكن وهناك جي بلا مصيبة دمال دا دچاندني دا دزراعات دا حدش دا مصيبة بلا أما واتي دا الفحسيخ في إيماني و بنيرن قال لي مسلمان كون جد بيجن كان ردي فعلي وجيه بني وإنسان دا بيجي قال لي مسلمان بس إنسان يدوم يتغفلته هاجر قلت شوف بس مصيبته بلا صارت هاتم بفكر انه مصيبة بلاي مسترهنا ايه ديان انه خذت تعالى جملتك حزتك بلاش يرد الشيني برافا ايمانا فا يقينا جمع هذا نقو هاشا خذينا كديكو مصيبتك وبلا صار يكيد هاد يا رب مبتاد شكر هاشا اعتراض حكمي خذت تعالى من قال مسلمانا تنبي تعبده تعبدي خذ تعالى خذ شدت كيت النقل بيا ربي تشرى المواندكية تفرضها كفر بني وياك خذ تعالى مصيبتك وبلاء سرد شناك بني قلبي يا ربي ممتاز شكر واستغفر الله العظيم بدل تكلمك بيجي تأجر بسني تكلمك بيجي خذ تعالى تتقى حرق لي مسلمان حديث هذا بيغمبر عليه الصلاة والسلام دي بلاء مصيبتك وسر عبدك دهار كي راضي وخذ تعالى ويراضي بك يا كي قحرك ويا رب متى تجي خذ تعالى جبلي بقحرك اجر جيرتنا خير جيرتنا خذ تعالى جبلي بقحرك قال لي مسلمان قلت بيه روك جناك لسان قبرك كل خذ دقيقة قلت بيخمر الصحابي برا بشون او بيخمر الناس عليه الصلاة والسلام نديه بخبر عليه الصلاة والسلام قم يا امرأة اصبري ولك الجنة صبرك صر مصيبتي اخوان صر في عجل في مصيبة صبرك اخوان تعالى كذبت اشتاتني صبرك صر وعجر تدي بخبر ناس قل جاء من هذا ومرة ما بيجاك كذا ومرة نكذباتها قل بخبر شو عليه الصلاة والسلام صحابي قل ويشترى تنظم وفاكية ويترى بكلمة صبرك وعجل خبستين وفكية قفا محمد عليه الصلاة والسلام وحبيبي أخذ تعالى ورسولي أخذ تعالى ترى صبرك دي أجر بسني قبيرا أو جنكا بعد قوست أنبياء وصدما سار شو البيخمر بقاري عليه الصلاة والسلام يا رسول الله قصري من عافك من نظامتي وأذا صبرك ما قلت شوف بيخمر عليه الصلاة والسلام دي ويا رسول الله قصري من عافك من ترى ورقة وشركة بيخمر قل إنما الصبر من صدمة الأولى كي جاء الإنسان بيلي بيه أول خبر مصيبة إنسان رتي إنسان وجه إيماني تبيلي بيه قال لي مسلمان تلفونك ولا خبرك قالته إنه فلان بلا سرطانات فلان مصيبة بو فلان تشتغل تبو وجه إيماني تبيلي بيه قال لي مسلمان قاتل بيه يا رب مبتاد شكري لقات الشكري خد كده بيه يا ربي بلا مستر تنحرى وأمزانه قلت بلاش دشي معنا فيكوني مجي عافية قال لي مسلمان خذ بيغمبر عليه الصلاة والسلام ده حديث هذا بيجي ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة بالغ خبيرا إهاني إيمان حقيقة كتدل إيمان بآخرته آني بيغمبر عليه الصلاة والسلام آني بقيامته آني مؤمن أو إيمان بوير آني وإيمان فعم كرناه لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله وخذ تعالى الإنسان مؤمن فحساخه نفسي وذا نصاغيجي ربي شنيه
مالي ودا كي ماي بيده خسارة كبيده ولدي ودا كذب وجهي بستنه حتى يلقى الله وما عليه خطيئة. وقت هاجر راضي بو إنساني مؤمن فتعرف وسيت اشتغل البحثي خس بهابوني بمال جاس قد ولا نصغيك جورا شان ولا زارك وش جاس قد خذت خذت وري حزي خذت تعالى قنيت تنبل وتجعبدك وحدك بلاجي تشني بهات حزي وري حسب بحسب جنتك شرا لأنه بريت الدنيا يكشان مصيبته بلاش ترى انت صبر كر انما يوفى الصابرون اجرهم بغير حساب خدي الصبر بحساب وجنتك هم قال لي مسلمان بيغمبر عليه الصلاه والسلام دبيشه عجبا لامر المؤمن تزام بقرينا امر المؤمن مؤمن دي مؤمن الايمان باخرته اني زانت شو معنى صبره زانت شو معنى صبره عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير أمر المؤمن كجيرا خيرا هاجر بتلاقيه وصبر كجيرا خيرا هاجر كيف خشاك وتزا كيف خش بصبر كي وتزا جيرا خيرا قال لي مسلمانا وليس ذلك إلا لمؤمن فاش مؤمن را خيرا كجيرا كيف خشاك هات كيف خش شكر كش خذ تعالى أجر زيادة مشكلة هاجر بمصيبتك وبلايا صبر كر تزاجر خيرا أجر زيادة مشكلة حر هي لدج مؤمن خيرا قال لي مسلمان قو خيرك وره رنديك وره الشكريت كي خذ تعالى را خير جيرا يزمش تبي مصيبته وبلاها صبر كر خير جيرا يزمش قال لي مسلمان قو هاجر أمزان من كم معنى صبره خديت تعالى ببيغمبره فرقوا عليه الصلاة والسلام دو قرآن جور بارده خطران را قال لي مسلمانا قو اصبر صبرك يا حبيبي من واصبر صبرك يا حبيبي من حيجا خطران بحبيبي محمد عليه الصلاة والسلام بيرقوا صبرك واصبر على ما أصابك شتلت دهات صبرك كسبنا حبيبي محمد عليه الصلاة والسلام مصيبته بلا سردنات انتزا صبرك مع أنه أو أشرف الخلق محمد عليه الصلاة والسلام سيد الأولين والآخرين محمد عليه الصلاة والسلام مصيبته بلا قش سبات ظلم وزور ليبو لي خستن جمالي ويدر خستن جباجاري ويدر خستن زاري ويشو كده مرن كركاوي فاتشتاق قش صبر كالبيغمبر عليه الصلاة والسلام مع أنه حبيبي خذي تعالى حبيبي يا خدي تعالى نفقس بلا ومصيبات سبا كان قال لي مسلمان ابني ما مزعيف قال لي مسلمان بيجاك ما كبرت يا عمدي يا رب ما بتشكري ترى لانه سكنتي دي ايماني مدى خلل دي ايماني مدى قال لي مسلمان هاجر اقول ايمان ساغلم به والصبر كي والله يزانو يقول شجم خدي تعالى ليه تبي ابو سلمة رضي الله عنه صحابيك جليل نبي هذا جنب بيراخوا وبيغمبر عليه الصلاة والسلام هيرو حديث يقول بمرة بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيراخوا رد بيشه قلت شو بيغمبر عليه الصلاة والسلام قلت بيغمبر عليه الصلاة والسلام تيجي مصيبتك وبلاء سر أي يكدهات شخص كدهات ذات بيجي خذ تعالى مصيبتي وبلاء وسلم خفف دكي أجر دنيكي وجيرا جي خير يازمش تبعه وجيرا تبع عمرك يجي خير تدنيكي قلت شيا بأم سلمة رقود تبي بيغمبر عليه الصلاة والسلام قول ما من عبد يصاب من مصيبة أي عبد مصيبتك بلاك سردها فيقول تبي جي إن لله وإنا إليه راجعون يا رب تدا تبر أمر أمرتي أم عبدتنا تجي نسمتنا إن لله وإنا إليه راجعون اللهم آجرني في مصيبتي اللهم آجرني في مصيبتي يا رب مصيبتي سرمدهاتي تجمر أجرك صبرك مدي يا ربي وأخلف لي خيرا منها تشني وجه تشتكي خير لي مني هذا الصبر كبتي أجر مدي وتجي أجرك تشتكي شني فيك خير مدي يا ربي
إلا پیغمبر عليه الصلاة والسلام إلا أجره الله في مصيبته خواهی تعالی و أجر پیده سر صبری وی صبر کی سر مصیبتی وی و تشتکی جی خیر لی تجی پیده قال مسلمان ديوتي أم سلمة بحديثة بيس فتراك شو أبو سلمة مر وين رابو فات دعاكر اللهم آجرني في مصيبتي آجرني في مصيبتي ومصيبتي سر مضاعاتي يا ربي المرة أجرت فيك أجرك إيش مرة يازمشكي قال يا حمر قال يا حمر إنا لله وإنا إليه راجعون خذ تعالى ضامن خذ تعالى بر يا ربي وأدلي وخذ يجدبيزم يا ربي ديكي خير لي مذي جاء أبو سلمة تشهد بعد فترة كي قوات فتح خذ تعالى أمر بيخمبر يفكر عليه الصلاة والسلام بيخمبر شو أوجن كخاص أم سلمة خاص ديا مؤمن ومؤمنان شو خاص كي خاص بيخمبر عليه الصلاة والسلام بعد ما دعاكر خذ تعالى يجي أبو سلمة تشهد دايك فأي إنسانك مصيبتك بلا سردهات وزفابو بربو مالبو زاربون ودعي پیغمبر عليه الصلاة والسلام بيجي اللهم آجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها شو جي ترجي بمدي يا ربي تزاري برت بركي يا ربي شكو اشترى بركي ديك جي تشتر مدي يا رب العالمين مالي من شو يا ربي تباركي رزقك دريج من ربي شني يا ربي واخلف لي خيرا منها واخلف لي خيرا منها جي ترجي مدي قال لي مسلمان ذا يقين ياخذ تعالى مرض بيجي خاص وبشر الصابرين آيات وبشر الصابرين مزجين ياخذ بصبريده خذي صبريبه امير مسريبه بلاد بيشن خذي صبريبه امير مسريبه وبشر الصابرين مزجين ياخذ صبريده خذ تعالى بيجي كي جانا او يقول شو مصيبه بلا صرضات انا لله وانا اليه راجعون يا رب تدبر أي إنسان بيخبر عليه الصلاة والسلام دبي إذا مات ولد العبد وعبدك من خذ تعالى بيجي عبدك من جزارك يخمر خذ تعالى ملائكي خرد بيجي قبضتم ولد عبدي والرحي عبد من كل عبد من والرحي وجهك شان الرحي كل وجهك شان دي ملائكة نعم يا رب دبي أري يا رب فيقول قبضتم ثمرة فؤاده وكذب وجه ستاند كروي رح يوجهك شان وكذب وجه ستاند دبي أري يا رب دبي عبد من تشقوا يا ملائكتي تشقوا توجه وكذب وجه ستاند دبي فيقول حمدك واسترجع قل يا رب الحمد لله شكوشتا تدى وتبر إنا لله وإنا إليه راجعون عندش كي إيه خذ تعالى أود بيت قواني قلت يا ربي قل ما دام عبدي من ولي رجال وابن له بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد ما لك جيرا جنة ذلك وليك النبي وما بيت الحمد فجزاء صبري وي فجزاء صبري مصيبتي وجبنا صردهاتي وصبر كر جزائي وأنه مالك جيرا جنة ضليبة كلام سلمان يصبر كر خذ تعالى أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون فخذ أنه مستاهل رحمة خذ تعالى ومستاهل جنتنا ضيهنا ويبصر كفنا ضيهنا الري وخذ تعالى حدك أولاد وين رضانا كلام سلمان أجري صبره برا أم تقص بيج الناقدة دو قرآن وسنة دا فخذ تعالى مش صابرا بك وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال مسلمانا دنيا دار ابتلاء دنيا جبلانا معنا في خذ تعالى ما ترى الفحسيخة قال لي مسلمانا خذ تعالى عند آياتك كذا بيجاء أما والفحسيخ فكري وابي وإيمان بما آني أما والفحسين ناخن تم مصيبته بلا سر وضنين ناوي ورنا
حتى يميز الخبيث من الطيب، حتى يميز الخبيث من الطيب، حتى معدن إنسانا بيلي ببي إنساني مؤمن وإنساني صابر وإنساني إيمان ضعيف قد بيجهب بيلي ببي. قال لي مسلمانا دنيا جيف حسية رحتي الدنيا يتنى مصيبة وبلاء كي قشكي ورنا في خود تعالى عبادي وحقشكي شحال فرخي. قال لي مسلمانا أمير سر آياتك بساكن خود تعالى عند قرآن عظيم ضمرض بيجيه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. خذ تعالى مرض قرآني عظيم بالله. ولنبلونكم أما والفحسيخن هناك برتشيبون هناك ترس هناك كيماي ميلدا هناك كيجا إنسانا البردلي ويشرينا أما جواب بسنن أجلي كامل بكن وهناك جبلا مصيبة دمال دا دشاندني دا زراعة دا حتى اشتا مصيبة بلا أما واتيدا الفحسيخن في إيماني وبنيرن قال لي مسلمان كون جد بيجن كان ردي فعلي وجيه ابني وإنسان بيجي قال لي مسلمان بس إنسان يدوم غفلته هاجر قلت شوف بس مصيبته وبلا صارت هذا هاتم بفكر إنه مصيبة بلاي مسترهنا إيه تقال إنه خذت تعالى جملتك حزتك بلاش يرد الشيني برافا إيمانا فا يقينا جمع هذا نقو هاشا خذينا كليكو مصيبتك وبلا سنة كده هاد يا رب مبتاع تشكر هاشا اعتراض حكمي خذ تعالى من كلام مسلمانا تنيفي تعبد خذ تعالى خذ شدت كيت النقل بيا ربي تشرى المواندكية تفرضها كفر دم بني وياك خذ تعالى مصيبتك وبلا سنة شناك بني قلبي يا ربي مبتاع تشكر واستغفر الله العظيم بدل تكلمك بيجي تأجر بستني تكلمك بيجي خذ تعالى تتقى حركة قال لي مسلمان حديث هذا بيغمبر عليه الصلاة والسلام دي بلا مصيبتك وسر عبدك دهات كي راضي وخذ تعالى ويراضي بك كي قحرك ويا رب مبتاع تشكر خذ تعالى جبل لي بقحرك أجر جيرتنا خير جيرتنا خذ تعالى جبل تبقى حرك قال لي مسلمان قلت بيه روك يجيناك لسان قبرك كل خد ديجريا قل بيخمبر الصحابي برا بشون أو بيخمبر الناس عليه الصلاة والسلام نديا بيخمبر عليه الصلاة والسلام قم يا امرأة اصبري ولك الجنة صبرك صر مصيبتي إخوان صر بأجر بمصيبة صبرك خذ تعالى كذبت اشتاتني صبرك صر وأجر تدي بيخمبر ناس كده قل جاء من هذا ومرة ما بيجاك كذا ومرة نكذا باتيا قل بيخمبر شو عليه الصلاة والسلام صحابي قل ويشترى تنظم وفاكية ويترى بكلمة النبي صبرك وأجري حبستين وفاكية قل محمد عليه الصلاة والسلام وحبيبي أخذ تعالى ورسولي أخذ تعالى ترى صبرك دي أجر بستني قل بيرا أو جنكا بعد قل أنبياء وصدما صار شو البيغمبر بقاري عليه الصلاة والسلام يا رسول الله قصري من عافك من نظامتي وأذا صبر كمان قلت شو بيغمبر عليه الصلاة والسلام دي ويا رسول الله قصري من عافك من ترى ورقة وشوكر بيغمبر قل إنما الصبر من صدمة الأولى كي جاء الإنسان بيلي به أول خبر مصيبة إنسان رتي إنسان وجه إيماني تبيلي به قال لي مسلمان تلفونك ولا خبرك قالته إنه فلان بلا سرطانات فلان مصيبة أبوه فلان تشتغل تابو وجه إيماني تبيني دبي قال لي مسلمان قاتل بي يا رب مبتاع تشكري لقات الشكري خد كده بي يا ربي بلا مستر تنحرى وأمزاله قلت بلاش دشي معنا بيكوني مجي عافر قال لي مسلمان خذ بيغمبر عليه الصلاة والسلام ده حديث هذا بيجي ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة بالغ خفيدا إيهاني إيمان حقيقة كتدل إيمان بآخرته آني بيغمبر عليه الصلاة والسلام آني بقيامته آنين
مؤمن أو إيمان بوير رئانين وإيمان فعم كرناه لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله. وقال تعالى الإنسان مؤمن نفحساخه نفسي وذا نصاغي جرى بشينه مالي وذا كماي بيده خسارة كبيده ولدي وذا كذب وجهه بستنه حتى يلقى الله وما عليه خطيئة. وقت هجر راضي بو إنسان مؤمن قال تعالى فاسيت اشتاط الفحساخ خس بهاموني بمال جاس قرد ولا نصاغيك شورا شان ولا زارك وش جاس قرد خذت خوازات وري حزي خذت تعالى قنيتا تنبل وتجعبني وحدك بلاجي هاتشني بهات حزي والريح حسب بحذر من جنتك ترى لأنه بريت الدنيا يكشان مصيبته بلاش ترى انت صبر كم إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب خذي الصبر بحساب وجنتك هم كلمة سلمان بيخبر عليه الصلاة والسلام ده بيشير عجبا لأمر المؤمن تزام بقرينا أمر المؤمن مؤمن دي مؤمن الإيمان بآخرته آني ظانن شو معنى صبره ظانن شو معنى صبره عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير أمر المؤمن كجير خيرا هاجر متناقه وصبر كجير خيرا هاجر كيف خشاكه وتزا كيف خش بصبر كي وتزا جير خيرا قال لي مسلمانا وليس ذلك إلا لمؤمن فاش مؤمن را خيرا كل جيرا كيف خشاك هات كيف خش شكر كش خذ تعالى را أجر زيادة مشكلة هاجر مصيبتك وبلايا صبر كر تزا جير خيرا أجر زيادة مشكلة حر هي لدج مؤمن را خيرا قال لي مسلمان قو خيرك وره رنديك وره الشكريت كي خذ تعالى را خير جيرا يزمش تبي مصيبته وبلاها صبر كر خير جيرا يزمش تبي قال لي مسلمان قو هاجر أمزان من شم معنا صبره خذ تعالى ببيغمبره فرقوا عليه الصلاة والسلام دو قرآن جور بانزا خطران را قال لي مسلمان قو اصبر صبرك يا حبيبي من واصبر صبرك يا حبيبي من حيجده خطران بحبيبي محمد عليه الصلاة والسلام بيقول صبرك واصبر على ما أصابك شتلت دهات صبرك كسبنا حبيبي محمد عليه الصلاة والسلام مصيبته بلا سردنات انتزا صبرك مع أنه أو أشرف الخلق محمد عليه الصلاة والسلام سيد الأولين والآخرين محمد عليه الصلاة والسلام مصيبته بلا قشك سردنات ظلم وزور ليبو لي خستن جمالي ويدر خستن جباجاري ويدر خستن زاري ويتشو كده مرن كركاوي فاتشتاق قشك صبر كالبيخبر عليه الصلاة والسلام مع أنه حبيبي أخوذي تعالى حبيبي أخوذي تعالى نفق واسبلا ومصيبات سابقا قال لي مسلمان ابني ما مزعيف قال لي مسلمان بيجاك ما الكبر كلام دي يا رب ما بتشكرين ترى لأنه السقنتي دي إيماني مضاه خلل دي إيماني مضاه قال لي مسلمان هاجرك إيمان الساغلام به والصبر كي والله يزانو يقول شجم خذ تعالى به تبي أبو سلمة رضي الله عنه الصحابي جليل تبي هذا جم بيرافا وبيغمبر عليه الصلاة والسلام هيرو حديث يقول بمرة بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيرافا رد بيشه قلت شكو بيغمبر عليه الصلاة والسلام قلت بيغمبر عليه الصلاة والسلام تبي مصيبتك وبلاء سر أي يكدهات شخص كدهات فدعي بيجي خذ تعالى مصيبتي وبلاي وسر خفف دكي أجر دنيكي وجيرا جي خير يازمش تبه وجيرا تبه أمرك يجي خير تبدنيكي قلت شيا بأم سلمة رقود تبي بيغمبر عليه الصلاة والسلام قول ما من عبد يصاب من مصيبة أي عبد مصيبتك بلاك سردها فيقول بيجي إن لله وإنا إليه راجعون يا رب تدى تبر أمرتي أم عبدتنا تشهد اسمتنا إن لله وإنا إليه راجعون اللهم آجرني في مصيبتي اللهم آجرني في مصيبتي يا رب مصيبتي سرمدواتي تجمر أجرك صبرك بدي يا ربي
وأخلف لي خيرا منها. تشني ويش تشتكي خير لي مني، هذا الصبر كبتي أجر مني، وتجي أجرك تشتكي شني فيك خير لي يا ربي. إلا بيغمبر عليه الصلاة والسلام إلا آجره الله في مصيبته، تعالى وأجر بيده صار صبري وصبرك صار مصيبتي وتشتكي شي خير اللي تجي بيده. قال لي مسلمانا ديوتي أم سلمة بحي سبيس فتراك شو أبو سلمة مر وين أبو فات دعاكر اللهم آجرني في مصيبتي، آجرني في مصيبتي، ومصيبتي صار مضاهاتي يا ربي. المرة أجر فيك أجرك المرة يزمشكي قال يا حمر قال يا حمر إنا لله وإنا إليه راجعون. خذ تعالى دامن خذ تعالى بر يا ربي وأدلي وخذ يجدبيزم يا ربي ديكي خير لي مذي. جاء أبو سلمة تشهد بعد فترة قوات فتعة خذ تعالى أمر بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيغمبر شو أوجن خاص أم سلمة خاص ديا مؤمن ومؤمن عن شو خاص كي خاص بيغمبر عليه الصلاة والسلام. بعد ما دعاكر خذ تعالى يجي أبو سلمة شيتر دايك. فأي إنسانك مصيبتك وبلاء سردهات وزفاقو برابو مالبو زاربون ذادعي بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيجي اللهم آجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها. شو جيت شيترجي بمدي يا ربي تزاري برت بركي يا ربي شكو اشترى بركي ديك جيت شيتر مدي يا رب العالمين. مالي من شو يا ربي تباركي رزقك دريج من ربي شني يا ربي واخلف لي خيرا منها واخلف لي خيرا منها. جيت شيترجي مدي قال لي مسلمان ذا يقين ياخذ تعالى مرض بيجي الخازج وبشر الصابرين. آيات وبشر الصابرين مزكين ياخذ بصبريده خذي صبريبه امير مسريبه بلاد بيشن خذي صبريبه امير مسريبه وبشر الصابرين مزكين خذي صبريده. خذ تعالى بيجي كي جانا او يقول شو مصيبته بلا صرضات إنا لله وإنا إليه راجعون. يا رب تدا تبر أي إنسان بيغمبر عليه الصلاة والسلام دبي إذا مات ولد العبد وعبدك من خذ تعالى بيجي عبدك من جزارك يخمر خذ تعالى ملائكي خرد بيجي قبضتم ولد عبدي والرحي عبد من كل عبد من والرحي وجهي كشان الرحي كل وجهي كشان. دي ملائكة نعم يا رب دبي أري يا رب فيقول قبضتم ثمرة فؤاده وكذب وجهي ستاند كل رحي وجهي كشان وكذب وجهي ستاند. دبي أري يا رب دبي عبد من شكو يا ملائكتي شكو توجه وكذب وجهي ستاند. دبي فيقول حمدك واسترجع يا رب الحمد لله شكو اشتا تدا وتبر إنا لله وإنا إليه راجعون. أمدشكي إيه خذ تعالى أود به قواني قلت يا ربي قو ما دام عبدي من وليد رجال قو ابن له بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد ما لك جيرا جنة ذا وليكن نبي ومال بيت الحمد فجزاء صبري فجزاء صبري مصيبتي وجبر صرطهاتي وصبر كر جزائي انه مالك جيرا جنات ظليبه قال لي مسلمان يصبر كر خذ تعالى اولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمه واولئك هم المهتدون. فاخذ انه مستاهل رحمه خذ تعالى ومستاهل جنتنا ضاي هنا ويبصر كفنا ضاي هنا ري وخذ تعالى حدك اولاد وين رمضان قال لي مسلمان اجري صبري برا ام تشقص بيج الناقده دو قران وسنه دا فخذ تعالى مش صابرهم بك وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال مسلمانا دنيا دار ابتلاء دنيا
جي بلانا معنا في خد تعالى ما ترى الفحسيخة قال لي مسلمانا خد تعالى عند آياتك كذا بيجي أما والفحسيخ فكري وابي وإيمان بما آني أما والفحسين ناخن تم مصيبته بلا سر وضنين ناوي ورنا حتى يميز الخبيث من الطيب حتى يميز الخبيث من الطيب حتى معدني إنسانا بيلي ببي إنساني مؤمن وإنساني صابر وإنساني إيمان ضعيف كيف بيجهب بيلي ببي قال لي مسلمانا دنيا جي فحسية رحتي الدنيا يتنا مصيبته بلا كيشكي ورنا في خد تعالى عبادي حقيش حال فرخي قال لي مسلمانا أمير سر آياتك كيف الساكن خد تعالى عند قرآني عظيم ضمرض بيجي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات خذ تعالى مرض قرآني عظيم ولنبلونكم أما والفحسيخن هناك برتشيبون هناك ترس هناك كيماي ميلدا هناك كيجا إنسانا البردلي ويشرينا أما جواب بسنن أجلي ويكامل بكن وهناك جيب بلا مصيبت دمال دا دشاندني دا زراعة دا حتى اشتا مصيبت بلا أما واتيدا الفحسيخن في إيماني وبنيرن قال لي مسلمان كون جد بيجن كان ردي فعلي وجيه ابني وإنسان بيجي قال لي مسلمانا بس إنسان يدمي غفلته هاجر قلت شوف بس مصيبته بلا صارت هاتم بفكر إنه مصيبة بلاي مسترهنا إيه تقال إنه خذ تعالى جملتك حزك بلاش يرد الشني برافو إيمانا فيقينا جمع هذا نقو هاشا خذينا كريكو مصيبتك وبلا سريع كده هاد يا رب مبتدأ تشكر هاشا اعتراض حكمي خذ تعالى من كلام مسلمانا تنافي تعبد خذ تعالى خذ شلتك كي تنقل بيا رب تشرى المواندكية تفرضها كفر دم بني وياك خذ تعالى مصيبتك وبلا سرد شناك بني قلبي يا رب مبتدأ تشكر واستغفر الله العظيم بدل تكلمك بيجي تأجر بستني تكلمك بيجي خذ تعالى تتقى حركة لمسلمان حديث هذا پیغمبر عليه الصلاة والسلام دي بلا مصيبتك وسر عبدك دهات كي راضي وخذ تعالى ويراضي بك كي قحرك ويا رب متى تشكي خذ تعالى جبلي بقحرك أجر جيرتنا خير جيرتنا خذ تعالى جبلي بقحرك لمسلمان قلت بيه روك يجنك لسان قبرك كل خد ديجريا قل بيخمبر الصحابي برا بشون أو بيخمبر الناس عليه الصلاة والسلام نديا بيخمبر عليه الصلاة والسلام قم يا امرأة اصبري ولك الجنة صبرك صار مصيبة يا اخوان صار بأجر في مصيبة صبرك خذ تعالى كذبت اشتاتني صبرك صار وأجر تدي بيخمبر ناس كده قل جاء من هذا ومرة ما بيجاك كذا ومرة نكذباتها قل بيخمبر شو عليه الصلاة والسلام صحابي قل ويشترى تنظم وفاكية ويترى بكلمة النبي صبرك وأجر حبستين وفاكية قل محمد عليه الصلاة والسلام وحبيبي خذ تعالى ورسولي خذ تعالى ترى صبرك دي أجر بستني قل بيرا أو جنكا بعد قل أنبياء وصدمة صار شو البيغمبر بقاري عليه الصلاة والسلام يا رسول الله قصري من عافك من نظامتي وأذا صبر كما قلت شو بيغمبر عليه الصلاة والسلام دي ويا رسول الله قصري من عافك من ترى ورقة وشوكر بيغمبر قل إنما الصبر من صدمة الأولى كي جاء الإنسان بيلي به أول خبر مصيبة إنسان رتي إنسان وجه إيماني تبيلي به قال لي مسلمان تلفونك ولا خبرك قالته إنه فلان بلا سرطانات فلان مصيبة أبوه فلان تشتغل تابو وجه إيماني تبيني دبي قال لي مسلمان قاتل بي يا رب مبتدأ تشكري لقات الشكري وحد كده بي يا رب بلا مستر تنحرى وأمزاله قلت بلاش دشي معنا بيكوني مجي عافي قال لي مسلمان خذ بيغمبر عليه الصلاة والسلام ده حديث هذا بيجي
ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة بالي خفيدا إيهاني إيمان حقيقة كتدل إيمان بآخرته آني ببيخبر عليه الصلاة والسلام آني بقيامته آني مؤمن أو إيمان بوير آني وإيمان فعم كرناه لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله وقال تعالى الإنسان مؤمن نفحساخه نفسي وذا نصاغي جرى بشينه مالي وذا كماي بيده خسارة كبيده ولدي وذا كذب وجهه بستنه حتى يلقى الله وما عليه خطيئة وقت هجر رازبو إنسان مؤمن قال تعالى فاسيت اشتاض الفحساخ بهابوني بمال جاس قرد ولا نصغيك شكرا شان ولا زارك وش جاس قرد خذت خوازات وري حزي خذت تعالى قنيتا تنبل وتجعبني وحدك بلاجي هاتشني بهات حزي والريح حسب بحذر من جنتك ترى لأنه بريت الدنيا يكشان مصيبته بلاش ترى هذا صبر كم إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب خذي الصبر بحساب وجنتك هم كلام السلمان بيخبر عليه الصلاة والسلام ده بيشين عجبا لأمر المؤمن تزام بقرينا أمر المؤمن مؤمن دي مؤمن الإيمان بآخرته آني ظانت شو معنى صبرين ظانت شو معنى صبرين عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير أمر المؤمن كجير خيرا هاجر متناقه وصبر كجير خيرا هاجر كيف خشاكه وتزا كيف خش بالصبر كي وتزا جير خيرا قال لي مسلمانا وليس ذلك إلا لمؤمن فاش مؤمن را خيرا كل جيرا كيف خشاك هات كيف خش شكر كش خذ تعالى الله أجر زيادة مشكلة هاجر مصيبتك وبلايا صبر كر تزا جير خيرا أجر زيادة مشكلة حر هي لدج مؤمن را خيرا قال لي مسلمان قو خيرك وره رنديك وره الشكريت كي خذ تعالى الله خير جيرا يزمش تبي مصيبته وبلاها صبر كر خير جيرا يزمش قال لي مسلمان قو هاجر أمزان من كم معنى صبره خذ تعالى ببيخنبره فرقوا عليه الصلاة والسلام دو قرآن جور بارزة خطران قال لي مسلمانا قو اصبر صبرك يا حبيبي من واصبر صبرك يا حبيبي من حيجده خطران بحبيبي محمد عليه الصلاة والسلام بيقول صبرك واصبر على ما أصابك شتلت ضهات صبرك كسبنا حبيبي محمد عليه الصلاة والسلام مصيبته بلا سرطانات انتزا صبرك مع أنه أو أشرف الخلق محمد عليه الصلاة والسلام سيد الأولين والآخرين محمد عليه الصلاة والسلام مصيبته بلا قشك سرطانات ظلم وزور ليبو لي خستن جمالي ويدر خستن جباجاري ويدر خستن زاري ويتشو كده مرن كركاوي فاتشتاق قشك صبر كالبيخبر عليه الصلاة والسلام مع أنه حبيبي أخوذي تعالى حبيبي أخوذي تعالى نفق واسبلا ومصيبات سابقا قال لي مسلمان ابني ما مزعيف قال لي مسلمان بيجاك مال كبر كلام دي يا رب ما بتشكرين ترى لأنه السقنتي دي إيماني مضاه خلل دي إيماني مضاه قال لي مسلمان هاجر أقول إيمان الساغلام به والصبر كي والله يزانو يقول شجم خذ تعالى به تبي أبو سلمة رضي الله عنه الصحابي جليل تبي هذا جنب بيرافا وبيخبر عليه الصلاة والسلام هيرو حديث يقول بمرة بيخبر عليه الصلاة والسلام بيرافا رد بيشه قلت شكو بيخبر عليه الصلاة والسلام قلت بيخبر عليه الصلاة والسلام تبي مصيبتك وبلاء سر أي يكدهات شخص كدهات ذات بيجين خذ تعالى مصيبتي وبلاي وسر خفف دكي أجر دنيكي جيرا جي خير يازمش تبه وجيرا تبه أمرك يجي خير تبدنيكي قلت شيا بأم سلمة رقود تبي بيخبر عليه الصلاة والسلام قول ما من عبد يصاب من مصيبة أي عبد مصيبتك بلاك سرطهات فيقول بيجي إن لله وإنا إليه راجعون يا رب تدى تبر أمر أمرته أم عبدتنا تشك اسمتنا
إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم آجرني في مصيبتي، اللهم آجرني في مصيبتي. يا رب مصيبتي سرمداتي تجمر أجرك صبرك مدي يا ربي، وأخلف لي خيرا منها. تشني وجه تشتكي خير لي مني، هذا صبرك بطيب أجر مدي، وتجي أجرك تشتكي شني فيك خير مدي يا ربي. إلا بيغمبر عليه الصلاة والسلام إلا آجره الله في مصيبته. خواه تعالى وأجر بيده سر صبري وصبرك سر مصيبتي وتشتكي شي خير اللي تجي بيده. قال لي مسلمانا ديوتي أم سلمة بحي سبيس فتراك شو أبو سلمة مر وين أبو فات دعاكر اللهم آجرني في مصيبتي، آجرني في مصيبتي ومصيبتي سر مضاهاتي يا ربي. المرة أجر فيك أجرك المرة يازمشكي قال يا حمر قال يا حمر إنا لله وإنا إليه راجعون. خذ تعالى دامن خذ تعالى بر يا ربي وأدلي وخذ يجدبيزم يا ربي ديكي خير لي مذي. جاء أبو سلمة تشهد بعد فترة قوات فتح خذ تعالى أمر بيغمبر يقول عليه الصلاة والسلام بيغمبر شو أوجن خاص أم سلمة خاص ديا مؤمن ومؤمن عن شو خاص كي خاص بيغمبر عليه الصلاة والسلام. بعد ما دعاكر خذ تعالى يجي أبو سلمة شيتر دايك. فأي إنسانك مصيبتك وبلاء سردهات وزفاقه بربو مالبو دعي بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيجي اللهم آجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها. شو جيت شيتر بمدي يا ربي تزاري برت بركي يا ربي شكو اشترى بركي يجي جيت شيتر مدي يا رب العالمين. مالي من شو يا ربي تبارك رزقك دريج من ربي شني يا ربي واخلف لي خيرا منها واخلف لي خيرا منها. جيت ترجم مدي قال لي مسلمان ذا يقين ياخذ تعالى ما ربي يجي الخازج وبشر الصابرين. آيات وبشر الصابرين مزكين ياخذ بصبريده خذي صبريبه امير مسريبه بلاد بيشن خذي صبريبه امير مسريبه وبشر الصابرين مزكين ياخذ صبريده. هذا تعالى بيجي كي جانا أو يقول شو مصيبة بلا صردات إنا لله وإنا إليه راجعون. يا رب تدا تبر أي إنسان بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيجي إذا مات ولد العبد وعبدك من هذا تعالى بيجي عبدك من جزارك يخمر. هذا تعالى ملائكي خرد بيجي قبضتم ولد عبدي والرحى عبد من كل عبد من والرحى وجهي كشان الرحى كل وجهي كشان. دي ملائكة نعم يا رب تبي أري يا رب. فيقول قبضتم ثمرة فؤاده وكذب وجهي ستاند كل رحى وجهي كشان وكذب وجهي ستاند. تبي أري يا رب تبي عبد من شكو يا ملائكتي شكو توجه وكذب وجهي ستاند. تبي فيقول حمدك واسترجع يا رب الحمد لله شكوشتا تدا وتبر إنا لله وإنا إليه راجعون. أمدشكي إيه خذ تعالى أود بيك قواني قلت يا ربي قو ما دام عبدي من وليد رجال قو ابن له بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد ما لك جيرا جنات ذلك ولكن النبي ومال بيت الحمد فجزاء صبري فجزاء صبري مصيبتي وجبر صردهاتي وصبر كر جزائي انه مالك جيرا جنات ضليبه كلام مسلمان يصبر كر قال تعالى اولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمه واولئك هم المهتدون. فاخذي انه مستاهل رحمه قال تعالى ومستاهل جنتنا ضاي هنا ويبصر كفنا فإيانا ري وخذ تعالى حدك أولاد وين رمضان كلام مسلمان أجري صبره برا أم تقص بيج الناقدة دو قرآن وسنة دا فخذ تعالى مش صابرهم بك وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال مسلمانا دنيا دار ابتلاء، دنيا جبلانا معنا في خد تعالى ما ترى الفحسيخة. قال لي مسلمانا خد تعالى عند آياتك كذا بيجاء أما والفحسيخ فكري وابي وإيمان بما آني أما والفحسين ناخن تم مصيبته بلا سر وضنين ناوي ورنا حتى يميز الخبيث من الطيب، حتى يميز الخبيث من الطيب، حتى معدني إنسانا بيلي ببي إنساني مؤمن وإنساني صابر وإنساني إيمان ضعيف كيف بيجهب بيلي ببي. قال لي مسلمانا دنيا جي فحسيه رحت الدنيا يتنا مصيبته بلا كيشكي ورنا في خد تعالى عبادي خيش حال فرخي. قال لي مسلمانا أمير سر آياتك بسكن خد تعالى عند قرآن عظيم ضمرض بشيء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. خذ تعالى مرض قرآني عظيم بالله. ولنبلونكم أما والفحسيخن هناك برتشيبون، هناك ترس، هناك كيماي ميلدا، هناك كيجا إنسانان بردلي ويشرينا أما جواب بستنين أجلي ويكامل بكن. وهناك جيب بلا مصيبت دمال دا دچاندني دا زراعة دا حتى اشتا مصيبت بلا أما واتيدا الفحسيخا في إيماني وبنيرن. قال لي مسلمان كون جد بيجن كون ردي فعلي وشي ابني وإنسان دا بيجي. قال لي مسلمان بس إنسان يدمي غفلته هاجر قلت شوف مصيبته بلا صارت هاتم بفكر انه مصيبة بلاي مسترهنا ايه ديان انه خذ تعالى جملتك حزدك بلاش يرد الشيني برافو ايمانا فا يقينا جمع هذا نقو هاشا خذينا كديكو مصيبتك وبلا سر كده هاد يا رب مبتاد شكر هاشا اعتراض حكمي خذ تعالى من قال مسلمانا تنيفي تعبدي خذ تعالى خذ شدت كيت النقل بيا ربي تشرى المواندكيه تفرضها كفر دم بيني وياك خذ تعالى مصيبتك وبلا سرد شنو بني قلبي يا ربي مبتاد شكر واستغفر الله العظيم. بدل تكلمك بيجي تأجر بستني تكلمك بيجي خذ تعالى تتقى حركه قال لي مسلمان حديث هذا بيغمبر عليه الصلاه والسلام دي بلا مصيبتك وسر عبدك ده كي راضي وخذ تعالى ويراضي بك كي قحري يقول يا رب انت تجيني خذ تعالى جبل لي بقحري اجر جيرتنا خير جيرتنا خذ تعالى جبل تبقى حرق. قال لي مسلمان قلت بيه روك يجينك لسان قبرك كل خذ ديجريا قلت بيغمبر الصحابي برا بشون او بيغمبر الناس عليه الصلاه والسلام نديه بيخبر عليه الصلاة والسلام قم يا امرأة اصبري ولك الجنة. صبرك صار مصيبة يا اخوان صار بأجر في مصيبة صبرك خذ تعالى كذبت اشتاتني صبرك صار وأجر تدي بيخبر ناس كده قل جاء من هذا ومرة ما بيجاك كذب ومرة نكذبتها قل بيخبر شو عليه الصلاة والسلام صحابي قل ويشترى تنظم وفاكية ويترى بكلمة صبرك وأجر حبستين وفكية قفا محمد عليه الصلاة والسلام وحبيبي خذ تعالى ورسولي خذ تعالى طلبوا صبرك دي أجر بالسنين قبيرا أو جنكا بعد يقول أنبياء وصدماء صار شو البيغمبر بقاري عليه الصلاة والسلام يا رسول الله قصري من عافك من نظام ودي وأذا صبر كمان قلت شوف بيغمبر عليه الصلاة والسلام دي ويا رسول الله قصري من عافك من ترى ورقة وشوكر بيغمبر قل إنما الصبر من صدمة الأولى كي جاء إنسان بيلي به أول خبر مصيبة إنسان رتي إنسان وجه إيمانه تبيلي به قال لي مسلمان تلفونك ولا خبرك قالته إنه فلان بلا سرطانات فلان مصيبة بو فلان تشتغل تابو
وچاغ ایمانی تبرید به کلمه مسلمان قاتل بی یا رب مبدا چکری لکات الشکری خود کد بی یا رب بلاش بلا مسترتن حرا و امزالو قلت بلاش دشتی معنا فی کنی مگی عاف به کلمه مسلمان خود پیغمبر علیه الصلاة والسلام ده حدیث داد بیجه ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة بالغ خبيرا إيهاني إيمان حقيقة كتي دل إيمان بآخرته آني بيخبر عليه الصلاة والسلام آني بقيامته آني مؤمن أو إيمان بوير آني وإيمان فعم كرناه لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله وقال تعالى الإنسان مؤمن فحساخه نفسي وذا نصاغي جرى بشينه مالي وذا كماي بيده خسارة كبيده ولدي وذا كذب وجهه بستنه حتى يلقى الله وما عليه خطيئة وقت هجر راضي بو إنسان مؤمن قال تعالى فاسيت اشتاض الفحساخ خس بهابوني بمال جاس قرد ولا نصاغيك جورا شان ولا زارك وش جاس قرد خذت خازت وري حزي خذت تعالى قنيت تنبل وتجعبني وحدك بلاجي تشنه بهذا حزي والريح حسب بحذر من جنتك شرا لانه بريت الدنيا يكشان مصيبته بلاش ترى هذا صبر كم انما يوفى الصابرون اجرهم بغير حساب خذي الصبر بحساب وجنتك كما قال مسلمان بيخبر عليه الصلاه والسلام ده بشيء عجبا لأمر المؤمن تزام بقرين أمر المؤمن مؤمن كي مؤمن الإيمان بآخرته آني ظانن شو معنى صبره ظانن شو معنى صبره عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير أمر المؤمن كجيرا خيرا هاجر متلاقه وصبر كجيرا خيرا هاجر كيف خشاكه وتزا كيف خش بصبر كي وتزا جيرا خيرا قال لي مسلمانا وليس ذلك إلا لمؤمن فاش مؤمن را خيرا كل جيرا كيف خشيك هات كيف خش شكر كش خذ تعالى را أجر زيادة مشكلة هاجر مصيبتك وبلايا صبر كر تزا جيرا خيرا أجر زيادة مشكلة حر هي لدج مؤمن را خيرا قال لي مسلمان قو خيرك وري رنديك وري الشكريت كي خذ تعالى را خير جيرا يزمش تبي مصيبته وبلاها صبر كر خير جيرا يزمش قال لي مسلمان قو هاجر أمزان من شم معنى صبره خذ تعالى ببيغمبره فرقوا عليه الصلاة والسلام دو قرآن جور بانزا خطران را قال لي مسلمانا قو اصبر صبرك يا حبيبي من واصبر صبرك يا حبيبي من حيجده خطران بحبيبي محمد عليه الصلاة والسلام بيقول صبرك صبرك واصبر على ما أصابك شتلت دهات صبرك كسبنا حبيبي محمد عليه الصلاة والسلام مصيبته بلا سردنات انتزا صبرك مع أنه أو أشرف الخلق محمد عليه الصلاة والسلام سيد الأولين والآخرين محمد عليه الصلاة والسلام مصيبته بلا قشك سردنات ظلم وزور ليبو لي خستن جمالي ويدر خستن جباجاري ويدر خستن زاري ويتشو كده مرن كركاوي فاتشتا قشك صبر كر بيخبر عليه الصلاة والسلام مع أنه حبيبي خذي تعالى حبيبي خذي تعالى نفقس بلا ومصيبات سابقا كان قال لي مسلمان ابني ما مزعيف قال لي مسلمان بيجاك ما كبرت يا عمدي يا رب ما بتشكرين شرا لأنه سكنتي دي إيماني مضى خلل دي إيماني مضى قال لي مسلمان هاجر أقول إيمان الساغلام به والصبر كي والله يزانو يقول شجم خذ تعالى به تبي أبو سلمة رضي الله عنه الصحابي الجليل تبي هذا جنب بيرافا قو بيغمبر عليه الصلاة والسلام هيرو حديث يقول بمرة بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيرافا رد بيشه قلت شكو بيغمبر عليه الصلاة والسلام قلت بيغمبر عليه الصلاة والسلام تبي مصيبتك وبلاء سر أي دهات شخص دهات فدعي بيجي خذ تعالى مصيبتي وبلاي وسر خفف دكي أجر دنيكي وجيرا جي خير يازمش تبه وجيرا تبه أمرك يجي خير تدنيكي قلت شيا بأم سلمة رقود
تبي پیغمبر عليه الصلاة والسلام قال ما من عبد يصاب من مصيبة، أي عبد مصيبتك بلاك سردها فيقول تبي جاي إن لله وإنا إليه راجعون، يا رب تدا تبر أمر أمرك أم عبدتنا تشك اسمتنا إن لله وإنا إليه راجعون، اللهم آجرني في مصيبتي، اللهم آجرني في مصيبتي، يا رب مصيبتي سرمدواتي تجمر أجرك صبرك مدي يا ربي، وأخلف لي خيرا منها، تشني وجه تشتكي خير لي مني، هذا الصبر كبتي أجر مدي وتجي أجرك تشتكي شني فيك خير لي مدي يا ربي، إلا پیغمبر عليه الصلاة والسلام إلا آجره الله في مصيبته، تعالى وأجر بيده سر صبري وصبر كي سر مصيبتي وتشتكي شي خير اللي تجي بيده. قال لي مسلمانا ديوتي أم سلمة بحي سبيس فتراك شو أبو سلمة مر وين ربو فات عاكر اللهم آجرني في مصيبتي، آجرني في مصيبتي ومصيبتي سر مضاعاتي يا ربي، المرة أجر فيك أجرك المرة يازمشكي قال يا حمر قال يا حمر إنا لله وإنا إليه راجعون، خذ تعالى دامن خذ تعالى بر يا ربي وأدلي وخذ يجدبيزم يا ربي ديكي خير لي مذي جي أبو سلمة تشيتن بعد فترة قوات فتعة خذ تعالى أمر پیغمبر خاكر عليه الصلاة والسلام پیغمبر شو أوجن كا خاص أم سلمة خاص دیا مؤمن و مؤمنان شو خاص كي خاص پیغمبر عليه الصلاة والسلام بعد ما دعاكر خذ تعالى يكي أبو سلمة شيتر دايك، فأي إنسانك مصيبتك بلا سردهات وزفابو بربو مالبو زاربون ودعي پیغمبر عليه الصلاة والسلام بجنبي اللهم آجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها، شو جي شيتر جيب مدي يا ربي تزاري برت بركي يا ربي شكوش ترى بركي ديك جيت شيتر مدي يا رب العالمين، مالي من شو يا ربي تبارك رزقك دريج مرة بشني يا ربي واخلف لي خيرا منها واخلف لي خيرا منها، جيت شيتر جيب مدي قال لي مسلمان ذا يقين ياخذ تعالى مرض بيجي الخازج وبشر الصابرين آيات وبشر الصابرين مزجين ياخذ بصبريده خذي صبريبه امير مسريبه بلاد بيشن خذي صبريبه امير مسريبه وبشر الصابرين مزجين خذي صبريده خذ تعالى بيجي كي جانا او يقول شو مصيبته بلا صرضات إنا لله وإنا إليه راجعون، يا رب تدا تبر أي إنسان پیغمبر عليه الصلاة والسلام دبي إذا مات ولد العبد وعبدك من خذ تعالى بيجي عبدك من قزارك يخمر خذ تعالى ملائكي خرد بيجي قبضتم ولد عبدي والرحي عبد من كل عبد من والرحي وجهي كشان الرحي كل وجهي كشان دي ملائكة دبي نعم يا رب دبي أري يا رب فيقول قبضتم ثمرة فؤاده وكذب وجهي ستاند كل رحي وجهي كشان وكذب وجهي ستاند دبي أري يا رب دبي عبد من شكو يا ملائكتي شكو توجه وكذب وجهي ستاند دبي فيقول حمدك واسترجع يا رب الحمد لله شكوشتا تدا وتبر إنا لله وإنا إليه راجعون أنقشكي إيه خذ تعالى أود به قواني قلت يا ربي قو ما دام عبدي من وليد رجال قو ابن له بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد ما لك جيرا جنة ظليكن ولكن النبي ومال بيت الحمد فجزاء صبري فجزاء صبري مصيبتي وجبر صرضاتي وصبر كر جزائي انه مالك جيرا جنات ظلي بك مسلمان يصبر كر خذ تعالى اولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمه واولئك هم المهتدون، فاخذ انه مستاهل رحمه خذ تعالى ومستاهل جنتنا ضاي هنا ويبصر كفنا فإيانا ري وخذ تعالى حدك أولاد وير رضانا كلمة مسلمانا أجري صبري برا
أم چقوس بيجن ناقده دو قرآن وسنة دا فخذ تعالى مش صابرهم بك وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال مسلمانا دنيا دار ابتلاء، دنيا جبلانا معنا في خد تعالى ما ترى الفحسيخ. قال لي مسلمانا خد تعالى عند آياتك كذب بجاء أما والفحسيخ فكري وابي وإيمان بما آني أما والفحسين ناخن تم مصيبته بلا سر وضنين ناوي ورنا حتى يميز الخبيث من الطيب، حتى يميز الخبيث من الطيب، حتى معدني إنسانا بيلي ببي إنساني مؤمن وإنساني صابر وإنساني إيمان ضعيف كيف يجهب بيلي ببي. قال لي مسلمانا دنيا جي فحسية رحاتي الدنيا يتنى مصيبته بلا كي قشكي ورنا في خد تعالى عبادي وحقشكي شحال فرخي. قال لي مسلمانا أمير سر آياتك بساكن خد تعالى عند قرآن عظيم ده مرض بيجي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. خد تعالى مرض قرآني عظيم بالله. ولنبلونكم أما والفحسيخن، أما والفحسيخن هناك برشيبون، هناك ترس، هناك كيماي ميلدا، هناك كي جا إنسان البردلي ويشرينا أما جواب بستنن أجلي ويكامل بكن. وهناك جي بلا مصيبت دمال دا دشاندني دا زراعة دا حتى اشتا مصيبت بلا. أما واتيضا الفحسيخن في إيماني وبنيرن قال لي مسلمان كون جد بيجن كان ردي فعلي وجيه ابني وإنسان بيجي. قال لي مسلمانا بس إنسان يدمي غفلته هاجر قلت شوف بس مصيبته بلا سرت هاتم بفكر انه مصيبة بلاي مسترهنا ايه تديان انه خذ تعالى جملتك حزتك بلاش يرد الشيني برافا ايمانا فا يقينا جمع هذا نقو هاشا خذينا كليكو مصيبتك وبلا سر كده هاد يا رب مبتاج شكر هاشا اعتراض حكمي خذ تعالى. قال لي مسلمانا تنبي تعبدي خذ تعالى خذ شلتك كي تنقل بيا ربي تشرى المواندكيه تفرضها كفر دم بني وياك خذ تعالى مصيبتك وبلا سر شنو بني قلبي يا ربي مبتاج شكر واستغفر الله العظيم. بدل تكلمك بيجي تأجر بسنين تكلمك بيجي خذ تعالى تتقى حركة لمسلمان. حديث هذا پیغمبر عليه الصلاة والسلام دي بلا مصيبتك وسر عبدك دهات كي راضي خذ تعالى ويراضي بك كي قحرك ويا رب مبتاج شكر خذ تعالى جبلي بقحرك أجر جيرتنا خير جيرتنا خذ تعالى جبلي بقحرك لمسلمان. قلت بيه روكي جناك لسان قبرك كل خد دقيرا قلت بيخمر الصحابي برا بشون او بيخمر الناس عليه الصلاة والسلام نديا بيخمر عليه الصلاة والسلام قم يا امرأة اصبري ولك الجنة صبرك سر مصيبتي اخوان سر بأجر في مصيبة صبرك خذ تعالى كذبت اشتاتني صبرك سر وأجر تدي بيخمر ناس كده قلت جاء من هذا ومرة ما بيجاك كذا ومرة نكذا باتيا قلت بيخبر شو عليه الصلاة والسلام صحابي قلت ويش ترى تنزم وفاكية ويترى بكلمة ربي صبرك وأجري حبستين وفاكية قلت محمد عليه الصلاة والسلام وحبيبي خذ تعالى ورسولي خذ تعالى ترى صبرك دي أجر بستني قلت بيرا أوجنكا بعد قلت أنبياء وصدما صار شو البيغمبر بقاري عليه الصلاة والسلام يا رسول الله قصري من عافك من نظام ودي وأذا صبر كمان قلت شوف بيغمبر عليه الصلاة والسلام دي ويا رسول الله قصري من عافك من ترى ورقة وشكر بيغمبر قل إنما الصبر من صدمة الأولى
كي جاء إنسان بيلي به أول خبري مصيبته إنسان رتي إنسان وجه إيمانه تبيلي به قال لي مسلمان تلفونك ولا خبرك قالته إنه فلان بلا سرطانات فلان مصيبة بو فلان تشتغل تبو وجه إيمانه تبيلي به قال لي مسلمان قاتل بي يا رب مبدأ شكري لقات الشكري خد كده بي يا ربي بلاش بلا مستر تنحرى وأمزانه قلت بلاش دشي معنا فيكوني مجي عافية قال لي مسلمان خد پیغمبر عليه الصلاة والسلام ده حديث رد بيجي ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة بالغ خبيرا يعني إيمان حقيقة كتدل إيمان بآخرته آني بپیغمبر عليه الصلاة والسلام آني بقيامته آني مؤمن أو إيمان بوير آني وإيمان فعم كرناه لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله وقال تعالى الإنسان مؤمن فحساخه نفسي وذا نصاغي جرى بشينه مالي وذا كماي بيده خسارة كبيده ولدي وذا كذب وجهه بستنه حتى يلقى الله وما عليه خطيئة وقت هجر راضي بو إنسان مؤمن قال تعالى فاسيت اشتغل الفحساخ بهابوني بمال زاسقر ولا نصغيك جبرا شان ولا زارك وش زاسقر خذت خوازات وري حزي خذت تعالى قنيتا تنبل وتجعبني وحدك بلاجي هاتشني بهات حزي والريح حسيب بحسب جنتك شرا لأنه بريت الدنيا يكشان مصيبته بلاش ترى انت صبرك إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب خذي الصبر بحساب وجنتك ابن كلمة مسلمان بيخبر عليه الصلاة والسلام ده بيشير عجبا لأمر المؤمن تزام بقرينا أمر المؤمن مؤمن دي مؤمن الإيمان بآخرته آني ظالن شو معنى صبره ظالن شو معنى صبره عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير أمر المؤمن كجير خيرا هاجر بتنلاقه وصبر كجير خيرا هاجر كيف خشاكه وتزا كيف خش بصبر كي وتزا جير خيرا قال لي مسلمانا وليس ذلك إلا لمؤمن فاش مؤمن را خيرا كجير كيف خشاك هات كيف خش شكر كش خذ تعالى را أجر زيادة مشكلة هاجر مصيبتك وبلايا صبر كر تزا جير خيرا أجر زيادة مشكلة حر هي لدج مؤمن را خيرا قال لي مسلمانا قو خيرك وره رنديك وره شكريت كي خذ تعالى را خير جيرا يزمش تبي مصيبته وبلاها صبر كر خير جيرا يزمش قال لي مسلمان قو هاجر أمزان من شم معنى صبره خذ تعالى ببيغمبره فرقوا عليه الصلاة والسلام دو قرآن جور بانزا خطران را قال لي مسلمانا قو اصبر صبرك يا حبيبي من واصبر صبرك يا حبيبي من حيجدا خطران بحبيبي محمد عليه الصلاة والسلام بيرقوا صبرك واصبر على ما أصابك شترت دهات صبرك كسبنا حبيبي محمد عليه الصلاة والسلام مصيبته بلا سرطانات انتزا صبرك مع أنه أو أشرف الخلق محمد عليه الصلاة والسلام سيد الأولين والآخرين محمد عليه الصلاة والسلام مصيبته بلا قش سرطانات ظلم وزور ليبو لي خستن جمالي ويدر خستن جباجاري ويدر خستن زاري وچو كده مرن كركاوي واتشتا قشك صبر كر پیغمبر عليه الصلاة والسلام مع انه حبيبي خده تعالى حبيبي خده تعالى نفقس بلا ومصيبات سبا كان قال لي مسلمان ابني ما مزعيف قال لي مسلمان بيجا كمال كبرت يا عمدي يا رب ما بتشكرين شرا لانه سكنتي دي إيماني مضاه خلل دي إيماني مضاه قال لي مسلمان هاجر أقول إيمان ساغلم به والصبر كي والله يزانو يقول شجم قدر تعالى به تبي أبو سلمة رضي الله عنه صحابيك جليل تبي هذا جنب بيرافا وبيغمبر عليه الصلاة والسلام هيرو حديث يقول بمرة بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيرا فرد بيشه قلت شكو بيغمبر عليه الصلاة والسلام قلت بيغمبر عليه الصلاة والسلام تيجي مصيبتك وبلاء سر أي دهات شخص كدهات ذات عي بيجي
خدا تعالى مصيبتي وبلي وسلم خفف دكي أجر دنيكي وجيرا جي خير يازمش تبه وجيرا تبه عمرك يجي خير تبديكي قوتشيا بأم سلمة رقود تبي بيغمبر عليه الصلاة والسلام قول ما من عبد يصاب من مصيبة أي عبد مصيبتك بلاك سردها فيقول تبي جاي إن لله وإنا إليه راجعون يا رب تدا تبر أمرتي أم عبدتنا تجي اسمتنا إن لله وإنا إليه راجعون اللهم آجرني في مصيبتي اللهم آجرني في مصيبتي يا رب مصيبتي سرمدهاتي تجمر أجرك صبرك مدي يا ربي وأخلف لي خيرا منها تشني وجه تشتكي خير لي مدي هذا صبر كم أجر مدي وتجي أجرك تشتكي شني فيك خير لي يا ربي إلا بيغمبر عليه الصلاة والسلام إلا آجره الله في مصيبته فتعالى وأجر بيده سر صبري وصبر كي سر مصيبتي وتشتكي شي خير اللي تجي بيده قال لي مسلمان ديوتي أم سلمة بحي سبيس فتراك شو أبو سلمة مر وين أبو فات عاكر اللهم آجرني في مصيبتي آجرني في مصيبتي ومصيبتي سر مضاهاتي يا ربي المرة أجرت فيك أجرك المرة يازمشكي قال يا حمر قال يا حمر إنا لله وإنا إليه راجعون خذ تعالى ضامن خذ تعالى بر يا ربي وأدلي وخذ يجدبيزم يا ربي ديك خير لي مذي جاء أبو سلمة شهدن بعد فترة كي قوات فتعة خذ تعالى أمر بيغمبر كان عليه الصلاة والسلام بيغمبر شو أوجن كخاص أم سلمة خاص ديا مؤمن ومؤمنان شو خاص كي خاص بيغمبر عليه الصلاة والسلام بعد ما دعاكر خذ تعالى يجي أبو سلمة شهتر دايك فأي إنسانك مصيبتك بلا سردهات وزفاقو بربو مالبو زاربون ودعي بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيجي اللهم آجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها شو جيت شهتر جيب المدي يا ربي تزاري برت بركي يا ربي شكو اشترى بركي ديك جيت شهتر مدي يا رب العالمين مالي من شو يا ربي تباركي رزقك دريج من ربي شني يا ربي واخلف لي خيرا منها واخلف لي خيرا منها جيت شهتر جيب مدي قال لي مسلمان ذا يقين ياخذ تعالى ما ربي يجي الخازج وبشر الصابرين آيات وبشر الصابرين مزكين ياخذ بصبريده خذي صبريبه امير مسريبه بيدر بيشن خذي صبريبه امير مسريبه وبشر الصابرين مزكين ياخذ صبريده خذ تعالى بيجي كي جانا او يقول شو مصيبه بلا صرضات إنا لله وإنا إليه راجعون يا رب تدا تبر أي إنسان بيغمبر عليه الصلاة والسلام دبي إذا مات ولد العبد وعبدك من خذ تعالى بيجي عبدك من جزارك يخمر خذ تعالى ملائكي خرد بيجي قبضتم ولد عبدي ورحي عبد من كل عبد من ورحي وجهي كشان رحي كل وجهي كشان دي ملائكة دبي نعم يا رب دبي أري يا رب فيقول قبضتم ثمرة فؤاده وكذب وجهي ستاند كروي رح يوجهك شان وكذب وجهي ستاند دبي أري يا رب دبي عبد من تشكو يا ملائكتي تشكو توجه وكذب وجهي ستاند دبي فيقول حمدك واسترجع يا رب الحمد لله شكوشتا تدا وتبر إنا لله وإنا إليه راجعون أمدش كي إيه خذ تعالى أود بيت قواني قلت يا ربي قو ما دام عبدي من وليد رجال قو ابن له بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد ما لك جيرا جنات ذا وليكن نبي وما بيت الحمد فجزاء صبري فجزاء صبري مصيبتي وجبر صرضهاتي وصبر كر جزائي انه مالك جيرا جنات ظليبه كلام سلمان يصبر كر قال تعالى اولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمه واولئك هم المهتدون
فخذي أنه مستاهل رحمة خذي تعالى ومستاهل جنتنا ضعي هنا ويبسر كفنا ضعي هنا ري وخذي تعالى حدك أولاد وين رضانا كلمة سلمانا أجري صبري برا أم تقوس بيج الناقدة دو قرآن وسنة دا فخذي تعالى مش صابرهم بك وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال مسلمانا دنيا دار ابتلاء دنيا جبلانا معنا بيخذ تعالى ما ترى الفحسيخ قال مسلمانا خذ تعالى دا آياتك كذب بجاء أما والفحسيخ فكري وابي وإيمان بما آني أما والفحسين ناخن تمصيبته بلا سر وضنين ناوي ورنا حتى يميز الخبيث من الطيب حتى يميز الخبيث من الطيب حتى معدني إنسانا بيلي ببي إنساني مؤمن وإنساني صابر وإنساني إيمان ضعيف كيف يجهب بيلي ببي قال لي مسلمانا دنيا جي فحسيه رحت الدنيا يتنا مصيبته بلا كيش كي ورنا في خذ تعالى عبادي حقش كيش حفر قال لي مسلمانا أمير سر آياتك بسكن خذ تعالى دو قرآن عظيم ده مرض بيجي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. خذ تعالى مرض قرآني عظيم ولنبلونكم أما والفحسيخن هناك برتشيبون هناك ترس هناك كيماي ميلدا هناك كي جا إنسان البردلي ويشرينا أما جواب بستنن أجلي ويكامل بكن وهناك جي بلا مصيبت دمال دا دچاندني دا دزراعات دا حتش دا مصيبت بلا أما واتي دا الفحسيخن في إيماني وبنيرن قال لي مسلمان كامون جد بيجن كان ردي فعلي وجيه ابني وإنسان دا بيجي قال لي مسلمانا بس إنسان يدوم غفلته هاجر قلت شوف مصيبته بلا صارت راهاتم بفكر انه مصيبة بلاي مسترهنا ايه ديان انه خذ تعالى جملتك حالتك بلاش يراد الشيني برافا ايمانا فا يقينا الجمع هذا نقو هاشا خذينا كديكو مصيبتك وبلا سر يكيد هاد يا رب مبتاج شكر هاشا اعتراض حكمي خذ تعالى قال لي مسلمانا تنبي تعبدي خذ تعالى خذيجي شلتات كيت النقل بيا ربي تشرى المواندكيه تفرضها كفر دم بني وياك خذ تعالى مصيبتك وبلا سرد شنو بني قلبي يا ربي ممتاز شكر واستغفر الله العظيم بدل تكلمك بيجي تأجر بستني تكلمك بيجي خذ تعالى تتقى حرق لي مسلمان حديث هذا پیغمبر عليه الصلاة والسلام دي بلا مصيبتك وسر عبدك دهات كي راضي خذ تعالى ويراضي بك كي قحرق ويا رب ممتاز شكر خذ تعالى جبلي بقحرق أجر جيرتنا خير جيرتنا خذ تعالى جوال تبقى حرق لي مسلمان قلت بيه روك يجيناك لسان قبرك كل خد دقيرا قلت بيخمبر الصحابي برا بشون أو بيخمبر الناس ناكي عليه الصلاة والسلام نديا بيخمبر عليه الصلاة والسلام قم يا امرأة اصبري ولك الجنة صبرك سر مصيبتي اخوان سر بأجر في مصيبة صبرك خذ تعالى كذبت اشتاتني صبرك سر وأجر تدي بيخمبر ناس ناكر قلت جاء من هذا ومرة ما بيجاك كذا ومرة نكذباتها قل بيخمبر شو عليه الصلاة والسلام صحابي قل ويشترى تنظم وفاكية ويترى بكلمة ربي صبرك وأجري خبستين وفاكية قل محمد عليه الصلاة والسلام وحبيبي خذ تعالى ورسولي خذ تعالى ترى صبرك دي أجر بستني قل بيرا أو جنكا بعد قلت أنبياء وصدما سار شو
شو البيخمبر بقري عليه الصلاة والسلام يا رسول الله قصري من عافك من نظام وتي وأذا صبر كما قلت شو بيخمبر عليه الصلاة والسلام دي ويا رسول الله قصري من عافك من ترى ورقة وشاكر بيخمبر قل إنما الصبر من صدمة الأولى كي جاء الإنسان بيلي به أول خبر مصيبة إنسان رتي إنسان وجه إيماني تبيلي به قال لي مسلمان تلفونك ولا خبرك قالته إنه فلان بلا سرطانات فلان مصيبة بو فلان تشتغل تابو وجه إيماني تبيلي به قال لي مسلمان قاتل بي يا رب مبدأ شكري لقات الشكري خاطر كده بي يا ربي بلاش بلا مستر تنحرق وأمزانه قلت بلاش دشي معنا فيكوني مجي عافر قال لي مسلمان خذ پیغمبر عليه الصلاة والسلام ده حديث يرد بيجي ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة بالمؤمن والمؤمنة بالغ بيدا إيهاني إيمان حقيقة كتدل إيمان بآخرته آني بپیغمبر عليه الصلاة والسلام آني بقيامته آني مؤمن أو إيمان بوير آني وإيمان فعم كرناه لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله وقال تعالى الإنسان مؤمن فحساخه نفسي وذا نصاغي جرى بشينه مالي وذا كماي بيده خسارة كبيده ولدي وذا كذب وجهه بستنه حتى يلقى الله وما عليه خطيئة وقت هجر راضي بو إنسان مؤمن قال تعالى فاسيت اشتغل فحساخ بهابوني بمال جاسقر ولا نصغيك جورا شان ولا زارك وش جاسقر خذت خازت وري حزي خذت تعالى قنيت تنبل وتجعبدك وحدك بلاجي تشني بهذا حزي والري حسب بحسب جنتك شرا لانه بنيت الدنيا يكشان مصيبته بلاش ترى هذا صبر كم انما يوفى الصابرون اجرهم بغير حساب خذي الصبر بحساب وجنتك كما قال لي مسلمان بيخبر عليه الصلاة والسلام ده بيشيء عجبا لأمر المؤمن تزام بقريون أمر المؤمن مؤمن دي مؤمن الإيمان بآخرته آني ظانت شو معنى صبرية ظانت شو معنى صبرية عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير أمر المؤمن كجير خيرا هاجر بتنلاقه وصبر كجير خيرا هاجر كيف خشاكه واتزا كيف خش بالصبر كي واتزا جيرا خيرا قال لي مسلمانا وليس ذلك إلا لمؤمن فاش مؤمن را خيرا كل جيرا كيف خشك هات كيف خش شكر كش خذ تعالى را أجر زيادة مشكلة هاجر مصيبتك وبلايا صبر كر تزا جيرا خيرا أجر زيادة مشكلة حر هي لدج مؤمن را خيرا قال لي مسلمانا قو خيرك وري رنديا كوري الشكريت كي خدا تعالى را خير جيرا يزمشت به مصيبته وبلاهات صبر كر خير جيرا يزمشت به قال لي مسلمان قو هاجر أمزان من كم معنى صبره خدا تعالى ببيخنبره خرقوا عليه الصلاة والسلام دو قرآن جور بارزة خطران را قال لي مسلمانا قو اصبر صبرك يا حبيبي من واصبر صبرك يا حبيبي من حيجة خطران بحبيبي محمد عليه الصلاة والسلام بيقول صبرك صبرك واصبر على ما أصابك شتلت دهات صبرك كسبنا حبيبي محمد عليه الصلاة والسلام مصيبته بلا سرطانات انتزا صبرك مع أنه أو أشرف الخلق محمد عليه الصلاة والسلام سيد الأولين والآخرين محمد عليه الصلاة والسلام مصيبته بلا قش سرطانات ظلم وزور ليبو لي خستن جمالي ويدار خستن جباجاري ويدار خستن زاري ويتشو كده مرن كركاوي فاتشتا قشك صبر كالبيخبر عليه الصلاة والسلام مع انه حبيبي خذي تعالى حبيبي خذي تعالى نفقس بلا ومصيبات سبا كان قال لي مسلمان ابني ما مزعيف قال لي مسلمان بيجا كمال كبرت يا عمدي يا رب ما بتشكرين شرا لانه سكنتي دي إيماني مضاه خلل دي إيماني مضاه قال لي مسلمان هاجر أقول إيمان ساغلم به والصبر كي والله يزانو يقول شجم خذ تعالى به تبي أبو سلمة رضي الله عنه صحابيك جليل تبي هذا جم بيرافا وبيخبر عليه الصلاة والسلام هيرو حديث يقول بمرة
پیغمبر علیه الصلاة والسلام پیرا فرد بیشه گو چگو پیغمبر علیه الصلاة والسلام گو پیغمبر علیه الصلاة والسلام دیجه مصیبت و بلا سر ای یک دهات شخص یک دهات و دعای بیشه خود تعالی مصیبتی و بلای و سر خفف دکه اجر دنی کی جیرا جی خیر یاز میشته به و جیرا تبع امرك جی خیر تدنی کی گو چیه به ام سلمة را گفت تبي پیغمبر عليه الصلاة والسلام قال ما من عبد يصاب من مصيبة أي عبد مصيبتك بلاك سردها فيقول تبي جاي إن لله وإنا إليه راجعون يا رب تدا تبر أمرك أم عبدتنا تشك اسمتنا إن لله وإنا إليه راجعون اللهم آجرني في مصيبتي اللهم آجرني في مصيبتي يا رب مصيبتي سرمدهاتي تجمر أجرك صبرك مدي يا ربي وأخلف لي خيرا منها تشيني وجه تشتكي خير لي مدي هذا صبر كبتي أجر مدي وتجي أجرك تشتكي شيني فيك خير لي مدي يا ربي إلا پیغمبر عليه الصلاة والسلام إلا آجره الله في مصيبته خواهد تعالى وأجر بيده سر صبري وصبر كي سر مصيبتي وتشتكي شي خير لتجي بيده قال لي مسلمانة ديوتي أم سلمة بحيثة بيس فتراك شو أبو سلمة مر وين رابو فات دعاكر اللهم آجرني في مصيبتي آجرني في مصيبتي ومصيبتي سر مضاعاتي يا ربي المرة أجرت فيك أجرك إيش مرة يازمشكي قال يا حمر قال يا حمر إنا لله وإنا إليه راجعون خذ تعالى دامن خذ تعالى بر يا ربي وأدلي وخذ يجدبيزم يا ربي ديك خير لي ملي جاء أبو سلمة شهدن بعد فترة كي قوات فتعة خذ تعالى أمر پیغمبر كان عليه الصلاة والسلام پیغمبر شو أوجن كخاص أم سلمة خاص ديا مؤمن ومؤمنان شو خاص كي خاص پیغمبر عليه الصلاة والسلام بعد ما دعاكر خذ تعالى يجي أبو سلمة شهتر دايك فأي إنسانك مصيبتك بلا سردهات وزفابو بربو مالبو زاربون ودعي پیغمبر عليه الصلاة والسلام بيجي اللهم آجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها شو جيت شهتر جيب المدي يا ربي تزاري برت بركي يا ربي شكوش ترى بركي ديك جيت شهتر مدي يا رب العالمين مالي من شو يا ربي تبارك رزقك دريج من ربي شني يا ربي واخلف لي خيرا منها واخلف لي خيرا منها جيت ترجم دي قال لي مسلمان ذا يقين ياخذ تعالى ما ربي يجي الخازج وبشر الصابرين آيات وبشر الصابرين مزكين ياخذ بصبريده خدي صبريبه امير مسريبه بلاد بيشن خدي صبريبه امير مسريبه وبشر الصابرين مزكين ياخذ صبريده خذ تعالى بيجي كي جانا او يقول شو مصيبة بلا سرطات إنا لله وإنا إليه راجعون يا رب تدا تبر أي إنسان پیغمبر عليه الصلاة والسلام بيجي إذا مات ولد العبد عبدك من خذ تعالى بيجي عبدك من قزارك خمر خذ تعالى ملائكي خرد بيجي قبضتم ولد عبدي والرحي عبد من كل عبد من والرحي وجهي كشان الرحي كل وجهي كشان دي ملائكة تبي نعم يا رب تبي أري يا رب فيقول قبضتم ثمرة فؤاده وكذب وجهي ستاند كل رحي وجهي كشان وكذب وجهي ستاند تبي أري يا رب تبي عبد من تشكو يا ملائكتي تشكو توجه وكذب وجهي ستاند تبي فيقول حمدك واسترجع قل يا رب الحمد لله شكوشتا تدا وتبر إنا لله وإنا إليه راجعون أمدشكي إيه خذ تعالى أود بيك قواني قلت يا ربي قل ما دام عبدي من والدي جاء قل ابن له بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد ما لك جيرا جنة ذلك ولكن النبي ومال بيت الحمد فجزاء صبري وجزاء صبري مصيبتي وجبر صردهاتي وصبر كر
جزائي أنه مالك جيرا جنة ظلي بكلم مسلمان يسبر كيف خذ تعالى أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون فخذ أنه مستاهل الرحمة خذ تعالى ومستاهل جنتنا ضيعنا ويبصر كفنا ضيعنا ري وخذ تعالى حدك أولاد ويرين رضانا كلم مسلمان أجري سبره برا أم تقص بيج الناقدة دو قرآن وسنة دا فخذ تعالى مش صابرهم بك وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال مسلمانا دنيا دار ابتلاء دنيا جبلانا معنا في خذ تعالى ما ترى الفحسيخة قال لي مسلمانا خذ تعالى عند آياتك كذا بيجاء أما والفحسيخ فكري وابي وإيمان بما آني أما والفحسين ناخن تم مصيبته بلا سر وضنين ناوي ورنا حتى يميز الخبيث من الطيب حتى يميز الخبيث من الطيب حتى معدني إنسانا بيلي ببي إنساني مؤمن وإنساني صابر وإنساني إيمان ضعيف كيف بيجهب بيلي ببي قال لي مسلمانا دنيا جي فحسية رحاتي الدنيا يتنا مصيبته بلا كيشكي ورنا في خذ تعالى عبادي وحكيشكي شحال فرخي قال لي مسلمانا أمير سر آياتك بساكن خذ تعالى عند قرآن عظيم ضمرض بيجيه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات خذ تعالى مرض قرآني عظيم ولنبلونكم أما والفحسيخن هناك برتشيبون هناك ترس هناك كيماي ميلدا هناك كيجا إنسانان بردلي ويشرينا أما جواب بستنن أجلي ويكامل بكن وهناك جي بلا مصيبت دمال دا دچاندني دا زراعة دا حدش دا مصيبت بلا أما واتيدا الفحسيخن في إيماني وبنيرن قال لي مسلمان كون جد بيجن كون ردي فعلي وجيه ابني وإنسان بيجي قال لي مسلمانا بس إنسان يدوم يتغفلته هاجر قلت شوف بس مصيبته بلا صارت هذا هاتم بفكر إنه مصيبة بلاي مسترهنا إيه ديان إنه خذ تعالى جملتك حزك بلاش يرد الشيني برافو إيمانا فيقينا جمع هذا نقو هاشا خذينا كريقو مصيبتك وبلا سريع كده هاد يا رب مبتاد شكر هاشا اعتراض حكمي خذ تعالى من قال مسلمانا تنيفي تعبد خذ تعالى خذيج شدت كي تنقل بيا ربي تشرى المواندكية تفرضها كفر دم بني وياك خذ تعالى مصيبتك وبلا سرد شنو بني قلبي يا ربي مبتاد شكر واستغفر الله العظيم بدل تكلمك بيجي تأجر بستني تكلمك بيجي خذ تعالى تتقى حركة لمسلمان حديث هذا پیغمبر عليه الصلاة والسلام دي بلاك مصيبتك وسر عبدك ده كي راضي وخذ تعالى ويراضي بك كي قحرك ويا رب انت تشكي خذ تعالى جبلي بقحرك أجر جيرتنا خير جيرتنا خذ تعالى جبلي بقحرك لمسلمان قلت بيه روك يجينك لسان قبرك كل خد دقيرا قل بيخمبر الصحابي برا بشون أو بيخمبر الناس عليه الصلاة والسلام نديا بيخمبر عليه الصلاة والسلام قل يا امرأة اصبري ولك الجنة صبرك سر مصيبتي اخوان سر بأجر في مصيبة صبرك خذ تعالى كذبت اشتاتني صبرك سر وأجر تدي بيخمبر ناس كده قل جاء من هذا ومرة ما بيجاك كذا ومرة نكذا باتيا قل بيخمبر شو عليه الصلاة والسلام صحابي قل ويشترى تنظم وفاكية ويترى بكلمة النبي صبرك وأجر حبستين
وفكية قفا محمد عليه الصلاة والسلام وحبيبي خد تعالى ورسولي خد تعالى ترى صبرك دي أجر بستني قبيرا أو جنكا بعد قوس أنبياء وصدما سار شو البيغمبر بقاري عليه الصلاة والسلام يا رسول الله قصري من عافك من نظامتي وأذا صبر كما قلت شو بيغمبر عليه الصلاة والسلام دي ويا رسول الله قصري من عافك من ترى ورقة وشركة بيغمبر قل إنما الصبر من صدمة الأولى كي جاء الإنسان بيلي به أول خبر مصيبة إنسان رتي إنسان وجه إيماني تبيلي به قال لي مسلمان تلفونك ولا خبرك قالته إنه فلان بلا سرطانات فلان مصيبة بو فلان تشتغل تابو وجه إيماني تبيلي به قال لي مسلمان قاتل بي يا رب مبتدأ شكري لقات الشكري وحد كده بي يا رب بلا مستر تنحرى وأمزانه قلت بلاش دشتي معنا في كوني مجي عافية قال لي مسلمان خذ بيغمبر عليه الصلاة والسلام ده حديث يرد بيجي ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة بالغ حبيدا إيهاني إيمان حقيقة كتدل إيمان بآخرته آني بيغمبر عليه الصلاة والسلام آني بقيامته آني مؤمن أو إيمان بوير آني وإيمان فعم كرناه لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله وقال تعالى الإنسان مؤمن نفحساخه نفسي وذا نصاغي جرى بشينه مالي وذا كماي بيده خسارة كبيده ولدي وذا كذب وجهه بستنه حتى يلقى الله وما عليه خطيئة وقت هجر راضي بو إنسان مؤمن قال تعالى فاستيت اشتغل الفحساخ بهاموني بمال زاسقر ولا نصغيك شكرا شان ولا زارك وش زاسقر خذت خازت وري حزي خذت تعالى قنيت تنبل وتجعبني وحدك بلاجي ادشني بهات حزي والريح حسب بحسب جنتك شرا لانه بنيت الدنيا يكشان مصيبته بلاش ترى انت صبرك انما يوفى الصابرون اجرهم بغير حساب خذي الصبر بحساب وجنتك كما قال لي مسلمان بيغمبر عليه الصلاة والسلام ده بيشيء عجبا لأمر المؤمن تزام بقرينا أمر المؤمن مؤمن دي مؤمن الإيمان بآخرته آني ظانن شو معنى صبره عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير أمر المؤمن كجير خيرا هاجر بتنلاقه وصبر كجير خيرا هاجر كيف خشاكه واتزا كيف خاش بالصبر كي واتزا جيرا خيرا قال لي مسلمانا وليس ذلك إلا لمؤمن فاش مؤمن را خيرا كل جيرا كيف خشاك هات كيف خش شكر كش خذ تعالى را أجر زيادة مشكلة هاجر بمصيبتك وبلايا صبر كر تزا جيرا خيرا أجر زيادة مشكلة حر هي لدج مؤمن را خيرا قال لي مسلمانا قو خيرا كوره رنديا كوره الشكريت كي خدا تعالى را خير جيرا يزمش تبي مصيبته بلاها صبر كر خير جيرا يزمش قال لي مسلمان قو هاجر امزان من كم معنى صبره خدا تعالى ببيغمبره فرقوا عليه الصلاة والسلام دو قرآن جو 15 خطران را قال لي مسلمان قو اصبر صبرك يا حبيبي من واصبر صبرك يا حبيبي من حيجده خطران بحبيبي محمد عليه الصلاة والسلام بيقول صبرك واصبر على ما أصابك شتلت ضهات صبرك كسبنا حبيبي محمد عليه الصلاة والسلام مصيبته بلا سرطانات انتزا صبرك مع أنه أو أشرف الخلق محمد عليه الصلاة والسلام سيد الأولين والآخرين محمد عليه الصلاة والسلام مصيبته بلا قشك سرطانات ظلم وزور ليبو لي خستن جمالي ويدر خستن جباجاري ويدر خستن زاري ويتشو كده مرن كركاوي فاتشتاق قشك صبر كالبيغمبر عليه الصلاة والسلام مع انه حبيبي خذي تعالى حبيبي خذي تعالى نفقس بلا ومصيبات سابقا قال لي مسلمان ابني ما مزعيف قال لي مسلمان بيجاك مال كبر كلام دي يا رب ما بتشكرين ترى لانه سكنتي دي إيماني مضى خلل دي إيماني مضى قال لي مسلمان هاجر أقول إيمان ساغلم به والصبر كي والله يزانو يقول شجم قدر تعالى به تبي أبو سلمة
رضي الله عنه الصحابيك جليل نبي هذا جنب بيرافا وبيغمبر عليه الصلاة والسلام هيرو حديث يقول بمرة بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيرافا رد بيشه قلت شكو بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيغمبر عليه الصلاة والسلام تيجي مصيبتك وبلاء سر أي يكدهات شخص كدهات ذا بيجي خدا تعالى مصيبتي وبلاء وسر خفف دكي أجر دنيكي وجيرا جي خير يازمش تبه وجيرا تبه عمرك يجي خير تبدنيكي قلت شيا بأم سلمة رقود تبي بيغمبر عليه الصلاة والسلام قول ما من عبد يصاب من مصيبة أي عبد مصيبتك بلاك سرطها فيقول تبي جي إن لله وإنا إليه راجعون يا رب تدى تبر أمرتي أم عبدتنا تشك اسمتنا إن لله وإنا إليه راجعون اللهم آجرني في مصيبتي اللهم آجرني في مصيبتي يا رب مصيبتي سرمدهاتي تجمر أجرك صبرك مدي يا ربي وأخلف لي خيرا منها تشني وجه تشتكي خير لي مني هذا الصبر كبتي أجر مدي وتجي أجرك تشتكي شني فيك خير لي مدي يا ربي إلا بيغمبر عليه الصلاة والسلام إلا آجره الله في مصيبته قال تعالى وأجر بيده سر صبري وصبرك سر مصيبتي وتشتكي جي خير اللي تجي بيده قال لي مسلمانا ديوتي أم سلمة بحي سبيس فتراك شو أبو سلمة مر وين رابو فات دعاكر اللهم آجرني في مصيبتي آجرني في مصيبتي ومصيبتي سر مضاهاتي يا ربي المرة أجر فيك أجرك إيش مرة يازمشكي قال يا حمر قال يا حمر إنا لله وإنا إليه راجعون خذ تعالى دامن خذ تعالى بر يا ربي وأدلي وخذ يجدبيزم يا ربي ديكي خير لي مدي جي أبو سلمة تشهد بعد فترة كي قوات فتعة خذ تعالى أمر بيغمبر يقول عليه الصلاة والسلام بيغمبر شو أوجن كخاص أم سلمة خاص ديا مؤمن ومؤمن عن شو خاص كي خاص بيغمبر عليه الصلاة والسلام بعد ما دعاكر خذ تعالى يجي أبو سلمة شيتر دايك فأي إنسانك مصيبتك وبلاء سردهات وزفاقو برابو مالبو زاربون ذا بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيجي اللهم آجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها شو جيت شيتر جيب بمدي يا ربي تزاري برت بركي يا ربي شكو اشترى بركي ديك جيت شيتر مدي يا رب العالمين مالي من شو يا ربي تبارك رزقك دريج مرة بشني يا ربي واخلف لي خيرا منها واخلف لي خيرا منها جيت ترجم مدي قال لي مسلمان ذا يقين ياخذ تعالى مرض بيجي الخازج وبشر الصابرين آيات وبشر الصابرين مسكين ياخذ بصبريده خذي صبريبه امير مسريبه بلاد بيشن خذي صبريبه امير مسريبه وبشر الصابرين مسكين ياخذ صبريده خذ تعالى بيجي كي جانا أو يقول شو مصيبة بلا صرضات إنا لله وإنا إليه راجعون يا رب تدا تبر أي إنسان في خبر عليه الصلاة والسلام بيجي إذا مات ولد العبد وعبدك من خذ تعالى بيجي عبدك من جزارك يخمر خذ تعالى ملائكي خرد بيجي قبضتم ولد عبدي والرحى عبد من كل عبد من والرحى وجهي كشان الرحى كل وجهي كشان دي ملائكة نعم يا رب تبي أري يا رب فيقول قبضتم ثمرة فؤاده وكذب وجهي ستاند كل الرحى وجهي كشان وكذب وجهي ستاند تبي أري يا رب تبي عبد من شكو يا ملائكتي شكو توجه وكذب وجهي ستاند تبي فيقول حمدك واسترجع يا رب الحمد لله شكوشتا تدا وتبر إنا لله وإنا إليه راجعون أمدشكي إيه خذ تعالى أود دو أود به قواني قلت يا ربي قو ما دام عبدي من وليد رجال وابن له بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد
مالك جيرا جنة ذا ولكن نبي مال بيت الحمد فجزاء صبري فجزاء صبري مصيبتي وش بنا صار ضهاتي وصبر كر جزائي انه مالك جيرا جنة ذا قال لي مسلمان يصبر كر خذ تعالى اولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون فخذ أنه مستاهل رحمة خذ تعالى ومستاهل جنتنا ضيهنا ويبصر كفنا ضيهنا ري وخذ تعالى حدك أولاد ويرين رضانا كلمة مسلمانا أجري صبره برا أم تقص بيج الناقدة دو قرآن وسنة دا فخذ تعالى مش صابرهم بك وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال مسلمانا دنيا دار ابتلاء دنيا جبلانا ما نبي خذ تعالى ما ترى الفحسيخ قال مسلمانا خذ تعالى عند آياتك كذب بجاء أما والفحسيخ فكري وابي وإيمان بما آني أما والفحسين ناخن تم مصيبته بلا سر وضنين ناوي ورنا حتى يميز الخبيث من الطيب حتى يميز الخبيث من الطيب حتى معدني إنسانا بيلي ببي إنساني مؤمن وإنساني صابر وإنساني إيمان ضعيف كيف يجهب بيلي ببي قال لي مسلمانا دنيا جي فحسيه رحات الدنيا يتنا مصيبته بلا كيشكي ورنا في خذ تعالى عبادي خيش حفر قال لي مسلمان امير سر اياتك كيف الساكن خذ تعالى عند قران عظيم ضمرض بشيء. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. خذ تعالى مرض قرآني عظيم ولنبلونكم أما والفحسيخن هناك برتشيبون هناك ترس هناك كيماي ميلدا هناك كي جا إنسانا البردلي ويشرينا أما جواب بستنين أجلي ويكامل بكن وهناك جي بلا مصيبت دمال دا دشاندني دا زراعة دا حتى اشتا مصيبت بلا أما واتيضا الفحسيخا في إيماني وبنيرن قال لي مسلمان كامو جد بيجن كان ردي فعلي واتشي ابني وإنسان دا بيجي قال لي مسلمانا بس إنسان يدمي غفلته هاجر قلت شوف بس مصيبته بلا صارت راهاتم بفكر انه مصيبة بلاي مسترهنا ايه تديان انه خذ تعالى جملتك حالتك بلاش يراد الشيني برافا ايمانا فا يقينا جمع هذا نقو هاشا خذينا كديكو مصيبتك وبلا سنة كده هاد يا رب مبتاج شكر هاشا اعتراض حكمي خذ تعالى قال مسلمانا تنبي تعبد خذ تعالى خذ شدت كيت النقل بيا ربي تشرى المواندكية تفرضها كفر دم بني وياك خذ تعالى مصيبتك وبلا سرد شنو بني قلبي يا ربي مبتاج شكر واستغفر الله العظيم بدل تكلمك بيجي تأجر بسنين تكلمك بيجي خذ تعالى تتقى حركة لمسلمان حديث هذا پیغمبر عليه الصلاة والسلام دي بلا مصيبتك وسر عبدك دهات كي راضي خذ تعالى ويراضي بك كي قحرك ويا رب انت شكل خذ تعالى جبلي بقحرك اجر جيرتنا خير جيرتنا خذ تعالى جبلي بقحرك للمسلمان قلت بيه روك يجنك لسان قبرك كل خذ دقيرا قلت پیغمبر الصحابي برا بشون او پیغمبر الناس عليه الصلاة والسلام نديه پیغمبر عليه الصلاة والسلام قم يا امرأة اصبري ولك الجنة صبرك سر مصيبتي خواه سر بأجر في مصيبة صبرك خواه تعالى كذبت اشتاتني صبرك سر وأجر تده پیغمبر ناس ناكر
قل جاء من هذا ومرة ما بيجاك كذا ومرة نكذا باتيا قل بيخبر شو عليه الصلاة والسلام صحابي قل ويش ترى تنظم وفاكية ويترى بكلمة ربي صبرك وأجري حبستين وفاكية قل محمد عليه الصلاة والسلام وحبيبي أخوة تعالى ورسولي أخوة تعالى ترى قل صبرك دي أجر بستيني قل بيرا أو جنكا بعد قل أنبياء وصدما سر شو البيخمبر بقاري عليه الصلاة والسلام يا رسول الله قصري من عافك من نظام ودي وأذا صبر كما قل شو بيخمبر عليه الصلاة والسلام دي ويا رسول الله قصري من عافك من ترى ورقة وشاكر بيخمبر قل إنما الصبر من صدمة الأولى كي جاب إنسان بيلي به أول خبري مصيبة تجي إنسان رتي يسوى شغل إيماني تبيلي به قال لي مسلمان تلفونك ولا خبرك قالته إنه فلان بلا سرطانات فلان مصيبة بو فلان تشتغل تابو وشغل إيماني تبيلي به قال لي مسلمان قاتل بي يا رب مبدأ تشكري لقاتل الشكري خد كده بي يا ربي بلاش بلا مستر تنحرى وأمزاله قلت بلاش دشي معنا فيكوني مجي عافية قال لي مسلمان خد بيخمبر عليه الصلاة والسلام ده حديث يرد بيجي ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة بالغ خبيرا إيهاني إيمان حقيقة كتدل إيمان بآخرته آني بيخبر عليه الصلاة والسلام آني بقيامته آني مؤمن أو إيمان بوير آني وإيمان فعم كرناه لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله وقال تعالى الإنسان مؤمن فحساخه نفسي وذا نصاغي جرى بشينه مالي وذا كماي بيده خسارة كبيده ولدي وذا كذبي وجهي بستنه حتى يلقى الله وما عليه خطيئة وقت هجر راضي بو إنسان مؤمن قال تعالى فاسيت اشتغل الفحساخ بهاموني بمال ذات قرد ولا نصغيك شغل الشان ولا زارك يوجد ذات قرد خذت خازات وري حزي خذت تعالى قنيت تنبل وتجعبني وحدك بلاجي هاتشني بهات حزي والريح حسيب بحسب جنتك ترى لأنه بريت الدنيا يكشان مصيبته بلاش ترى هذا صبرك إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب خذي الصبر بحساب وجنتك هم كلام السلمان بيخبر عليه الصلاة والسلام ده بيشير عجبا لأمر المؤمن تزام بقرينا أمر المؤمن مؤمن دي مؤمن الإيمان بآخرته آني ظالن شو معنى صبره ظالن شو معنى صبره عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير أمر المؤمن كجير خيرا هاجر بتنلاقه وصبر كجير خيرا هاجر كيف خشاكه وتزا كيف خش بصبر كي وتزا جير خيرا قال لي مسلمانا وليس ذلك إلا لمؤمن فاش مؤمن را خيرا كجيرا كيف خشك هات كيف خش شكر كش خد تعالى را أجر زيادة مشكلة هاجر بمصيبتك وبلايا صبر كر تزا جير خيرا أجر زيادة مشكلة حر هي لدج مؤمن را خيرا قال لي مسلمان قو خيرك وره رنديك وره الشكريت كي خد تعالى را خير جيرا يزمش تبي مصيبته وبلاها صبر كر خير جيرا يزمش قال لي مسلمان قو هاجر أمزان من شم معنا صبره خديت تعالم ببيخنبره فرقوا عليه الصلاة والسلام دو قرآن جور بانزا خطران قال لي مسلمانا قو اصبر صبرك يا حبيبي من واصبر صبرك يا حبيبي من حيجة خطران بحبيبي محمد عليه الصلاة والسلام في رقو صبرك واصبر على ما أصابك شتلت دهات صبرك كسبنا حبيبي محمد عليه الصلاة والسلام مصيبته بلا سرطانات انتزا صبرك مع أنه أو أشرف الخلق محمد عليه الصلاة والسلام سيد الأولين والآخرين محمد عليه الصلاة والسلام مصيبته بلا قش خسارات ظلم وزور ليبو لي خستن جمالي ويدر خستن جباجاري ويدر خستن زاري ويتشو كده مرن كركاوي فاتشتا قش صبر كر بيخبر عليه الصلاة والسلام مع أنه حبيبي أخواني تعالى حبيبي أخواني تعالى نفقس بلا ومصيبات سابقا قال لي مسلمان ابني ما مزعيف قال لي مسلمان بيجاك ما كبرت يا عمدي يا رب ما بتشكرين شرا لأنه سكنتي
دي إيماني مداه خلل دي إيماني مداه قال مسلمان هاگر اگه ایمان ساغلم به و صبر که والله يزانو يقول چجم خدا تعالى ليه تبي أبو سلمة رضي الله عنه صحابيك جليل تبي هذا جم بيرخوا کو پیغمبر عليه الصلاة والسلام هيرو حديث يقول بمرة پیغمبر عليه الصلاة والسلام بيرخوا رد بيشه قلت شكو پیغمبر عليه الصلاة والسلام قلت پیغمبر عليه الصلاة والسلام دیجه مصیبتك و بلا سر ای یک دهات شخص یک دهات ودعي بيجه خدا تعالى مصيبتي وبلاي وسلم خفف دكي اجر دنيكي جيرا جي خير يازمش تبه وجيرا تبه عمرك يجي خير تدنيكي قلت شيا بأم سلمة راقود تبي پیغمبر عليه الصلاة والسلام قول ما من عبد يصاب من مصيبة أي عبد مصيبتك بلاك سردهات فيقول تبي جاي إن لله وإنا إليه راجعون يا رب تدا تبر أمرته أم عبدتنا تجي نسمتنا إن لله وإنا إليه راجعون اللهم آجرني في مصيبتي اللهم آجرني في مصيبتي يا رب مصيبتي سرمدهاتي تجمر أجرك صبرك مدي يا ربي وأخلف لي خيرا منها تشني وجه تشتكي خير لي مدي هذا صبر كمتي أجر مدي وتجي أجرك تشتكي شني فيك خير مدي يا ربي إلا پیغمبر عليه الصلاة والسلام إلا آجره الله في مصيبته فتعالى وأجر بيده سر صبري وصبر كي سر مصيبتي وتشتكي شي خير لتجي بيده قال لي مسلمان ديوتي أم سلمة بحديثة بيس فتراك شو أبو سلمة مر وين رابو فدعاكر اللهم آجرني في مصيبتي آجرني في مصيبتي ومصيبتي سر مضاهاتي يا ربي المرة أجر فيك أجرك المرة يازمشكي قال يا حمر قال يا حمر إنا لله وإنا إليه راجعون خذ تعالى ضامن خذ تعالى بر يا ربي وأدلي وخذ يجدبيزم يا ربي ديك خير لي مدي جاء أبو سلمة تشهد بعد فترة كي قوات فتعة خذ تعالى أمر پیغمبر كان عليه الصلاة والسلام پیغمبر شو أوجن كخاص أم سلمة خاص ديا مؤمن ومؤمنان شو خاص كي خاص پیغمبر عليه الصلاة والسلام بعد ما دعاكر خذ تعالى يجي أبو سلمة تشهد دايك فأي إنسانك مصيبتك بلا سردهات وظيفابو برابو مالبو زاربون ودعي پیغمبر عليه الصلاة والسلام بجنبي اللهم آجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها شو جيت ترجي بمدي يا ربي تزاري برت بركي يا ربي شكو اشترى بركي ديك جيت شاتر مدي يا رب العالمين مالي من شو يا ربي تبارك رزقك دريج من ربي شني يا ربي واخلف لي خيرا منها واخلف لي خيرا منها جيت شاتر مدي قال لي مسلمان ذا يقين ياخذ تعالى ما ربي يجي الخازج وبشر الصابرين آيات وبشر الصابرين مزجين ياخذ بصبريده خدي صبريبه امير مسريبه بيدر بيشن خدي صبريبه امير مسريبه وبشر الصابرين مزجين ياخذ صبريده خدي تعالى بيجي كي جانا او يقول شو مصيبه بلا صبرات إنا لله وإنا إليه راجعون يا رب تدا تبر أي إنسان پیغمبر عليه الصلاة والسلام بيجي إذا مات ولد العبد وعبدك من خذ تعالى بيجي عبدك من جزارك خمر خذ تعالى ملائكي خرد بيجي قبضتم ولد عبدي والرحي عبد من كل عبد من والرحي وجهي كشان الرحي كل وجهي كشان دي ملائكة نعم يا رب تبي أري يا رب فيقول قبضتم ثمرة فؤاده وكذب وجهي ستاند كروي رح يوجهك شان وكذب وجهي ستاند دبي أري يا رب دبي عبد من تشكو يا ملائكتي تشكو توجه وكذب وجهي ستاند دبي فيقول حمدك واسترجع يا رب الحمد لله شكوشتا تدعو تبر إنا لله وإنا إليه راجعون
ام گشکی ای خود تعالى او دبه قواني قلت يا ربي قو ما دام عبدي من وليد رجال قو ابن له بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد ما لك جيرا جنات ذا وليكن نبي ومال بيت الحمد فجزاء صبري فجزاء صبري مصيبتي وجبر صرضهاتي وصبر كر جزائي وانه ما لك جيرا جنات ذا ليك مسلمان يصبر كر قال تعالى أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون فخذي أنه مستاهل الرحمة قال تعالى ومستاهل جنتنا ضيهنا ويبسر كذبه ضيهنا ري وقال تعالى حدك أولاد ويري رضانا قال مسلمانا أجري صبري برا أم تقوص بيج الناقدة دو قرآن وسنة دا فقال تعالى مش صابرهم بكي وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال مسلمانا دنيا دار ابتلاء دنيا جبلانا معنا في خد تعالى ما ترى الفحسيخ قال لي مسلمانا خد تعالى عند آياتك كذا بيجاء أما والفحسيخ فكري وابي وإيمان بما آني أما والفحسين ناخن تم مصيبته بلا سر وضنين ناوي ورنا حتى يميز الخبيث من الطيب حتى يميز الخبيث من الطيب حتى معدني إنسانا بيلي ببي إنساني مؤمن وإنساني صابر وإنساني إيمان ضعيف قد بيجهب بيلي قال لي مسلمانا دنيا جي فحسية رحت الدنيا يتنى مصيبته بلاك يجيشكي ورنا في خد تعالى عبادي وحقيشكي شحال فرخي قال لي مسلمانا أمير سر آياتك بساكن خد تعالى عند قرآن عظيم ضمرض بيجيه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات خذ تعالى مرض قرآني عظيم ولنبلونكم أما والفحسيخن هناك برتشيبون هناك ترس هناك كيماي ميلدا هناك كيجا إنسانان بردلي ويشرينا أما جواب بستنن أجلي ويكامل بكن وهناك جيب بلا مصيبت دمال دا دچاندني دا زراعة دا حتش دا مصيبت بلا أما واتيدا الفحسيخن بي إيماني وبنيرن قال لي مسلمان كون جد بيجن كان ردي فعلي وجيه ابني وإنسان بيجي قال لي مسلمانا بس إنسان يدمي غفلته هقال قلت شوف بس مصيبته بلا صارت هاتم بفكر انه مصيبة بلاي مسترهنا ايه تقال انه خذيت تعالى جملتك حزدك بلاش رد الشيني برافا ايمانا فا يقينا جمع هذا نقو هاشا خذينا كديكو مصيبتك وبلا سريع كده هاد يا رب مبتاد شكر هاشا اعتراض حكمي خذيت تعالى قال مسلمانا تنافي تعبد خذيت تعالى خذيت شدت كيت النقل بيا ربي تشرى المواندكيه تفرضها كفر دم بني وياك خذيت تعالى مصيبتك وبلا سرد شناك بني قلبي يا ربي مبتاد شكر واستغفر الله العظيم بدل تكلمك بيجي تأجر بسنين تكلمك بيجي خذيت تعالى تتقى حركة لمسلمان حديث هذا بيغمبر عليه الصلاة والسلام دي بلاك مصيبتك وسر عبدك دهات كي راضي وخذيت تعالى ويراضي بك كي قحرك ويا رب مبتاد شكر خذيت تعالى جبل لي بقحرك أجر جيرتنا خير جيرتنا خذيت تعالى جبل تبقى حركة لمسلمان قلت بيه روك يجيناك لسان قبرك كل خد ديجريا قلت بيخمر الصحابي برا بشون أو بيخمر الناس ناكي عليه الصلاة والسلام نديا
پیغمبر علیه الصلاة والسلام قم يا امرأة اصبري ولك الجنة صبرك سر مصيبتي خواه سر بأجر في مصيبة صبرك خواه تعالى كذبت اشتاتني صبرك سر وأجر تده پیغمبر ناس کرد گوش جا من هذا ومرا ما بيجاك كذب ومرا نكذباتيه قو پیغمبر چو علیه الصلاة والسلام صحابيان قو ويش ترى تنظم وفاكية ويترى بكلمة تربية صبرك وأجر حبستين وفاكية قو محمد عليه الصلاة والسلام وحبيبي خود تعالى ورسوله خود تعالى طلبوا صبرك دي أجر بستني قو بيرا أو جنكا بعد قوز أنبياء وصدما سر شو البيغمبر بقاري عليه الصلاة والسلام يا رسول الله قصري من عافك من نظام ودي وأزا صبر كما قو شو بيغمبر عليه الصلاة والسلام دي ويا رسول الله قصري من عافك مترى ورقا وشاكر بيغمبر قو إنما الصبر من صدمة الأولى كي جاء إنسان بيلي به أول خبر مصيبة إنسان رتي إنسان وجه إيماني تبيلي به قال لي مسلمان تلفونك ولا خبرك قالت إنه فلان بلا سرطانات فلان مصيبة بو فلان تشتغل تابو وجه إيماني تبيلي به قال لي مسلمان قاتل بي يا رب مبدأ شكري لقات الشكري وحد كده بي يا ربي بلاش بلا مستر تنحرى وأمزاله قلت بلاش دشي معنا فيكوني بقي عافر قال لي مسلمان خود پیغمبر علیه الصلاة والسلام ده حدیث داد بیجه ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة بالي خبيدا إيهاني إيمان حقيقة كتي دل إيمان بآخرته آني بپیغمبر عليه الصلاة والسلام آني بقيامته آني مؤمن أو إيمان بوير آني وإيمان فعم كرناه لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله وخذ تعالى الإنسان مؤمن نفحساخه نفسي وذا نصاغي جرى بشينه مالي وذا كماي بيده خسارة كبيده ولدي وذا كذبي وجهي بستنه حتى يلقى الله وما عليه خطيئة وقت هجر راضي بو إنسان مؤمن قال تعالى فاسيت اشتاط الفحساخ بهابوني بمال جاس قرد ولا نصغيك شكرا شان ولا زارك يوش داس قرد خذت خوزت وري حزي خذت تعالى قنيت تنبل وتجعبني وحدك بلاجي تشني بهات حزي والريح حسب بحذر من جنتك شرا لأنه بنيت الدنيا يكشان مصيبته بلاش ترى انت صبرك إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب خذي الصبر بحساب وجنتك كما قال لي مسلمان پیغمبر عليه الصلاة والسلام ده بيشي عجبا لأمر المؤمن تزام بقريون أمر المؤمن مؤمن دي مؤمن الإيمان بآخرته آني ظانن شو معنى صبره ظانن شو معنى صبره عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير أمر المؤمن كجير خيرا هاجر متلاقه وصبر كجير خيرا هاجر كيف خشاكه واتزا كيف خش بالصبر كي واتزا جير خيرا قال لي مسلمانا وليس ذلك إلا لمؤمن فاش مؤمن را خيرا كل جيرا كيف خشك هات كيف خش شكر كش خذ تعالى را أجر زيادة مشكور هاجر مصيبتك وبلايا صبر كر تزا جير خيرا أجر زيادة مشكور حر هي لدج مؤمن را خيرا قال لي مسلمانا قو خيرك وره رنديا كوره الشكريت كي خدا تعالى را خير جيرا يزمش تبه مصيبته بلاها صبر كر خير جيرا يزمش تبه قال لي مسلمان قو هاجر أمزان من كم معنى صبره خدا تعالى ببيغمبره فرقوا عليه الصلاة والسلام دو قرآن جور 15 خطران را قال لي مسلمان قو اصبر صبرك يا حبيبي من واصبر صبرك يا حبيبي من حيجده خطران بحبيبي محمد عليه الصلاة والسلام بيقول صبرك واصبر على ما أصابك شترت دهات صبرك كسبنا حبيبي محمد عليه الصلاة والسلام مصيبته بلا سرطانات انتزا صبرك مع أنه أو أشرف الخلق محمد عليه الصلاة والسلام سيد الأولين والآخرين محمد عليه الصلاة والسلام مصيبته بلا قش كسبات ظلم وزور ليبو لي خستن جمالي ويدر خستن جباجاري ويدر خستن زاري ويتشو كده مرن كركاوي واتشتا قشكي صبر كر پیغمبر عليه الصلاة والسلام
مع انه حبيبي خذ تعالى حبيبي خذ تعالى نفق اسبلا ومصيبات سابقا قال لي مسلمان ابني ما مزعيف قال لي مسلمان بيجاك ما الكبر كلام دي يا رب ما بتشكرين ترى لانه سكنتي دي ايماني مدى خلل دي ايماني مدى قال لي مسلمان هاجر اقول ايمان ساغلم به والصبر كي والله يزانو يقول تجم خذ تعالى هي تبي ابو سلمة رضي الله عنه الصحابي الجليل نبي هذا جنب بيرافا وبيغمبر عليه الصلاة والسلام هيرو حديث يقول بمرة بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيرافا رد بيشه قلت شكو بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيغمبر عليه الصلاة والسلام تيجي مصيبتك وبلاء سر أي يكدهات شخص يكدهات فدعي بيجي خذ تعالى مصيبتي وبلاء وسلم خفف دكي أجر دنيكي وجيرا جي خير يازمش تبه وجيرا تبه عمرك يجي خير تبدنيكي قلت شيا بأم سلمة رقود تبي بيغمبر عليه الصلاة والسلام قول ما من عبد يصاب من مصيبة أي عبد مصيبتك بلاك سرطها فيقول تبي جي إن لله وإنا إليه راجعون يا رب تدى تبر أمر أمرك أم عبدتنا تشك اسمتنا إن لله وإنا إليه راجعون اللهم آجرني في مصيبتي اللهم آجرني في مصيبتي يا رب مصيبتي سرمدهاتي تجمر أجرك صبرك بدي يا ربي وأخلف لي خيرا منها تشني وجه تشتكي خير لي مني هذا صبرك بدي أجر مني وتجي أجرك تشتكي شني فيك خير لي يا ربي إلا بيغمبر عليه الصلاة والسلام إلا آجره الله في مصيبته فتعالى وأجر بيده سر صبري وصبرك سر مصيبتي وتشتكي شي خير اللي تجي بيده قال لي مسلمانة ديوتي أم سلمة بحي سبيس فتراك شو أبو سلمة مر وين أبو فات دعاكر اللهم آجرني في مصيبتي آجرني في مصيبتي ومصيبتي سر مضاهاتي يا ربي المرة أجر فيك أجرك المرة يازمشكي قال يا حمر قال يا حمر إنا لله وإنا إليه راجعون خذ تعالى ضامن خذ تعالى بر يا ربي قعدلي وخذ يجدبيزم يا ربي ديكي خير لي مدي جاء أبو سلمة تشهد بعد فترة قوات فتعة خذ تعالى أمنا بيغمبر يقول عليه الصلاة والسلام بيغمبر شو أوجن خاص أم سلمة خاص ديا مؤمن ومؤمن عن شو خاص كي خاص بيغمبر عليه الصلاة والسلام بعد ما دعاكر خذ تعالى يجي أبو سلمة تشهد دايك فأي إنسانك مصيبتك بلا سردهات وزفاقو برابو مالبو زاربون ودعي بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيجي اللهم آجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها شو جيت ترجي بمدي يا ربي تزاري برت بركي يا ربي شكو اشترى بركي ديك جيت شاتر مدي يا رب العالمين مالي من شو يا ربي تباركي رزقك دريج مرة بشني يا ربي واخلف لي خيرا منها واخلف لي خيرا منها جيت شاتر جي مدي قال لي مسلمان ذا يقين ياخذ تعالى مرض بيجي الخاص وبشر الصابرين آيات وبشر الصابرين مزكين ياخذ بصبريده خدي سبريبة أمير مسريبة بلاد بيشن خدي سبريبة أمير مسريبة وبشر الصابرين مزكين خدي سبريدة خدي تعالى بيجي كي جانا أو يقول شو مصيبة بلا صرضات إنا لله وإنا إليه راجعون يا رب تدا تبر أي إنسانك بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيجي إذا مات ولد العبد وعبدك من خذ تعالى بيجي عبدك من وزارك يخمر خذ تعالى ملائكي خرد بيجي قبضتم ولد عبدي والرحي عبد من كل عبد من والرحي وجهي كشان الرحي كل وجهي كشان دي ملائكة تبي نعم يا رب تبي أري يا رب فيقول قبضتم ثمرة فؤاده وكذب وجهي ستاند كل رحي وجهي كشان وكذب وجهي ستاند تبي أري يا رب تبي عبد من شكو يا ملائكتي
شقد وجه وكذبه وجيستان فيقول حمدك واسترجع. قل يا رب الحمد لله شكوشتا تدع وتبر إنا لله وإنا إليه راجعون. أم قشكي إيه خذ تعالى خذ تعالى أود بيت. قواني قلت يا ربي قل ما دام عبدي من وليد رجال وابن له بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد ما لك جيرة جنة ظليكن وليكن نبي ومال بيت الحمد فجزاء صبري وي فجزاء صبري مصيبتي وجبر صردهاتي وصبر كر جزائي وأنه مالك جيرا جنة ظليبه قال مسلمان يصبر كر خذ تعالى أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. فخذ أنه مستاهل رحمة خذ تعالى ومستاهل جنتنا ضيهنا ويبصر كفنا ضيهنا ري وخذ تعالى حدك أولاد ويري رضانا قال مسلمان أجري صبري برا أم تقوس بيج الناقدة دو قرآن وسنة دا فخذ تعالى مش صابرهم بك وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال مسلمانا دنيا دار ابتلاء دنيا جبلانا معنا في خذ تعالى ما ترى الفحسيخ. قال مسلمانا خذ تعالى عند آياتك كذب بجاء أما والفحسيخ فكري وابي وإيمان بما آني أما والفحسين ناخن تمصيبته بلا سروضنين ناوي ورنا حتى يميز الخبيث من الطيب حتى يميز الخبيث من الطيب حتى معدني إنسانا بيلي ببي إنساني مؤمن وإنساني صابر وإنساني إيمان ضعيف كيف يجهب بيلي ببي. قال لي مسلمانا دنيا جي فحسيه رحاتي الدنيا يتنى مصيبته بلا كي قشكي ورنا في خذ تعالى عبادي وحقشكي شحال فرخي. قال لي مسلمانا أمير السر آياتك بساكن خذ تعالى عند قرآن عظيم ضمرض بيجي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. خذ تعالى مرض قرآني عظيم ولنبلونكم أما والفحسيخن هناك برتشبون هناك ترس هناك كيماي ميلدا هناك كي جا إنسان البردلي ويشرينا أما جواب بستنين أجلي ويكامل بكن وهناك جي بلا مصيبت دمال دا دچاندني دا دزراعات دا حتش دا مصيبت بلا أما واتي دا الفحسيخن في إيماني وبنيرن قال لي مسلمان كامون جد بيجن كان ردي فعلي وشي ابني وإنسان دا بيجي. قال لي مسلمانا بس إنسان يدمي غفلته هاجر قلت شوف مصيبته بلا صارت هذا بفكر انه مصيبه بلاي مسترهنا ايه ديان انه خذ تعالى جملتك حالتك بلاش يرد الشيني برافو ايمانا فيقينا جمع هذا نقو هاشا خذنا كديكو مصيبتك بلا سر كده هذا يا رب مبتاج شكر هاشا اعتراض حكمي خذ تعالى قال مسلمانا تنبي تعبده تعبدي خذ تعالى خذ شتات كيت النكون بيا ربي تشرى المواندكيه تفرض كفر دم بني وياك خذ تعالى مصيبتك وبلا سرد شناك بني قلبي يا ربي ممتاز شكر واستغفر الله العظيم بدل تكلمك بيجي تأجر بسنين تكلمك بيجي خذ تعالى تتقى حرق قال مسلمان حديث هذا پیغمبر عليه الصلاة والسلام دي بلا مصيبتك وسر عبدك دهات كي راضي وخذ تعالى ويراضي بك كي قحرق ويا رب انت تجيبني خذ تعالى جبلي بقحرق اجر جيرتنا خير جيرتنا خذ تعالى جبلي بقحرق قال مسلمان
قلت بيه روكي جناك لسان قبرك كل خوا دقرا قلت بيخمر الصحابي برا بشون أو بيخمر الناس ناكي عليه الصلاة والسلام نديا بيخمر عليه الصلاة والسلام قم يا امرأة اصبري ولك الجنة صبرك سر مصيبتي خوا سر بأجر بمصيبة صبرك خوا تعالى كذبت اشتاتني صبرك سر وأجر تده بيخمر ناس ناكر قلت جا من هذا ومرة ما بيجاك كذا ومرة نكذباتها قلت بيخمر شو عليه الصلاة والسلام صحابي ويش ترى تنظم وفاكية ويترى بكلمة صبرك وأجر خبستين وفاكية قفا محمد عليه الصلاة والسلام وحبيبي أخذ تعالى ورسولي أخذ تعالى ترى صبرك دي أجر بستني قبيرا أو جنكا بعد قوز أنبياء وصدما سار شو البيخمر بقاري عليه الصلاة والسلام يا رسول الله قصري من عافك من نظام ودي وأذا صبرك ما قلت شو بيخمر عليه الصلاة والسلام دي ويا رسول الله قصري من عافك من ترى ورقة وشراكر بيخمر قل إنما الصبر من صدمة الأولى كي جاء الإنسان بيلي به أول خبر مصيبة إنسان رتي إنسان وجه إيماني تبيلي به قال لي مسلمان تلفونك ولا خبرك قالته إنه فلان بلا سرطانات فلان مصيبة بو فلان تشتغل تبو وجه إيماني تبيلي به قال لي مسلمان قاتل بي يا رب مبدأ تشكري لقاتل الشكري خاطر كده بي يا رب بلاش بلا مستر تنحرى وأمزانه قلت بلاش دشي معنا فيكوني مجي عافر قال لي مسلمان خذ بيغمبر عليه الصلاة والسلام ده حديث يرد بيجي ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة بالغ بيدا يعني إيمان حقيقة كتدل إيمان بآخرته آنين بيغمبر عليه الصلاة والسلام آنين بقيامته آنين مؤمن أو إيمان بوير آنين وإيمان فعم كرناه لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله وقال تعالى الإنسان مؤمن نفحساخه نفسي وذا نصاغي جرى بشينه مالي وذا كماي بيده خسارة كبيده ولدي وذا كذبي وجهي بستنه حتى يلقى الله وما عليه خطيئة وقت هجر راضي بو إنسان مؤمن قال تعالى فاسيت اشتغل الفحساخ بهابوني بمال زاسقر ولا نصغيك جورا شان ولا زارك وش زاسقر خذت خازتوري حزي خذت تعالى قنيتا تنبل وتجعبني وحدك بلاجي هاتشني بهات حزي والريح حسب بحسب جنتك شرا لأنه بريت الدنيا يكشان مصيبته بلاش ترى هذا صبرك إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب خذي الصبر بحساب وجنتك هم قال لي مسلمان بيخبر عليه الصلاة والسلام ده بيشين عجبا لأمر المؤمن تزام بقرينا أمر المؤمن مؤمن جي مؤمن الإيمان بآخرته آني زانت شو معنى صبرين عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير أمر المؤمن كجير خيرا هاجر بتنلاقه وصبر كجير خيرا هاجر كيف خشاكه وتزا كيف خش بالصبر كي وتزا جير خيرا قال لي مسلمانا وليس ذلك إلا لمؤمن فاش مؤمن را خيرا كل جيرا كيف خشاك هات كيف خش شكر كش خذ تعالى را أجر زيادة مشكلة هاجر بمصيبتك وبلايا صبر كر تزا جير خيرا أجر زيادة مشكلة حر هي لدج مؤمن را خيرا قال لي مسلمانا قو خيرك وره رنديك وره الشكريت كي خذ تعالى را خير جيرا يزمشت به مصيبته وبلاها صبر كر خير جيرا يزمشت به قال لي مسلمان قو هاجر أمزان من كم معنى صبره خذ تعالى ببيغمبره خرجوا عليه الصلاة والسلام دو قرآن جور بارزة خطران را قال لي مسلمانا قو اصبر صبرك يا حبيبي من واصبر صبرك يا حبيبي من حيجة خطران بحبيبي محمد عليه الصلاة والسلام بيقول صبرك واصبر على ما أصابك شتر تدهات صبرك كسبنا حبيبي محمد عليه الصلاة والسلام مصيبته بلا سرطانات انتزا صبرك مع أنه أو أشرف الخلق محمد عليه الصلاة والسلام سيد الأولين والآخرين محمد عليه الصلاة والسلام مصيبته بلا قشك سبات ظلم وزور ليبو
لي خستن جمالي ويدر خستن جباجاري ويدر خستن زاري ويتشوكي دا مرن كركاوي واتشتا قشكي صبر كالبيخمبر عليه الصلاة والسلام مع انه حبيبي خده تعالى حبيبي خده تعالى نفقس بلا ومصيبات سابقا كان لي مسلمان ابني ما مزعيف كان لي مسلمان بيجا كما كبرت يا عمدي يا رب ما بتشكي ترى لانه سكنتي دي ايماني مدى خلل دي ايماني مدى كان لي مسلمان هاجر اكو ايمان ساغلم به والصبر كي والله يزانو يقول تجم خده تعالى به تبي ابو سلمة رضي الله عنه الصحابي جليل تبي هذا جنب بيراخوا قو بيغمبر عليه الصلاة والسلام هيرو حديث يقول بمرة بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيراخوا رد بيشه قلت شكو بيغمبر عليه الصلاة والسلام قو بيغمبر عليه الصلاة والسلام تبي مصيبتك وبلاء سر اي يكدهات شخص كدهات ذا بيجي خده تعالى مصيبتي وبلاء وسلم خفف دكي اجر دنيكي وجيرا جي خير يازمش تبه وجيرا تبه عمرك يجي خير تدنيكي قوتشيا بأم سلمة رقود تبي بيغمبر عليه الصلاة والسلام قول ما من عبد يصاب من مصيبة أي عبد مصيبتك بلاك سرطها فيقول تبي جي إنا لله وإنا إليه راجعون يا رب تدا تبر أمرتي أم عبدتنا تجد اسمتها إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم آجرني في مصيبتي اللهم آجرني في مصيبتي يا رب مصيبتي سرمدهاتي تجمر أجرك صبرك مدي يا ربي وأخلف لي خيرا منها تشيني وجه تشتكي خير لي مدي هذا صبر كبتي أجر مدي وتجي أجرك تشتكي شيني فيك خير مدي يا ربي إلا بيغمبر عليه الصلاة والسلام إلا آجره الله في مصيبته قال تعالى وأجر بيده سر صبري وصبر كي سر مصيبتي وتشتكي شي خير اللي تجي بيده قال لي مسلمانا ديوتي أم سلمة بحديثة بيس فتراك شو أبو سلمة مر وين رابو فات دعاكر اللهم آجرني في مصيبتي آجرني في مصيبتي ومصيبتي سر مضاعاتي يا ربي المرة أجرت فيك أجرك المرة يازمشكي قال يا حمر قال يا حمر إنا لله وإنا إليه راجعون خذ تعالى ضامن خذ تعالى بر يا ربي وأدلي وخذ يجدبيزم يا ربي ديكي خير لي ملي جاء أبو سلمة تشهد بعد فترة كي قوات فتعة خذ تعالى أمر بيغمبر كان عليه الصلاة والسلام بيغمبر شو أوجن كخاص أم سلمة خاص ديا مؤمن ومؤمنان شو خاص كي خاص بيغمبر عليه الصلاة والسلام بعد ما دعاكر خذ تعالى يجي أبو سلمة تشهد دايك فأي إنسانك مصيبتك بلا سردهات وزفابو بربو مالبو زاربون ودعي بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيجي اللهم آجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها شو جيت ترجي بمدي يا ربي تزاري برت بركي يا ربي شكو اشترى بركي ديك جيت شاتر مدي يا رب العالمين مالي من شو يا ربي تباركي رزقك دريج من ربي شني يا ربي واخلف لي خيرا منها واخلف لي خيرا منها جيت شاتر جي مدي قال لي مسلمان ذا يقين ياخذ تعالى ما ربي يجي الخازج وبشر الصابرين آيات وبشر الصابرين مزكين ياخذ بصبريده خدي سبريبه امير مسريبه بلاد بيشن خدي سبريبه امير مسريبه وبشر الصابرين مزكين خدي سبريده خدي تعالى بيجي كي جانا او يقول شو مصيبه بلا صدات انا لله وانا اليه راجعون يا رب تدا تبر اي انسان بيغمبر عليه الصلاه والسلام بيجي اذا مات ولد العبد عبدك من خذ تعالى بيجي عبدك من جزارك يخمر خذ تعالى ملائكي خرد بيجي قبضتم ولد عبدي ورحي عبد من كل عبد من ورحي وجهي كشان رحي كل وجهي كشان دي ملائكة بي نعم يا رب دي أري يا رب فيقول قبضتم ثمرة فؤاده
وكذب وجه ستاند كروي رح يوجهك شان وكذب وجه ستاند دبي علي يا رب دبي عبد من تشكو يا ملائكتي تشكو توجه وكذب وجه ستاند دبي فيقول حمدك واسترجع قل يا رب الحمد لله شكوشتا تدع وتبر إنا لله وإنا إليه راجعون أنقشك إيه خذ تعالى أود بيت قواني قلت يا ربي قل ما دام عبدي من وليد رجال وابن له بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد ما لك جيرا جنة ذلك ولكن نبي ومال بيت الحمد فجزاء صبري فجزاء صبري مصيبتي وجبنا صردهاتي وصبر كر جزائي وأنه مالك جيرا جنة ظليبة كلمة سلمان يصبر كر قال تعالى أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون فأخذ أنه مستاهل الرحمة قال تعالى ومستاهل جنتنا ضيهنا ويبسر كفنا ضيهنا الريد وقال تعالى حدك أولا ويرين رضانا كلمة سلمان أجري صبره برا أم تقوص بيج الناقدة دو قرآن وسنة دا فقال تعالى مش صابرهم بك وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال مسلمانا دنيا دار ابتلاء دنيا جبلانا ما نبي خذ تعالى ما ترى الفحسيخة قال لي مسلمانا خذ تعالى عند آياتك كذا بيجاء أما والفحسيخ فكري وابي وإيمان بما آني أما والفحسين ناخن تم مصيبته بلا سر وضنين ناوي ورنا حتى يميز الخبيث من الطيب حتى يميز الخبيث من الطيب حتى معدني إنسانا بيلي ببي إنساني مؤمن وإنساني صابر وإنساني إيمان ضعيف كيف يجهب بيلي ببي قال لي مسلمانا دنيا جي فحسية رحات الدنيا يتنى مصيبته بلا كي قشكي ورنا في خذ تعالى عبادي وحقشكي شحال فرخي قال لي مسلمانا أمير سر آياتك بساكن خذ تعالى عند قرآن عظيم ضمرض بيجيه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات خذ تعالى مرض قرآني عظيم ولنبلونكم أما والفحسيخن هناك برتشيبون هناك ترس هناك كيماي ميلدا هناك كيجا إنسانا البردلي ويشرينا أما جواب بستنين أجلي ويكامل بكن وهناك جبلا مصيبت دمال دا دچاندني دا زراعة دا حتش دا مصيبت بلا أما واتيدا الفحسيخن في إيماني وبنيرن قال لي مسلمان كون جد بيجن كان ردي فعلي وجيه ابني وإنسان بيجي قال لي مسلمانا بس إنسان يدمي غفلته هقال قلت شوف مصيبته بلا سرت راهاتم بفكر انه مصيبة بلاي مسترهنا إيه ديان انه خذ تعالى جملتك حزك بلاش رد الشيني برافا إيمانا فيقينا جمع هذا نقو هاشا خذينا كريقو مصيبتك وبلا سنة كده هاد يا رب مبتاد شكر هاشا اعتراض حكمي خذ تعالى من قال مسلمانا تنبي تعبد خذ تعالى خذ شلتات كي تنقل بي يا رب تشرى المواندكية تفرضها كفر دم بني وياك خذ تعالى مصيبتك وبلا سنة شنو بني قال بي يا رب مبتاد شكر واستغفر الله العظيم بدل تكلمك بيجي تأجر بسني تكلمك بيجي خذ تعالى تتقى حركة لمسلمان حديث هذا پیغمبر عليه الصلاة والسلام دي بلاك مصيبتك وسر عبدك ده كي راضي وخذ تعالى ويراضي بك
كي قحر يقول يا رب متى تقول يا خويا تعالى جبلي بقحري أجر جيرتنا خير جيرتنا خذ تعالى جبل بقحري قال لي مسلمان قلت بيه روك يجينك لسان قبرك كل خد دقريا قل بيخمر الصحابي برا بشون أو بيخمر الناس ناكي عليه الصلاة والسلام نديا بيخمر عليه الصلاة والسلام قم يا امرأة اصبري ولك الجنة صبرك صار مصيبتي خواه صار بأجر في مصيبة صبرك خواه تعالى كذبت اشتاتني صبرك صار وأجر تدي بيخمر ناس كر قل جا من هذا ومرة ما بيجاك كذا ومرة نكذباتها قل بيخمر شو عليه الصلاة والسلام صحابي قل ويشترى تنظم وفاكية ويترى بكلمة النبي صبرك وأجر حبستين وفاكية قل محمد عليه الصلاة والسلام وحبيبي خذ تعالى ورسولي خذ تعالى ترى صبرك دي أجر بستني قل بيرا أو جنكا بعد قل أنبياء وصدماء صار شو البيخمر بقاري عليه الصلاة والسلام يا رسول الله قصري من عافك من نظام ودي وأذا صبرك ما قل شوف بيخمر عليه الصلاة والسلام دي ويا رسول الله قصري من عافك من ترى ورقة وشاكر بيخمر قل إنما الصبر من صدمة الأولى كي جاء إنسان بيلي به أول خبري مصيبة إنسان رتي إنسان وجه إيماني تبيلي به قال لي مسلمان تلفونك ولا خبرك قالت إنه فلان بلا سرطانات فلان مصيبة بو فلان تشتغل تبو وجه إيماني تبيلي به قال لي مسلمان قاتل بي يا رب مبدأ تشكري لقات الشكري خد كده بي يا ربي بلا مستر تنحرى وأمزاله قلت بلاش دشي معنا فيكوني مجي عافية قال لي مسلمان خذ پیغمبر عليه الصلاة والسلام ده حديث يضاد بيجي ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة بالغ خبيدا إيهاني إيمان حقيقة كتدل إيمان بآخرته آنين بيغمبر عليه الصلاة والسلام آنين بقيامته آنين مؤمن أو إيمان بوير آنين وإيمان فعم كرناه لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله وخذ تعالى الإنسان مؤمن نفحساخه نفسي وذا نصاغي جرى بشينه مالي وذا كماي بيده خسارة كبيده ولدي وذا كذبي وجهي بستنه حتى يلقى الله وما عليه خطيئة وقت هجر راضي بو إنسان مؤمن خذ تعالى فاسيت اشتغل الفحساخ بهابوني بمال زاس قرد ولا نصغيك جورا شان ولا زارك ويش داس قرد خذت خازت وري حزي خذت تعالى قنيتا تنبل وتجعب لك وحدك بلاجي تشني بهات حزي والريح حسب بحذر من جنتك شرا لأنه بنيت الدنيا إكشان مصيبته بلاش ترى انت صبرك إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب خذي الصبر بحساب وجنتك كما قال لي مسلمان بيخبر عليه الصلاة والسلام ده بيشير عجبا لأمر المؤمن تزام بقرينا أمر المؤمن مؤمن الإيمان بآخرته آني ظانن شو معنى صبره عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير أمر المؤمن كجير خيرا هاجر بتلاقيه وصبر كجير خيرا هاجر كيف خشاكه وتزا كيف خش بالصبر كي وتزا جير خيرا قال لي مسلمانا وليس ذلك إلا لمؤمن فاش مؤمن را خيرا كل جيرا كيف خشاك هات كيف خش شكر كش خذ تعالى را أجر زيادة مشكلة هاجر مصيبتك وبلايا صبر كر تزا جير خيرا أجر زيادة مشكلة حر هي لدج مؤمن را خيرا قال لي مسلمانا قو خيرك وره رنديا كوره شكريت كي خدا تعالى را خير جيرا يزمش تبي مصيبته وبلاها صبر كر خير جيرا يزمش بو قال لي مسلمان قو اگر امزان من چه معنى صبره خدا تعالى بپیغمبر خرجوا عليه الصلاة والسلام دو قرآن جور 15 خطران را قال لي مسلمانان قو اصبر صبرك يا حبيبي من واصبر صبرك يا حبيبي من حيجده خطران بحبيبي محمد عليه الصلاة والسلام بيقول صبرك واصبر على ما أصابك شترت دهات صبرك كسبنا حبيبي محمد عليه الصلاة والسلام مصيبته بلا سرطانات انتزا صبرك مع أنه أو
أشرف الخلق محمد عليه الصلاة والسلام، سيد الأولين والآخرين محمد عليه الصلاة والسلام، مصيبة بلا قش كسابات ظلم وزور ليبو لي خستن جمالي ويدر خستن جباجاري ويدر خستن زاري ويتشو كده مرن كركاوي واتشتا قش كسابر كالبيخبر عليه الصلاة والسلام، مع أنه حبيبي خده تعالى حبيبي خده تعالى نفق بلا ومصيبات سابقا كان قال لي مسلمان ابني ما مزعيف قال لي مسلمان بيجاك مال كبرت يا عمدي يا رب ما بتشكرين ترى لأنه سقنتي دي إيماني مضى خلل دي إيماني مضى قال لي مسلمان هاجر أقول إيمان ساغلم به والصبر كي والله يزانو يقول تجمع خده تعالى هي تبي أبو سلمة رضي الله عنه الصحابي الجليل تبي هذا جنب بيرخوا وبيغمبر عليه الصلاة والسلام هيرو حديث يكبود بمرة بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيرخوا رد بيشه قلت شكو بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيغمبر عليه الصلاة والسلام تيجي مصيبتك وبلاء سر أي يكدهات شخص يكدهات ذا داعي بيجي خده تعالى مصيبتي وبلاء وسلم خفف دكي أجر دنيكي وجيرا جي خير يازمش تبه وجيرا تبه عمرك يجي خير تدنيكي قلت شيا بأم سلمة رقود تبي في خنبر عليه الصلاة والسلام قول ما من عبد يصاب من مصيبة أي عبد مصيبتك بلاك سرطها فيقول تبي جي إن لله وإنا إليه راجعون يا رب تدى تبر أمر أمرتي أم عبدتنا تجد اسمتنا إن لله وإنا إليه راجعون اللهم آجرني في مصيبتي اللهم آجرني في مصيبتي يا رب مصيبتي سرمدواتي تجمر أجرك صبرك مدي يا ربي وأخلف لي خيرا منها تشني وجه تشتكي خير لي مدي هذا صبرك مدي أجر مدي وتجي أجرك تشتكي شني فيك خير لي مدي يا ربي إلا بيغمبر عليه الصلاة والسلام إلا آجره الله في مصيبته قال تعالى وأجر بيده سر صبري وصبر كي سر مصيبتي وتشتكي شي خير اللي تجي بيده قال لي مسلمانة ديوتي أم سلمة بحي سبيس فتراك شو أبو سلمة مر وين رابو فات عاكر اللهم آجرني في مصيبتي آجرني في مصيبتي ومصيبتي سر مضاعاتي يا ربي المرة أجرت فيك أجرك المرة يازمشكي قال يا حمر قال يا حمر إنا لله وإنا إليه راجعون خذ تعالى ضامن خذ تعالى بر يا ربي وأدلي وخذ يجدبيزم يا ربي ديكي خير لي مذي جاء أبو سلمة شهدن بعد فترة قوات فتعة خذ تعالى أمنا بيخنبر يا عليه الصلاة والسلام بيخنبر شو أوجن كخاص أم سلمة خاص ديا مؤمن ومؤمن شو خاص كي خاص بيخنبر عليه الصلاة والسلام بعد ما دعاكر خذ تعالى يجي أبو سلمة شيتر دايك فأي إنسانك مصيبتك وبلاء سردهات وزفاقو برابو مالبو زاربون ذا دعي بيخنبر عليه الصلاة والسلام بيجي اللهم آجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها شو جيت شيتر جيب بمدي يا ربي تزاري برت بركي يا ربي شكو اشترى بركي ديك جيت شيتر مدي يا رب العالمين مالي من شو يا ربي تباركي رزقك دريج مرة بشني يا ربي واخلف لي خيرا منها واخلف لي خيرا منها جيت شيتر جيب مدي قال لي مسلمان ذا يقين ياخذ تعالى مرض بيجي الخازج وبشر الصابرين آيات وبشر الصابرين مزجين ياخذ بصبريده خذي صبريبه امير مسريبه بلاد بيشن خذي صبريبه امير مسريبه وبشر الصابرين مزجين خذي صبريده خذ تعالى بيجي كي جانا او يقول شو مصيبته بلا صرضات إنا لله وإنا إليه راجعون يا رب تدا تبر أي إنسان بيخبر عليه الصلاة والسلام بيجي إذا مات ولد العبد وعبدك من خذ تعالى بيجي عبدك من جزارك يخمر خذ تعالى ملائكي خرد بيجي قبضتم ولد عبدي
والرحى عبد من كره عبد من والرحى وجهي كشان الرحى كره وجهي كشان دي ملائكة نعم يا رب تبي أري يا رب فيقول قبضتم ثمرة فؤاده وكذب وجهي ستاند كره رحى وجهي كشان وكذب وجهي ستاند تبي أري يا رب تبي عبد من شكو يا ملائكتي شكو توجه وكذب وجهي ستاند تبي فيقول حمدك واسترجع يا رب الحمد لله شكوشتا تدع وتبر إنا لله وإنا إليه راجعون أم قشكي إيه خذ التعارض خذ التعارض أود دو أود بيت قواني قلت يا ربي قو ما دام عبدي من وليد رجال قو ابن له بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد ما لك جيرا جنات ظل ولكن نبي ومال بيت الحمد فجزاء صبري فجزاء صبري مصيبتي وجبر صردهاتي وصبر كر جزائي وانه مالك جيرا جنات ظلي قال لي مسلمان يصبر كر قال تعالى اولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمه واولئك هم المهتدون فاخذ انه مستاهل رحمه قال تعالى ومستاهل جنتنا ضي هنا ويبصر كفنا فإيانا ري وخذ تعالى حزك أو نضوير رمضان قال لي مسلمان أجري صبري برا أم تقوس بيج الناقدة دو قرآن وسنة دا فخذ تعالى مش صابرهم بك وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال مسلمانا دنيا دار ابتلاء دنيا جبلانا معنا في خذ تعالى ما ترى الفحسيخ قال مسلمانا خذ تعالى عند آياتك كذب بجاء أما والفحسيخ فكري وابي وإيمان بما آني أما والفحسين ناخن تم مصيبته بلا سر وضنين ناوي ورنا حتى يميز الخبيث من الطيب حتى يميز الخبيث من الطيب حتى معدني إنسانا بيلي ببي إنساني مؤمن وإنساني صابر وإنساني إيمان ضعيف كيف يجهب بيلي ببي قال لي مسلمانا دنيا جي فحسيه رحاتي الدنيا يتنا مصيبته بلا كيشكي ورنا في خذ تعالى عبادي وحقيشكي شحال فرخي قال لي مسلمان أمير السر آياتك بساكن خذ تعالى ذو قرآن عظيم ذو مرض بشيء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات خذ تعالى مرض قرآني عظيم ولنبلونكم أما والفحسيخن هناك برتشيبون هناك ترس هناك كيماي ميلدا هناك كي جا إنسانا البردلي ويشرينا أما جواب بستنين أجلي ويكامل بكن وهناك جي بلا مصيبت دمال دا دچاندني دا زراعت دا حتش دا مصيبت بلا أما واتي دا الفحسيخ في إيماني و بنيرن قال لي مسلمان كامو جد بيجن كان ردي فعلي وشي ابني وإنسان دا بيجي قال لي مسلمان بس إنسان يدومي دا غفلته هاگر قلت شو بس مصيبته بلا سرت راهاتم بفكر انه مصيبة بلاش بلاي مسترهنا ايد ديان انه خذت تعالى جملتك حالتك بلاش يراد الشيني برافا ايمانا فا يقينا الجمع هذا نقو هاشا خذينا كديكو مصيبتك وبلا سر كده هاد يا رب مبتاج شكر هاشا اعتراض حكمي خذت تعالى قال لي مسلمانا تنبي تعبده تعبدي خذ تعالى خذ شلتات كيت النقل بيا ربي تشرى المواندكية تفرضها كفر دم بني وياك خذ تعالى مصيبتك وبلا سرد شنين بني قلبي يا ربي مبتات شكر واستغفر الله العظيم بدل تكلمك بيجي تأجر بستني
تكلمة كيد بيجي خذ تعالى تتقى حركة لمسلمان حديث هذا بيغمبر عليه الصلاة والسلام دي بلاك مصيبتك وسر عبدك دهات كي راضي وخذ تعالى ويراضي بك كي قحرك ويا رب انت تجيب خذ تعالى جبلي بقحرك أجر جيرتنا خير جيرتنا خذ تعالى جبلي بقحرك لمسلمان قلت بيه روك يجينك لسان قبرك كل خذ دقيقة قلت بيغمبر الصحابي برا بشون أو بيغمبر الناس عليه الصلاة والسلام ندية بيغمبر عليه الصلاة والسلام قم يا امرأة اصبري ولك الجنة صبرك سر مصيبتي أخوان سر بأجر في مصيبة صبرك أخوان تعالى كذبت اشتاتني صبرك سر وأجر تذي بيغمبر ناس كر قل جاء من هذا ومرة ما بيجاك كذا ومرة نكذباتها قل بيغمبر شو عليه الصلاة والسلام صحابي قل ويشترى تنظم فاكية ويترى بكلمة ربي صبرك وأجر حبسين وفاكية قفا محمد عليه الصلاة والسلام وحبيبي أخوة تعالى ورسولي أخوة تعالى ترى صبرك دي أجر بالسنين قبيرا أو جنكا بعد يقول أنبياء وصدما سار شو البيغمبر بقاري عليه الصلاة والسلام يا رسول الله قصري من عافك من نظام ودي وأذا صبر كمان قلت شو بيغمبر عليه الصلاة والسلام دي ويا رسول الله قصري من عافك من ترى ورقة وشاكر بيغمبر قل إنما الصبر من صدمة الأولى كي جاء الإنسان بين البيت أول خبر مصيبة تجي إنسان رتي إنسان وجه إيماني تبين البيت قال لي مسلمان تلفونك ولا خبرك قالته إنه فلان بلا سرطانات فلان مصيبة أبو فلان تشتغل تابو وجه إيماني تبين البيت قال لي مسلمان قاتل بي يا رب مبدأ شكري لقات الشكري خد كده بي يا ربي بلا مستر تنحرى وأمزانه قلت بلاش دشي معنا فيكوني مجي عافر قال لي مسلمان خذ بيغمبر عليه الصلاة والسلام ده حديث يرد بيجي ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة بالغ بيدا يعني إيمان حقيقة كتدل إيمان بآخرته آني بيغمبر عليه الصلاة والسلام آني بقيامته آني مؤمن أو إيمان بوير آني وإيمان فعم كرناه لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله وقال تعالى الإنسان مؤمن فحساخه نفسي وذا نصاغي جرى بشينه مالي وذا كماي بيده خسارة كبيده ولدي وذا كذب وجهه بستنه حتى يلقى الله وما عليه خطيئة وقت هكذا راضي بو إنسان مؤمن قال تعالى فاسيت اشتغل الفحساخ بهابوني بمال جاز قرد ولا نصغيك جورا شان ولا زارك يوجد جاز قرد خذت خازت وري حزي خذت تعالى قنيت تنبل وتجعبدك وحدك بلاجي هاتشني بهات حزي وري حسب بحسب جنتك شرى لأنه بريت الدنيا يكشان مصيبته بلاش ترى هذا صبر كم إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب خذي الصبر بحساب والجنة كما قال لي مسلمان بيغمبر عليه الصلاة والسلام ده بيشير عجبا لأمر المؤمن تزام بقريون أمر المؤمن مؤمن جي مؤمن الإيمان بآخرته آني ظانت شو معنى صبره عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير أمر المؤمن كجير خيرا هاجر قتلقه وصبر كجير خيرا هاجر كيف خشاكه وتزا كيف خش بصبر كي وتزا جير خيرا قال لي مسلمانا وليس ذلك إلا لمؤمن فاش مؤمن را خيرا كجير كيف خشاك هات كيف خش شكر كش خذ تعالى را أجر زيادة مشكلة هاجر قو مصيبتك وبلايا صبر كر تزا جير خيرا أجر زيادة مشكلة حر هي لدج مؤمن را خيرا قال لي مسلمانا قو خيرك وره رنديك وره شكريت كي خذ تعالى را خير جيرا يزمشت به مصيبته وبلاها صبر كر خير جيرا يزمشت به قال لي مسلمان قو هاجر أمزان من كم معنى صبره خذ تعالى ببيغمبره فرقوا عليه الصلاة والسلام دو قرآن جور 15 خطران را قال لي مسلمانا قو اصبر صبرك يا حبيبي من واصبر صبرك يا حبيبي من حيجده خطران بحبيبي محمد عليه الصلاة والسلام بيرقوا صبرك
واصبر على ما أصابك شتر تدهات صبرك كسبنا حبيب محمد عليه الصلاة والسلام مصيبته بلا سردنات انتزا صبرك مع أنه أو أشرف الخلق محمد عليه الصلاة والسلام سيد الأولين والآخرين محمد عليه الصلاة والسلام مصيبته بلا قشك سردنات ظلم وزور ليبو لي خستن جمالي ويدر خستن جباجاري ويدر خستن زاري ويچو كده مرن كركوي واتشتا قشك صبر كر پیغمبر عليه الصلاة والسلام مع انه حبيب خدا تعالى حبيب خدا تعالى نفقس بلا ومصيبات سردا كان قال لي مسلمان ابني ما مزعيف قال لي مسلمان بيجا كمال كبرت يا عمدي يا رب ما بتشكري ترى لانه سكنتي دي ايماني مدى خلل دي ايماني مدى قال لي مسلمان هاجر اقول ايمان ساغلم به والصبر كي والله يزانو يقول تجم خدا تعالى به تبي ابو سلمة رضي الله عنه صحابيك جليل تبي هذا جنب بيراخوا وبيغمبر عليه الصلاة والسلام هيرو حديث يقول بمرة بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيراخوا رد بيشه قلت شكو بيغمبر عليه الصلاة والسلام قلت بيغمبر عليه الصلاة والسلام تبي مصيبتك وبلاء سر أي يكدهات شخص كدهات ذات بيجي خدا تعالى مصيبتي وبلاء وسلم خفف دكي أجر دنيكي وجيرا جي خير يازمش تبه وجيرا تبه عمرك يجي خير تدنيكي قلت شيا بأم سلمة رقود تبي بيغمبر عليه الصلاة والسلام قول ما من عبد يصاب من مصيبة أي عبد مصيبتك بلاك سردهات فيقول تبي جي إن لله وإنا إليه راجعون يا رب تدا تبر أمر أمرته أم عبدتنا تشهد اسمتنا إن لله وإنا إليه راجعون اللهم آجرني في مصيبتي اللهم آجرني في مصيبتي يا رب مصيبتي سرمدهاتي تجمر أجرك صبرك مدي يا ربي وأخلف لي خيرا منها تشيني وجه تشتكي خير لي مدي هذا الصبر كم أجر مدي وتجي أجرك تشتكي شيني فيك خير مدي يا ربي إلا بيغمبر عليه الصلاة والسلام إلا آجره الله في مصيبته قال تعالى وأجر بيده سر صبري وصبر كي سر مصيبتي وتشتكي شي خير لتجي بيده قال لي مسلمان ديوتي أم سلمة بحديثة بيس فتراك شو أبو سلمة مر وين رابو فدعاكر اللهم آجرني في مصيبتي آجرني في مصيبتي ومصيبتي سر مضاعاتي يا ربي المرة أجرت فيك أجرك إيش مرة يازمشكي قال يا حمر قال يا حمر إنا لله وإنا إليه راجعون خذ تعالى ضامن خذ تعالى بر يا ربي وأدلي وخذ يجدبيزم يا ربي ديك خير لي مدي جاء أبو سلمة تشهد بعد فترة كي قوات فتعة خذ تعالى أمر بيغمبر كان عليه الصلاة والسلام بيغمبر شو أوجن كخاص أم سلمة خاص ديا مؤمن ومؤمنان شو خاص كي خاص بيغمبر عليه الصلاة والسلام بعد ما دعاكر خذ تعالى يجي أبو سلمة تشهد دايك فأي إنسانك مصيبتك وبلاء سردهات وزفابو بربو مالبو زاربون ودعي بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيجي اللهم آجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها شو جيت ترجي بمدي يا ربي تزاري برت بركي يا ربي شكو اشترى بركي ديك جيت شاتر مدي يا رب العالمين مالي من شو يا ربي تبارك رزقك دريج من ربي شني يا ربي واخلف لي خيرا منها واخلف لي خيرا منها جيت شاتر جي مدي قال لي مسلمان ذا يقين يا خذ تعالى ما ربي يجي خاص وبشر الصابرين آيات وبشر الصابرين مزكين يا خذ بصبريده خذ صبريبه امير مسريبه بلاد بيشن خذ صبريبه امير مسريبه وبشر الصابرين مزكين يا خذ صبريده خذ تعالى بيجي كي جانا او يقول شو مصيبه بلا صبات إنا لله وإنا إليه راجعون يا رب تدا تبر أي إنسان بيغمبر عليه الصلاة والسلام دبي إذا مات ولد العبد
قو عبدك من خذ تعالى بيجي عبدك من قو زارك خمر خذ تعالى ملائكي خرد بيجي قبضتم ولد عبدي ورحي عبد من كل عبد من ورحي وجهك شان رحي كل وجهك شان دي ملائكة تبي نعم يا رب تبي أري يا رب فيقول قبضتم ثمرة فؤاده وكذب وجه ستاند كل وين رحي وجهك شان وكذب وجهي ستاند تبي أري يا رب تبي عبد من تشكو يا ملائكتي تشكو توجه وكذب وجهي ستاند تبي فيقول حمدك واسترجع قل يا رب الحمد لله شكوشتا تدع وتبر إنا لله وإنا إليه راجعون أمدشكي إيه خذ تعالى أود بيك قواني قلت يا ربي قل ما دام عبدي من وإذ جاء قل ابن له بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد ما لك جيرا جنة ذلك ولكن النبي ومال بيت الحمد فجزاء صبري فجزاء صبري مصيبتي وجبر صرضهاتي وصبر كر جزائي وأنه مالك جيرا جنة ظليبك كلام سلمان يصبر كر خذ تعالى أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون فخذ أنه مستاهل الرحمة خذ تعالى ومستاهل جنتنا ضيعنا ويبصر كفنا ضيعنا الريد وخذ تعالى حدك أولاد ويرين رضانا كلام سلمان أجلي صبري برا أم تقص بيج الناقدة دو قرآن وسنة دا فخذ تعالى مش صابرهم بك وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال مسلمانا دنيا دار ابتلاء دنيا جبلانا ما نبي خذ تعالى ما ترى الفحسيخ قال مسلمانا خذ تعالى عند آياتك كذا بيجاء أما والفحسيخ فكري وابي وإيمان بما آني أما والفحسين ناخن تم مصيبته بلا سروضانين ناوي ورنا حتى يميز الخبيث من الطيب حتى يميز الخبيث من الطيب حتى معدني إنسانا بيلي ببي إنساني مؤمن وإنساني صابر وإنساني إيمان ضعيف كيف يجهب بيلي ببي قال لي مسلمانا دنيا جي فحسيه رحات الدنيا يتنا مصيبته بلا كيشكي ورنا في خذ تعالى عبادي خيشكي حرف قال لي مسلمانا أمير سر آياتك بسكن خذ تعالى عند قرآن عظيم ضمرت بشيء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. خذ تعالى مرض قرآني عظيم بالله ولنبلونكم أما والفحسيخن هناك برتشيبون هناك ترس هناك كيماي ميلدا هناك كيجا إنسانا البردلي ويشرينا أما جواب بستنين أجلي ويكامل بكن وهناك جي بلا مصيبت دمال دا دشاندني دا زراعة دا حتى اشتا مصيبت بلا أما واتيدا الفحسيخن في إيماني وبنيرن قال لي مسلمان كون جد بيجن كان ردي فعلي وجيه بني وإنسان دا بيجي قال لي مسلمانا بس إنسان يدمي غفلته هاجر قلت شوف بس مصيبته بلا صارت راهاتم بفكر انه مصيبة بلاي مسترهنا ايه تديان انه خذ تعالى جملتك حالتك بلاش راد الشيني برافو ايمانا فيقينا جمع هذا نقو هاشا خذينا كديكو مصيبتك وبلا سريع كده هاد يا رب مبتاد شكر هاشا اعتراض حكمي خذ تعالى من قال مسلمانا تنبي تعبدي خذ تعالى خذ شلتك كي تنقل بيا ربي تشرى المواندكيه تفرضها كفر دم
بینی گو یک خود تعالی مصیبت و بلا سر دشینه بری قلبی یا ربی مبتاد شکر و استغفر الله العظیم. بدلی تکلمه که بیجی تا اجر بستنی، تكلمة كده بيجي خذ تعالى تتقى حركة لمسلمان. حديث هذا پیغمبر عليه الصلاة والسلام دي بلاك مصيبتك وسر عبدك دهات كي راضي وخذ تعالى ويراضي بك كي قحرك ويا رب متى تشكي خذ تعالى جبلي بقحرك أجر جيرتنا خير جيرتنا خذ تعالى جبلي بقحرك لمسلمان. قلت بيه روك يجنك لسان قبرك كل خذ دیگرا کو پیغمبر و صحابی برا بچون او پیغمبر این ناس که علیه الصلاة والسلام ندیه. پیغمبر علیه الصلاة والسلام قم يا امرأة اصبري ولك الجنة صبرك سر مصيبتي خواه سر في عجل في مصيبة صبرك خواه تعالى كذبت اشتاتني صبرك سر وعجل تده. پیغمبر ناس کرد قل جا من هذا ومرا ما بيجاك كذا ومرا نكذباتيه. قل پیغمبر شو عليه الصلاة والسلام صحابي قوي اشترى تنظم وفاكية ويترى بكلمة النبي صبرك وأجل حبستين وفاكية قفا محمد عليه الصلاة والسلام وحبيبي أخذ تعالى ورسولي أخذ تعالى ترى صبرك دي أجر بستني قبيرا أو جنكا بعد قوز أنبياء وصدما سار شو البيغمبر بقاري عليه الصلاة والسلام يا رسول الله قصري من عافك من نظام وتي وأذا صبرك ما قلت شو بيغمبر عليه الصلاة والسلام دي ويا رسول الله قسري من عافك مترى ورقه وشاكر بيغمبر قال انما الصبر من صدمه الاولى كي جاء انسان بين البي اول خبر مصيبه انسان رتي يسوى ايمان تبين البي قال لي مسلمان تلفونك ولا خبرك قالت انه فلان بلا سرطانات فلان مصيبه ابو فلان تشتغل ابو وجه ايمان تبين البي قال لي مسلمان قاتل بي يا رب مبدا تشكري لكات الشكري وحد بي يا ربي بلا مستر تنحرى وأمزاله قلت بلاش دشي معنا فيكوني مجي عافية قال لي مسلمان. خذ پیغمبر عليه الصلاة والسلام ده حديث رد بيجي ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة بالغ خبيرا إهاني إيمان حقيقة كتدل إيمان بآخرته آنين بپیغمبر عليه الصلاة والسلام آنين بقيامته آنين مؤمن أو إيمان بوير آنين وإيمان فعم كرناه لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله. وخذ تعالى الإنسان مؤمن فحساخه نفسي وذا نصاغي جرى بشينه مالي وذا كماي بيده خسارة كبيده ولدي وذا كذبي وجهي بستنه حتى يلقى الله وما عليه خطيئة. وقت هجر راضي بو إنسان مؤمن قال تعالى فاسيت اشتغل البحثي خس بهاموني بمال جاس قل ولا نصغيك جورا شان ولا زارك يوج جاس قل خذت خازت وري حزي خذت تعالى قنيت تنبل وتجعبدك وحدك بلاجي ادشني بهذا حزي والريح حسيب بحسب جنتك شرا لانه بريت الدنيا يكشان مصيبته بلاش ترى انت صبر كم انما يوفى الصابرون اجرهم بغير حساب. خدي صبر بحساب وجنتك هم قال مسلمان. پیغمبر عليه الصلاة والسلام ده بيشه عجبا لأمر المؤمن تزام بقرينا أمر المؤمن مؤمن دي مؤمن الإيمان بآخرته آني ظالن شو معنى صبره ظالن شو معنى صبره عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير. أمر المؤمن كجيرا خيرا هقال قلت الله وصبر كجيرا خيرا هاجر كيف خشاكو وتزا كيف خش بالصبر كي وتزا جيرا خيرا. قال لي مسلمانا وليس ذلك الا لمؤمن فاش مؤمن را خيرا كجيرا كيف خشاك هات كيف خش شكر كش خذ تعالى را اجر زياده مشكله هاجر مصيبتك وبلايا صبر كر تزا جيرا خيرا اجر زياده مشكله حر هي لدج مؤمن را خيرا. قال لي مسلمان قو خيرك وره رنديك وره الشكريت كي خذ تعالى را خير جيرا يزمش تبي مصيبته وبلاها صبر كر خير جيرا يزمش تبي. قال لي مسلمان قو هاجر امزان من شم معنى صبره خذ تعالى ببيغمبره فرقوا عليه الصلاة والسلام
دو قرآن جور 15 خطران را قال مسلمانا قو اصبر صبرك يا حبيبي من واصبر صبرك يا حبيبي من حيجده خطران بحبيبي محمد عليه الصلاة والسلام بيقول صبرك واصبر على ما أصابك شتلت دهات صبرك كسبنا حبيبي محمد عليه الصلاة والسلام مصيبته بلا سردنات انتزا صبرك مع أنه أو أشرف الخلق محمد عليه الصلاة والسلام سيد الأولين والآخرين محمد عليه الصلاة والسلام مصيبته بلا قشك سردنات ظلم وزور ليبو لي خستن جمالي ويدر خستن جباجاري ويدر خستن زاري ويتشو كده مرن كركاوي واتشتا قشك صبر كالبيخبر عليه الصلاة والسلام مع أنه حبيبي خذي تعالى حبيبي خذي تعالى نفوق بلا ومصيبات سردك قال لي مسلمان ابني ما مزعيف قال لي مسلمان بيجاك ما الكبر كلام دي يا رب ما بتشكرين شرات لأنه سكنتي دي إيماني مضى خلل دي إيماني مضى قال لي مسلمان هاجر أقول إيمان ساغلم به والصبر كي والله يزانو يقول شجم خذي تعالى به تبي أبو سلمة رضي الله عنه الصحابي جليل نبي هذا جنب بيرافا قو بيغمبر عليه الصلاة والسلام هيرو حديث يكبوت بمرة بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيرافا رد بيشي قو شكو بيغمبر عليه الصلاة والسلام قو بيغمبر عليه الصلاة والسلام تبيجي مصيبتك وبلاء سر أي يكدهات شخص يكدهات ذات عي بيجي خذي تعالى مصيبتي وبلاء وسلم خفف دكي أجر دنيكي جيرا جي خير يازمش تبه وجيرا تبه عمرك يجي خير تدنيكي قوتشيك بأم سلمة راقود تبي بيغمبر عليه الصلاة والسلام قول ما من عبد يصاب من مصيبة أي عبد مصيبتك بلاك سردها فيقول تبي جي إن لله وإنا إليه راجعون يا رب تدا تبر أمرتي أم عبدتنا تجي اسمتنا إن لله وإنا إليه راجعون اللهم آجرني في مصيبتي اللهم آجرني في مصيبتي يا رب مصيبتي سرمدواتي تجمر أجرك صبرك مدي يا ربي وأخلف لي خيرا منها تشيني وجه تشتكي خير لي مدي هذا الصبر كم أجر مدي وتجي أجرك تشتكي شيني فيك خير لي مدي يا ربي إلا بيغمبر عليه الصلاة والسلام إلا آجره الله في مصيبته قال تعالى وأجر بيده سر صبري وصبر كي سر مصيبتي وتشتكي شي خير اللي تجي بيده قال لي مسلمانا ديوتي أم سلمة بحديث بيس فتراك شو أبو سلمة مر وين أبو فات عاكر اللهم آجرني في مصيبتي آجرني في مصيبتي ومصيبتي سر مضاعاتي يا ربي المرة أجر فيك أجرك المرة يازمشكي قال يا حمر قال يا حمر إنا لله وإنا إليه راجعون خذ تعالى ضامن خذ تعالى بر يا ربي وأدلي وخذ يجدبيزم يا ربي ديك خير لي مدي جاء أبو سلمة شهدن بعد فترة قوات فتعة خذ تعالى أمر بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيغمبر شو أوجن كخاص أم سلمة خاص ديا مؤمن ومؤمنان شو خاص كي خاص بيغمبر عليه الصلاة والسلام بعد ما دعاكر خذ تعالى يجي أبو سلمة شيتر دايك فأي إنسانك مصيبتك بلا سردهات وزفاقو برابو مالبو زاربون ذاتعي بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيجي اللهم آجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها شو جيت شيتر بمدي يا ربي تزاري برت بركي يا ربي شكو اشترى بركي ديك جيت شيتر مدي يا رب العالمين مالي من شو يا ربي تباركي رزقك دريج من ربي شني يا ربي واخلف لي خيرا منها واخلف لي خيرا منها جيت شيتر مدي قال لي مسلمان ذا يقين ياخذ تعالى ما ربي يجي الخازج وبشر الصابرين آيات وبشر الصابرين مزكين ياخذ بصبريده خذي صبريبه امير مسريبه بلا بيشن خذي صبريبه امير مسريبه وبشر الصابرين مزكين خذي صبريده خذ تعالى بيجي
كي جانا أو يقول شو مصيبة بلا صرضات إنا لله وإنا إليه راجعون. يا رب تدا تبر أي إنسان في خبر عليه الصلاة والسلام دبي إذا مات ولد العبد وعبدك من خذ تعالى بيجي عبدك من جزارك يخمر خذ تعالى ملائكي خرد بيجي قبضتم ولد عبدي ورحي عبد من كل عبد من ورحي وجهي كشان رحي كل وجهي كشان دي ملائكة نعم يا رب دبي أري يا رب فيقول قبضتم ثمرة فؤاده وكذب وجهي ستاند كل وين رحي وجهي كشان وكذب وجهي ستاند دبي أري يا رب دبي عبد من تشكو يا ملائكتي تشكو توجه وكذب وجهي ستاند دبي فيقول حمدك واسترجع يا رب الحمد لله شكوشتا تدا وتبر إنا لله وإنا إليه راجعون أم قشكي إيه خذ التعارن أود به قواني قلت يا ربي قو ما دام عبدي من وليد جاء قو ابن له بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد ما لك جيرا جنات ذلك ولكن النبي ومال بيت الحمد فجزاء صبري فجزاء صبري مصيبتي وجبر صرضاتي وصبر كل جزائي انه مالك جيرا جنات ظليبه كلام سلمان يصبر كل قال تعالى اولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمه واولئك هم المهتدون فاخذ انه مستاهل الرحمه قال تعالى ومستاهل جنتنا ضي هنا ويبصر كفنا فإيانا ري وخذ تعالى حدك أولاد وين رضانا كلام سلمان أجري صبره برا أم تقص بيج الناقدة دو قرآن وسنة دا فخذ تعالى مش صابرهم بك وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال مسلمانا دنيا دار ابتلاء دنيا جبلانا معنا بيخذ تعالى ما ترى الفحسيخ قال مسلمانا قال تعالى عند آياتك كذا بيجاء أما والفحسين فكري وابي وإيمان بما آني أما والفحسين ناخن تم مصيبته بلا سروضانين ناوي ورنا حتى يميز الخبيث من الطيب حتى يميز الخبيث من الطيب حتى معدني إنسانا بيلي ببي إنساني مؤمن وإنساني صابر وإنساني إيمان ضعيف كيف بيجهب بيلي ببي قال لي مسلمانا دنيا جي فحسيه رحاتي الدنيا يتنا مصيبته بلا كيشكي ورنا في خذ تعالى عبادي وحكيش حرف الخير قال لي مسلمانا أمير السر آياتك بساكن خذ تعالى عند قرآن عظيم ضمرت بشيء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. خذ تعالى مرض قرآني عظيم ولنبلونكم أما والفحسيخن هناك برتشيبون هناك ترس هناك كيماي ميلدا هناك كي جا إنسانا البرد اللي ويشرينا أما جواب بستنن أجلي ويكامل بكن وهناك جي بلا مصيبت دمال دا دشاندني دا دزراعات دا حدش دا مصيبت بلا أما واتي دا الفحسيخ في إيماني وبنيرن كلام سلمان كون جد بيجن كون ردي فعلي واتي ابني وإنسان دا بيجي قال لي مسلمانا بس إنسان يدوم يتغفلته هاجر قلت شوف مصيبته بلا صارت هاتم بفكر انه مصيبة بلاي مسترهنا ايه ديان انه خذ تعالى جملتك حزتك بلاش يرد الشيني برافا ايمانا فا يقينا جمع هذا
نگو هاشا خدای نکری گو مصیبت کو بلا سر یکی داد یا رب مبتد شکر هاشا اعتراض حکم خدای تعالی قال مسلمانا تنبي تعبد خدای تعالی خدای چدت که تنقل بیا ربی تشرا المواندکیه تفرضا كفر دم بني وياك خدای تعالی مصیبتك وبلا سر دشنه بني قلبي يا ربي مبتد شكر واستغفر الله العظيم بدل تكلمك بيجي تأجر بسني تكلمك بيجي خدای تعالی تتقى حركة لمسلمان حديث هذا پیغمبر عليه الصلاة والسلام دي بلا مصيبتك وسر عبدك دهار كي راضي خدای تعالى ويراضي بك كي قحرك ويا رب مبتد شكر خدای تعالى جبلي بقحرك أجر جيرتنا خير جيرتنا خدای تعالى جبلي بقحرك لمسلمان قلت بيه روكي جناك لسان قبرك كل خد ديجريا قلت پیغمبر والصحابي برا بشون او پیغمبر الناس ناكي عليه الصلاة والسلام نديا پیغمبر عليه الصلاة والسلام قم يا امرأة اصبري ولك الجنة صبرك سر مصيبتي خواه سر في مصيبة صبرك خواه تعالى كذبت اشتاتني صبرك سر وعجر تده پیغمبر ناس ناكر قل جاء من هذا ومرة ما بيجاك كذا ومرة نكذباتها قل پیغمبر شو عليه الصلاة والسلام صحابيا ويش ترى تنظم وفاكية ويترى بكلمة النبي صبرك وأجر حبستين وفاكية قفا محمد عليه الصلاة والسلام وحبيبي خدای تعالى ورسوله خدای تعالى ترى صبرك دي أجر بستني قل بيرا أو جنكا بعد قوست أنبياء وصدما سر شو البيغمبر بقري عليه الصلاة والسلام يا رسول الله قصري من عافك من نظامتي وأذا صبرك ما قل شو بيغمبر عليه الصلاة والسلام دي ويا رسول الله قصري من عافك من ترى ورقة وشركة بيغمبر قل إنما الصبر من صدمة الأولى كي جاء الإنسان بيلي به أول خبر مصيبة إنسان رتي إنسان وجه إيماني تبيلي به قال لي مسلمان تلفونك ولا خبرك يالته إنه فلان بلا سرطانات فلان مصيبة بو فلان تشتغل تبو وجه إيماني تبيلي به قال لي مسلمان قاتل بي يا رب مبتدأ شكري لقات الشكري خد كده بي يا ربي بلا مستر تنحرى وأمزاله قلت بلاش دشي معنا في كوني مجي عافية قال لي مسلمان خدا پیغمبر عليه الصلاة والسلام ده حديث هذا بيجي ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة بالغ خبيرا إهاني إيمان حقيقة كتدل إيمان بآخرته آني بيغمبر عليه الصلاة والسلام آني بقيامته آني مؤمن أو إيمان بوير آني وإيمان فعم كرناه لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله وخذ تعالى الإنسان مؤمن نفحساخه نفسي وذا نصاغيجي ربي شنه مالي وذا كماي بيده خسارة كبيده ولدي وذا كذبي وجهي بستنه حتى يلقى الله وما عليه خطيئة وقت هجر راضي بو إنسان مؤمن خذ تعالى فاسيت اشتغل البحثي خس بهابوني بمال جاز قد ولا نصغيك شكرا شان ولا زارك ويش جاز قد خذت وري حزي خذ تعالى قنيتا تنبل وتجعبني وحدك بلاجي هذا بهات حزي والري حسيب بحسب جنتك شرا لأنه بنيت الدنيا إكشان مصيبته بلاش ترى هذا صبرك إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب خدي صبرك بحساب وجنتك كما قال لي مسلمان بيغمبر عليه الصلاة والسلام ده بيشين عجبا لأمر المؤمن تزام بقرينا أمر المؤمن مؤمن دي مؤمن الإيمان بآخرته آني ظانت شو معنى صبره عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير أمر المؤمن كجيرا خيرا هقال قلت الله وصبر كجيرا كيف خاش بصبر كي وتزا جيرا خيرا قال لي مسلمانا وليس ذلك إلا لمؤمن فاش مؤمن را خيرا كل جيرا كيف خاشك هات كيف خاش شكر كش خذ تعالى را أجر زيادة مشكلة هقال قل مصيبتك وبلايا صبر كر تزا جيرا خيرا أجر زيادة مشكلة حر هي لدج مؤمن را خيرا قال لي مسلمان قل خيرك وره رنديك وره الشكريت كي خذ تعالى را
خير جيرا يزمش تبي مصيبة وبلاهات صبر كر خير جيرا يزمش بقال لي مسلمان قاعد أمزان من كم معنى صبره خدي تعالى ببيغمبره فرقوا عليه الصلاة والسلام دو قرآن جور بانزا خطران رقال لي مسلمان قو اصبر صبرك يا حبيبي من واصبر صبرك يا حبيبي من حيجده خطران بحبيبي محمد عليه الصلاة والسلام بيقول صبرك واصبر على ما أصابك شتلت دهات صبرك كسبنا حبيبي محمد عليه الصلاة والسلام مصيبة بلا سردنات انتزا صبرك مع أنه أو أشرف الخلق محمد عليه الصلاة والسلام سيد الأولين والآخرين محمد عليه الصلاة والسلام مصيبة بلا قش كسابات ظلم وزور ليبو لي خستن جمالي ويدر خستن جباجاري ويدر خستن زاري ويتشو كده مرن كركاوي واتشتا قش كسابر كالبيخبر عليه الصلاة والسلام مع أنه حبيبي أخوة تعالى حبيبي أخوة تعالى نفقس بلا ومصيبات سابقا كان قال لي مسلمان ابني ما مزعيف قال لي مسلمان بيجاك ما الكبر كلام دي يا رب ما بتشكرين ترى لأنه سكنتي دي إيماني مدى خلل دي إيماني مدى قال لي مسلمان هاجر أقول إيمان الساغلام به والصبر كي والله يزانو يقول تجمع خذ تعالى به تبي أبو سلمة رضي الله عنه الصحابي جليل تبي هذا جنب بيرافا قو بيغمبر عليه الصلاة والسلام هيرو حديث يقول بمرة بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيرافا رد بيشه قلت شكو بيغمبر عليه الصلاة والسلام قلت بيغمبر عليه الصلاة والسلام تبي مصيبتك وبلاء سر أي يكدهات شخص كدهات ودعي بيجي خذ تعالى مصيبتي وبلاء وسلم خفف دكي أجر دنيكي وجيرا جي خير يازمش تبه وجيرا تبه عمرك يجي خير تبدنيكي قلت شيا بأم سلمة رقود تبي بيغمبر عليه الصلاة والسلام قول ما من عبد يصاب من مصيبة أي عبد مصيبتك بلاك سردها فيقول تبي جي إن لله وإنا إليه راجعون يا رب تدى تبر أمر أمرتي أم عبدتنا تشهد اسمتنا إن لله وإنا إليه راجعون اللهم آجرني في مصيبتي اللهم آجرني في مصيبتي يا رب مصيبتي سرمدواتي تجمر أجرك صبرك بدي يا ربي وأخلف لي خيرا منها تشني وجه تشتكي خير لي بدي هذا صبرك بدي أجر مدي وتجي أجرك تشتكي شني فيك خير مدي يا ربي إلا بيغمبر عليه الصلاة والسلام إلا آجره الله في مصيبته وتعالى وأجر بيده سر صبري وصبرك سر مصيبتي وتشتكي شي خير اللي تجي بيده قال لي مسلمانا ديوتي أم سلمة بحديث أبيس فتراك شو أبو سلمة مر وين رابو فات دعاكر اللهم آجرني في مصيبتي آجرني في مصيبتي ومصيبتي سر مضاعاتي يا ربي المرة أجر فيك أجرك المرة يازمشكي قال يا حمر قال يا حمر إنا لله وإنا إليه راجعون خذ تعالى ضامن خذ تعالى بر يا ربي وأدلي وخذ يجدبيزم يا ربي ديكي خير لي مذي جاء أبو سلمة تشهد بعد فترة قوات فتعة خذ تعالى أمر بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيغمبر شو أوجن خاص أم سلمة خاص ديا مؤمن ومؤمنان شو خاص كي خاص بيغمبر عليه الصلاة والسلام بعد ما دعاكر خذ تعالى يجي أبو سلمة شيتر دايك فأي إنسانك مصيبتك بلا سردهات وزفاقو برابو مالبو زاربون ودعي بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيجي اللهم آجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها شو جيت شيتر بمدي يا ربي تزاري برت بركي يا ربي شكو اشترى بركي ديك جيت شيتر مدي يا رب العالمين مالي من شو يا ربي تباركي رزقك دريج من ربي شني يا ربي واخلف لي خيرا منها واخلف لي خيرا منها جيت شيتر مدي قال لي مسلمان ذا يقين ياخذ تعالى مرض بيجي الخازج وبشر الصابرين آيات وبشر الصابرين مزكين ياخذ بصبريده
خدي سبريبة أمير مسريبة بلاد بيشن خدي سبريبة أمير مسريبة وبشر الصابرين مسكين خدي سبريبة خدي تعالى بيجي كي جانا أو يقول شو مصيبة بلا صردات إنا لله وإنا إليه راجعون يا رب تدا تبر أي إنسان في خبر عليه الصلاة والسلام بيجي إذا مات ولد العبد وعبدك من خذ تعالى بيجي عبدك من جزارك يخمر خذ تعالى ملائكي خرد بيجي قبضتم ولد عبدي ورح عبد من كره عبد من ورح وجهي كشان رح كره وجهي كشان دي ملائكة نعم يا رب تبي أري يا رب فيقول قبضتم ثمرة فؤاده وكذب وجهي ستاند كره رح وجهي كشان وكذب وجهي ستاند تبي أري يا رب تبي عبد من تشقوا يا ملائكتي تشقوا توجه وكذب وجهي ستاند تبي فيقول حمدك واسترجع يا رب الحمد لله شكرت تدا وتبر إنا لله وإنا إليه راجعون أنجشكي إيه خذ تعالى أود به قواني قلت يا ربي قو ما دام عبدي من وليد رجال وابن له بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد ما لك جيرا جنة ظليكن وليكن النبي ومال بيت الحمد فجزاء الصبري فجزاء صبري مصيبتي وجبر صردهاتي وصبر كر جزائي انه مالك جيرا جنات ظلي بكلم سلمان يصبر كر خذ تعالى اولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمه واولئك هم المهتدون فاخذ انه مستاهل رحمه خذ تعالى ومستاهل جنتنا ضاي هنا ويبصر كفنا ضاي هنا ري وخذ تعالى حدك او نذوي رمضان كلم سلمان اجري صبري برا ام تشقص بيج الناقده دو قران وسنه دا فخذ تعالى مش صابرهم بك وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال مسلمانا دنيا دار ابتلاء دنيا جبلانا معنا في خذ تعالى ما ترى الفحسيخ قال مسلمانا خذ تعالى عند آياتك كذا بيجاء أما والفحسين فكري وابي وإيمان بما آني أما والفحسين ناخن تم مصيبته بلا سروضانين ناوي ورنا حتى يميز الخبيث من الطيب حتى يميز الخبيث من الطيب حتى معدني إنسانا بيلي ببي إنساني مؤمن وإنساني صابر وإنساني إيمان ضعيف كيف بيجها بيلي ببي قال لي مسلمانا دنيا جي فحسيه رحاتي الدنيا يتنا مصيبته بلا كيشكي ورنا في خذ تعالى عبادي حقيش حرف الخير قال لي مسلمانا أمير سر آياتك بساكن خذ تعالى عند قرآن عظيم ضمرض بشيء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. خذ تعالى مرض قرآني عظيم ولنبلونكم أما والفحسيخن هناك برتشيبون هناك ترس هناك كيماي ميلدا هناك كي جا إنسانا البردلي ويشرينا أما جواب بستنن أجلي كامل بكن وهناك جبلا مصيبت دمال دا دچاندني دا زراعت دا حتش دا مصيبت بلا أما واتي دا الفحسيخ في إيماني و بنيرن قال لي مسلمان كون جد بيجن كون ردي فعلي وشي ابني وإنسان بيجي قال لي مسلمان بس إنسان يدمي غفلته هاجر قلت شوف بس مصيبته بلا صارت انا هاتم بفكر انه مصيبه بلاش بلاي مسترهنا
إيه ديان إنه خذ تعالى جملتك حزتك بلاش يرد الشيني برافا إيمانا فيقينا جمع هذا نقو هاشا خذينا كريكو مصيبتك وبلا سنة كده هاد يا رب مبتاد شكر هاشا اعتراض حكمي خذ تعالى من قال مسلمانا تنبي تعبده خذ تعالى خذ شدت كيت النقل بيا رب تشرى المواندكية تفرضها كفر دم بنقول ياك خذ تعالى مصيبتك وبلا سنة شنو بني قلبي يا ربي مبتاد شكر واستغفر الله العظيم بدل تكلمك بيجي تأجر بالسنين تكلمك بيجي خذ تعالى تتقى حركة لمسلمان حديث هذا پیغمبر عليه الصلاة والسلام دي بلا مصيبتك وسر عبدك دهار كي راضي وخذ تعالى ويراضي بك كي قحرك ويا رب مبتاد شكر خذ تعالى جبلي بقحرك أجر جيرتنا خير جيرتنا خذ تعالى جوال تبقى حركة للمسلمان قلت بيه روك يجيناك لسان قبرك كل خد دقريا قلت بيخمبر الصحابي برا بشون أو بيخمبر الناس ناكي عليه الصلاة والسلام نديا بيخمبر عليه الصلاة والسلام قم يا امرأة اصبري ولك الجنة صبرك سر مصيبتي خواه سر في أجر في مصيبة صبرك خذ تعالى كذبت اشتاتني صبرك سر وأجر تدي بيخمر ناس كر قل جاء من هذا ومرة ما بيجاك كذا ومرة نكذباتها قل بيخمر شو عليه الصلاة والسلام صحابي قل ويشترى تنظم وفاكية ويترى بكلمة ربي صبرك وأجر حبسين وفاكية قل محمد عليه الصلاة والسلام وحبيبي خذ تعالى ورسولي خذ تعالى ترى صبرك دي أجر بالسنين قل بيرا أو جنكا بعد قلت أنبياء وصدمة سار شو البيغمبر بقري عليه الصلاة والسلام يا رسول الله قصري من عافك من الزموتي وأذا صبر كمان قلت شو بيغمبر عليه الصلاة والسلام دي ويا رسول الله قصري من عافك من ترى ورقة وشركة بيغمبر قل إنما الصبر من صدمة الأولى كي جاء الإنسان بيلي به أول خبر مصيبة إنسان رتي إنسان وجه إيماني تبيلي به قال لي مسلمان تلفونك ولا خبرك يا إنه فلان بلا سرطانات فلان مصيبة بو فلان تشتغل تابو وجه إيماني تبيلي به قال لي مسلمان قاتل بي يا رب مبتاد شكري لقات الشكري خد كده بي يا ربي بلا مستر تنحرى وأمزانه قلت بلاش دشي معنا فيكوني مجي عافظ قال لي مسلمان خذ بيغمبر عليه الصلاة والسلام ده حديث يرد بيجي ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة بالغ خبيرا إهاني إيمان حقيقة كتدل إيمان بآخرته آني بيغمبر عليه الصلاة والسلام آني بقيامته آني مؤمن أو إيمان بوير آني وإيمان فعم كرناه لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله وخذ تعالى الإنسان مؤمن فحساخه نفسي وذا نصاغي جرى بشينه مالي وذا كماي بيده خسارة كبيده ولدي وذا كذب وجهه بالسنة حتى يلقى الله وما عليه خطيئة وقت هجر راضي بو إنسان مؤمن خذ تعالى فاسيت اشتغل الفحساخ بهابوني بمال جاز قد ولا نصغيك شكرا شان ولا زارك يوج ناس قد خذت وري حزي خذت تعالى قنيت تنبل وتجعبدك وحدك بلاجي هاتشني بهات حزي والريح حسب بحسب جنتك ترى لأنه بنيت الدنيا إكشان مصيبته بلاش ترى هذا صبرك إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب خذي صبرك بحساب وجنتك هم قال لي مسلمان بيغمبر عليه الصلاة والسلام دبيشين عجبا لأمر المؤمن تزام بقرينا أمر المؤمن مؤمن كي مؤمن الإيمان بآخرته آني ظانن شو معنى صبره عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير أمر المؤمن كجيرا خيرا هاجر قتلناكو وصبر كجيرا خيرا هاجر كيف خشاكو واتزا كيف خش بالصبر كي واتزا جيرا خيرا قال لي مسلمانا وليس ذلك إلا لمؤمن فاش مؤمن را خيرا كل جيرا كيف خشاك هات كيف خش شكر كش خذ تعالى الله أجر زيادة مشكلة هاجر قو مصيبتك وبلايا صبر كر
تزا جيرا خيرا أجر جيرا يزمش حر هي لداش مؤمن را خيرا قال لي مسلمان قو خيرا كوري رنديا كوري الشكريت كي خدا تعالى را خير جيرا يزمش تبي مصيبة وبلاهات صبر كر خير جيرا يزمش تبي قال لي مسلمان قو هاجر أمزان من كم معنى صبره خدا تعالى ببيخنبره فرقوا عليه الصلاة والسلام دو قرآن جور 15 خطران را قال لي مسلمانا قو اصبر صبرك يا حبيبي من واصبر صبرك يا حبيبي من حيجدا خطران بحبيبي محمد عليه الصلاة والسلام في رقو صبرك واصبر على ما أصابك شتر تدهات صبرك كسبنا حبيبي محمد عليه الصلاة والسلام مصيبة بلا سردنات انتزا صبرك مع أنه أو أشرف الخلق محمد عليه الصلاة والسلام سيد الأولين والآخرين محمد عليه الصلاة والسلام مصيبة بلا قش كسابات ظلم وزور ليبو لي خستن جمالي ويدار خستن جباجاري ويدار خستن زاري ويتشو كده مرن كركاوي فاتشتا قش كسابر كالبيخبر عليه الصلاة والسلام مع أنه حبيبي خده تعالى حبيبي يا خدي تعالى نفقس بلا ومصيبات سبا كان قال لي مسلمان ابني ما مزعيف قال لي مسلمان بيجاك ما كبرت يا عمدي يا رب ما بتشكري ترى لانه سكنتي دي ايماني مدى خلل دي ايماني مدى قال لي مسلمان هاجر اقول ايمان ساغلم به والصبر كي والله يزانو يقول تجم خدي تعالى تبي ابو سلمة رضي الله عنه الصحابيك جليل دبيات جم بيرخوا وبيغمبر عليه الصلاة والسلام هيرو حديث يكبود بمرة بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيرخوا رد بيشه قلت شكو بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيغمبر عليه الصلاة والسلام دي مصيبتك وبلاء سر أي يكدهات شخص كدهات ذات بيجي خذ تعالى مصيبتي وبلاء وسلم خفف دكي أجر دنيكي وجيرا جي خير يازمش تبه وجيرا تبه عمرك يجي خير تدنيكي قلت شيا بأم سلمة رقود تبي بيغمبر عليه الصلاة والسلام قول ما من عبد يصاب من مصيبة أي عبد مصيبتك بلاك سرطها فيقول تبي جي إن لله وإنا إليه راجعون يا رب تدا تبر أمرتي أم عبدتنا تجد اسمتها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم آجرني في مصيبتي اللهم آجرني في مصيبتي يا رب مصيبتي سرمدهاتي تجمر أجرك صبرك مدي يا ربي وأخلف لي خيرا منها تشني وجه تشتكي خير لي مني هذا الصبر كبتي أجر مدي وتجي أجرك تشتكي شني فيك خير مدي يا ربي إلا بيغمبر عليه الصلاة والسلام إلا آجره الله في مصيبته فتعالى وأجر بيده سر صبري وصبر كي سر مصيبتي وتشتكي جي خير لتجي بيده قال لي مسلمانا ديوتي أم سلمة بحديث بيس فتراك شو أبو سلمة مر وين رابو فات دعاكر اللهم آجرني في مصيبتي آجرني في مصيبتي ومصيبتي سر مضاهاتي يا ربي المرة أجر فيك أجرك المرة يزمشكي قال حمر قال حمر إنا لله وإنا إليه راجعون خذ تعالى ضامن خذ تعالى بر يا ربي قادلي وخذ يجدبيزم يا ربي ديك خير لي مني جاء أبو سلمة تشهد بعد فترة قوات فتعة خذ تعالى أمر في خنبر يخوكر عليه الصلاة والسلام في خنبر شو أوجن كخاص أم سلمة خاص ديا مؤمن ومؤمنان شو خاص كي خاص بيغمبر عليه الصلاة والسلام بعد ما دعاكر خذ تعالى يجي أبو سلمة شيطر دايك فأي إنسانك مصيبتك بلا سردهات وزفاقو بربو مالبو زاربون ذي بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيجي اللهم آجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها شو جيت شيطر بمدي يا ربي تزاري برت بركي يا ربي شكو اشترى بركي ديك جيت شيطر مدي يا رب العالمين مالي من شو يا ربي تباركي رزقك دريج من ربي شني يا ربي
واخلف لي خيرا منها واخلف لي خيرا منها. جيت يا ترجمة دي قال لي مسلمان ذا يقين ياخذ تعالى مرض بيجي الخازج وبشر الصابرين. آيات وبشر الصابرين مزجين ياخذ بصبريده خدي صبريبه امير مسريبه بينات بيشن خدي صبريبه امير مسريبه وبشر الصابرين مزجين ياخذ صبريده خدي تعالى بيجي كي جانا او يقول شو مصيبه بلا صدات إنا لله وإنا إليه راجعون. يا رب تدا تبر أي إنسان في خبر عليه الصلاة والسلام نبي إذا مات ولد العبد وعبدك من خذ تعالى بيجي عبدك من جزارك يخمر خذ تعالى ملائكي خرد بيجي قبضتم ولد عبدي ورحي عبد من كل عبد من ورحي وجهك شان رحي كل وجهك شان دي ملائكة نعم يا رب دي أري يا رب فيقول قبضتم ثمرة فؤاده وكذب وجه ستاند كل رحي وجهك شان وكذب وجه ستاند دي أري يا رب دي عبد من شكو يا ملائكتي شكو توجه وكذب وجه ستاند دي فيقول حمدك واسترجع يا رب الحمد لله شكوشتا تدا وتبر إنا لله وإنا إليه راجعون. عندش كي إيه خذ تعالى أود بيت واني قلت يا ربي قل ما دام عبدي من وليد رجال وابن له بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد ما لك جيرا جنة ذلك وليك النبي ومال بيت الحمد فجزاء صبري فجزاء صبري مصيبتي وجبر صردهاتي وصبر كر جزائي انه مالك جيرا جنة ضليبك لمسلمان يصبر كر خذ تعالى اولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة واولئك هم المهتدون. فاخذ انه مستاهل الرحمة خذ تعالى ومستاهل جنتنا ضيع هنا ويبصر كفنا ضيعنا الريح وخذ تعالى حدك أولاد وين رضانا كلام سلمان أجري صبره برا أم شقص بيج الناقدة دو قرآن وسنة دا فخذ تعالى مش صابرهم بك وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال مسلمانا دنيا دار ابتلاء دنيا جبلانا معنا في خذ تعالى ما ترى الفحسيخة قال مسلمانا خذ تعالى عند آياتك كذا بيجاء أما والفحسين فكري وابي وإيمان بما آني أما والفحسين ناخن تم مصيبته بلا سر وضنين ناوي ورنا حتى يميز الخبيث من الطيب حتى يميز الخبيث من الطيب حتى معدني إنسانا بيلي ببي إنساني مؤمن وإنساني صابر وإنساني إيمان ضعيف كيف بيجها بيلي ببي قال لي مسلمانا دنيا جي فحسيه رحاتي الدنيا يتنا مصيبته بلا كيشكي ورنا في خذ تعالى العبادة وحكيش حافر خيكلم مسلمان أمير سر آياتك بساكن خذ تعالى دو قرآن عظيم ضمرض بشيء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. خذ تعالى مرض قرآني عظيم ولنبلونكم أما والفحسيخن هناك برتشيبون هناك ترس هناك كيماي ميلدا هناك كي جا إنسانان بردلي ويشرينا أما جواب بستنن أجلي كامل بكن وهناك جي بلا مصيبت دمال دا دچاندني دا زراعت دا حتش دا مصيبت بلا أما واتي دا الفحسيخ في إيماني و بنيرن قال لي مسلمان كون جد بيجن
كان ردي فعلي وجيه ابني وإنسان دبيجي قال لي مسلمان بس إنسان يدوم غفلته هاجر قلت شوف بس مصيبته بلا صارت هذا هاتم بفكر إنه مصيبة بلاي مسترهنا إيه ديان إنه خذت تعالج ملتك حزك بلاش يرد الشيني برافو إيمانا ويقينا جمع هذا نقو هاشا خذينا كريقو مصيبتك وبلا سريع كده هاد يا رب مبتاد شكر هاشا اعتراض حكمي خذ تعالى من قال مسلمانا تنيفي تعبد خذ تعالى خذ شلتات كيت النقل بيا رب تشرى المواندكية تفرضها كفر دم بني وياك خذ تعالى مصيبتك وبلا سرد شنيه بني قلبي يا ربي مبتاد شكر واستغفر الله العظيم بدل تكلمك بيجي تأجر بستني تكلمك بيجي خذ تعالى تتقى حرق قال مسلمان حديث هذا پیغمبر عليه الصلاة والسلام دي بلا مصيبتك وسر عبدك ده كي راضي وخذ تعالى ويراضي بك كي قحرق ويا رب مبتاد شكر خذ تعالى جبلي بقحرق أجر جيرتنا خير جيرتنا خذ تعالى جوال تبقى حرق قال مسلمان قلت بيه روك يجينك لسان قبرك كل خد دقريا قل بيخمبر الصحابي برا بشون أو بيخمبر الناس عليه الصلاة والسلام نديا بيخمبر عليه الصلاة والسلام قل يا امرأة اصبري ولك الجنة صبرك سر مصيبتي اخوان سر بأجر في مصيبة صبرك خذ تعالى كذبت اشتاتني صبرك سر وأجر تدي بيخمبر ناس كده قل جاء من هذا ومرة ما بيجاك كذا ومرة نكذباتها قل بيخمبر شو عليه الصلاة والسلام صحابي قل ويش ترى تنظم وفاكية ويترى بكلمة النبي صبرك وأجر حبستين وفاكية قل محمد عليه الصلاة والسلام وحبيبي خذ تعالى ورسولي خذ تعالى ترى صبرك دي أجر بستني قل بيرا أو جنكا بعد قل أنبياء وصدمة صار شو البيخمبر بقاري عليه الصلاة والسلام يا رسول الله قصري من عافك من نظامتي وأذا صبر كما قلت شو بيخمبر عليه الصلاة والسلام دي ويا رسول الله قصري من عافك من ترى ورقة وشركة بيخمبر قل إنما الصبر من صدمة الأولى كي جاء الإنسان بيلي به أول خبر مصيبة إنسان رتي إنسان وجه إيماني تبيلي به قال لي مسلمان تلفونك ولا خبرك قالته إنه فلان بلا سرطانات فلان مصيبة أبوه فلان تشتغل تابو وجه إيماني تبيني دبي قال لي مسلمان قاتل بي يا رب مبتاد شكري لقات الشكري وحد كده بي يا ربي بلا مستر تنحرى وأمزاله قلت بلاش دشي معنا بيكوني مجي عافي قال لي مسلمان خذ بيخمبر عليه الصلاة والسلام ده حديث يرد بيجي ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة بالغ حبيدا إيهاني إيمان حقيقة كتدل إيمان بآخرته آني بيخبر عليه الصلاة والسلام آني بقيامته آني مؤمن أو إيمان بوير آني وإيمان فعم كرناه لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله وخذ تعالى الإنسان مؤمن نفحساخه نفسي وذا نصاغي جرى بشينه مالي وذا كماي بيده خسارة كبيده ولدي وذا كذب وجهه بالسنة حتى يلقى الله وما عليه خطيئة وقت هجر رازبو إنسان مؤمن فتعرف وسيت اشتغل البحثي خس بهابوني بمال جاس قرد ولا نصغيك شغل شان ولا زارك وش جاس قرد خذت خوزت وري حزي خذت تعالى قنيت تنبل وتجعبني وحدك بلاجي هاتشني بهات حزي والريح حسب بحسب جنتك شرا لأنه بنيت الدنيا يكشان مصيبته بلاش ترى انت صبرك إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب خذي الصبر بحساب وجنتك ابن كلمة مسلمان بيخبر عليه الصلاة والسلام ده بيشير عجبا لأمر المؤمن تزام بقرينا أمر المؤمن مؤمن كي مؤمن الإيمان بآخرته آني ظانن شو معنى صبره ظانن شو معنى صبره عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير أمر المؤمن كجير خيرا هاجر متناقه وصبر كجير خيرا هاجر كيف خشاكه
واتزا كيف خاش بالصبر كي واتزا جيرا خيرا قال لي مسلمانا وليس ذلك إلا لمؤمن فاش مؤمن را خيرا كل جيرا كيف خاشك هات كيف خاش شكر كش خدا تعالى را أجر زيادة مشكلة هاگر قو مصيبتك وبلايا صبر كر تزا جيرا خيرا أجر زيادة مشكلة حر هي لداش مؤمن را خيرا قال لي مسلمان قو خيرا كوري رنديا كوري الشكريت كي خدا تعالى را خير جيرا يزمش تبه مصيبته وبلاها صبر كر خير جيرا يزمش تبه قال لي مسلمان قو هاگر امزان من چم معنى صبره خدا تعالى ببيغمبره فرقوا عليه الصلاة والسلام دو قرآن جور 15 خطران را قال لي مسلمان قو اصبر صبرك يا حبيبي من واصبر صبرك يا حبيبي من حيجده خطران بحبيبي محمد عليه الصلاة والسلام بيقول صبرك واصبر على ما أصابك شتر تدهات صبرك كسبنا حبيبي محمد عليه الصلاة والسلام مصيبة بلا سرطانات انتزا صبرك مع أنه أو أشرف الخلق محمد عليه الصلاة والسلام سيد الأولين والآخرين محمد عليه الصلاة والسلام مصيبة بلا قش سرطانات ظلم وزور ليبو لي خستن جمالي ويدر خستن جباجاري ويدر خستن زاري ويتشو كده مرن كركاوي فاتشتاق قشكي صبر كر پیغمبر عليه الصلاة والسلام مع انه حبيبي خدا تعالى حبيبي خدا تعالى نفقس بلا ومصيبات صبر كان قال لي مسلمان ابني ما مزعيف قال لي مسلمان بيجاك مال كبر كلام دي يا رب ما بتشكرين ترى لانه سكنتي دي إيماني مضاه خلل دي إيماني مضاه قال لي مسلمان هاگر اكو إيمان ساغلم به والصبر كي والله يزانو يقول شجم قدر تعالى به تبي أبو سلمة رضي الله عنه الصحابي جليل تبي هذا جم بيرافا كو بيغمبر عليه الصلاة والسلام هيرو حديث يقول بمرة بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيرا فرد بيشه قلت شكو بيغمبر عليه الصلاة والسلام قلت بيغمبر عليه الصلاة والسلام تيجي مصيبتك وبلاء سر أي دهات شخص دهات فدعي بيجي خدا تعالى مصيبتي وبلاء وسر خفف دكي أجر دنيكي وجيرا جي خير يازمش تبه وجيرا تبه عمرك يجي خير تبدنيكي قلت شيك بأم سلمة رقود تبي بيغمبر عليه الصلاة والسلام يقول ما من عبد يصاب من مصيبة أي عبد مصيبتك بلاك سردها فيقول تبي جاي إن لله وإنا إليه راجعون يا رب تدى تبر أمر أمرته أم عبدتنا تشك اسمتها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم آجرني في مصيبتي اللهم آجرني في مصيبتي يا رب مصيبتي سرمدهاتي تجمر أجرك صبرك مدي يا ربي وأخلف لي خيرا منها تشيني وجه تشتكي خير لي مني هذا صبرك بتي أجر مدي وتجي أجرك تشتكي شيني فيك خير لي مدي يا ربي إلا پیغمبر عليه الصلاة والسلام إلا آجره الله في مصيبته تعالى وأجر بيده سر صبري وصبر كي سر مصيبتي وتشتكي شي خير اللي تجي بيده قال لي مسلمانا ديوتي أم سلمة بحديث أبيس فتراك شو أبو سلمة مر وين أبو فات دعاكر اللهم آجرني في مصيبتي آجرني في مصيبتي ومصيبتي سر مضاهاتي يا ربي المرة أجر فيك أجرك المرة يازمشكي قال يا حمر قال يا حمر إنا لله وإنا إليه راجعون خذ تعالى دامن خذ تعالى بر يا ربي وأدلي وخذ يجدبيزم يا ربي ديكي خير لي مني جاء أبو سلمة تشهد بعد فترة كي قوات فتح خذ تعالى أمر پیغمبر خاكر عليه الصلاة والسلام پیغمبر شو أوجن كا خاص أم سلمة خاص ديا مؤمن ومؤمنان شو خاص كي خاص پیغمبر عليه الصلاة والسلام بعد ما دعاكر خذ تعالى يجي أبو سلمة شيتر دايك فأي إنسانك مصيبتك بلا سردهات وزفاقو بربو مالبو زاربون
دعي پیغمبر عليه الصلاة والسلام بجنبي اللهم آجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها. جوزي تشترجي بمدي يا ربي تزاري برت بركي يا ربي شكو اشترى بركي ديك جي تشتر مدي يا رب العالمين مالي من شو يا ربي تباركي رزقك دريج من ربي شني يا ربي واخلف لي خيرا منها واخلف لي خيرا منها. جي تشترجي مدي قال لي مسلمان ذا يقين يا خذ تعالى ما ربي يجي الخازج وبشر الصابرين آيات وبشر الصابرين مزجين يا خذ بصبريده خدي سبريبة أمير مسريبة بلاد بيشن خدي سبريبة أمير مسريبة وبشر الصابرين مزجين خدي سبريبة خدي تعالى بيجي كي جانا أو يقول شو مصيبة بلا صدات إنا لله وإنا إليه راجعون. يا رب تدا تبر أي إنسان في خبر عليه الصلاة والسلام بيجي إذا مات ولد العبد وعبدك من خذ تعالى بيجي عبدك من جزارك يخمر خذ تعالى ملائكي خرد بيجي قبضتم ولد عبدي ورحي عبد من كل عبد من ورحي وجهي كشان رحي كل وجهي كشان دي ملائكة نعم يا رب تبي أري يا رب فيقول قبضتم ثمرة فؤاده وكذب وجهي ستاند كل رحي وجهي كشان وكذب وجهي جيستان دبي أري يا رب دبي عبد من شكو يا ملائكتي شكو توجه وكذب وجهي جيستان دبي فيقول حمدك واسترجع يا رب الحمد لله شكو اشتا تدا وتبر إنا لله وإنا إليه راجعون. أم قشكي إيه خذ تعالى أود به هو قلت يا ربي وما دام عبدي من وليد رجال وابن له بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد ما لك جيرا جنة ذا وليكن نبي وما بيت الحمد فجزاء الصبر فجزاء صبري مصيبتي وجبر صرطهاتي وصبر كر جزائي أنه ما لك جيرا جنة ذا قال مسلمان يصبر كر قال تعالى أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. فخذي أنه مستاهل رحمة قال تعالى ومستاهل جنتنا ضيهنا ويبصر كفنا ضيهنا ري وقال تعالى حدك أولاد وين رضانا قال مسلمان أجري صبري برا أم شقص بيج الناقدة دو قرآن وسنة دا فقال تعالى مش صابرهم بك وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال مسلمانا دنيا دار ابتلاء دنيا جبلانا معنا في خد تعالى ما ترى الفحسيخة قال لي مسلمانا خد تعالى عند آياتك كذا بيجاء أما والفحسيخ فكري وابي وإيمان بما آني أما والفحسين ناخن تم مصيبته بلا سر وضنين ناوي ورنا حتى يميز الخبيث من الطيب حتى يميز الخبيث من الطيب حتى معدني إنسانا بيلي ببي إنساني مؤمن وإنساني صابر وإنساني إيمان ضعيف كيف بيجهب بيلي قال لي مسلمانا دنيا جي فحسية رحتي الدنيا يتنا مصيبته بلا كي قشكي ورنا في خد تعالى العبادة وحقشكي شحال فرخي قال لي مسلمانا أمير سر آياتك بساكن خد تعالى عند قرآن عظيم ضمرض بيجيه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. خذ تعالى مرض قرآني عظيم بالله. ولنبلونكم أما والفحسيخن هناك برتشيبون هناك ترس هناك كيماي ميلدا هناك كي جا إنسانا البردلي ويشرينا
اما جواب بستنين اجلي ويكمل بكن وهناك جي بلا مصيبت دمال داد چاندني داد زراعت دا حدش دا مصيبت وبلا اما وقتی داد فحسيخم في ايماني و بنيرن قال لي مسلمان كون جد بيجن كان ردي فعلي وجيه ابني وإنسان بيجي قال لي مسلمان بس إنسان يدوم يتغفلته هاجر قلت شوف بس مصيبته وبلا صارت هذا هاتم بفكر انه مصيبة بلاش بلاي مسترهنا ايه ديان انه خذيت تعالج ملتك حزدك بلاش يرد الشيني برافا ايمانا فا يقينا جمع هذا نقو هاشا خذينا كديكو مصيبتك وبلا سريع كده هاد يا رب مبتاد شكر هاشا اعتراض حكمي خذيت تعالج قال لي مسلمانا تنيفي تعبده تعبدي خذ تعالني خذيج شدت كيت النقل بيا ربي تشرى المواندكيه تفرضا كفر دم بيني وياك خذ تعالى مصيبتك وبلا سرد شنو بني قلبي يا ربي ممتاز شكر واستغفر الله العظيم بدل تكلمك بيجي تاجر بستني تكلمك بيجي خذ تعالى تتقى حرق لي مسلمان حديث هذا پیغمبر عليه الصلاه والسلام دي بلا مصيبتك وسر عبدك دهار كي راضي وخذ تعالى ويراضي بك كي قحري يقول يا رب انت شكل خذ تعالى جبلي بقحري اجر جيرتنا خير جيرتنا خذ تعالى جبلي بقحري قال لي مسلمان قلت بيه روك يجينك لسان قبرك كل خذ دقريا قل بيخمبر الصحابي برا بشون او بيخمبر الناس عليه الصلاه والسلام نديه بيخبر عليه الصلاة والسلام قم يا امرأة اصبري ولك الجنة صبرك صر مصيبتي اخوان صر بأجر في مصيبة صبرك خذ تعالى كذبت اشتاتني صبرك صر وأجر تدي بيخبر ناس كر قل جاء من هذا ومرة ما بيجاك كذا ومرة نكذبتها قل بيخبر شو عليه الصلاة والسلام صحابي قل ويشترى تنظم وفاكية ويترى بكلمة صبرك وأجر حبستين وفكية قفا محمد عليه الصلاة والسلام وحبيبي خذ تعالى ورسولي خذ تعالى طلب صبرك دي أجر بستني قبيرا أو جنكا بعد قوست أنبياء وصدما سار شو البيخمبر بقاري عليه الصلاة والسلام يا رسول الله قصري من عافك من نظام وتي وأذا صبرك ما قلت شو بيخمبر عليه الصلاة والسلام دي ويا رسول الله قصري من عافك من ترى ورقة وشوكر بيخمبر قل إنما الصبر من صدمة الأولى كي جاء الإنسان بيلي به أول خبر مصيبته إنسان رتي إنسان وجه إيمانه تبيلي به قال لي مسلمان تلفونك ولا خبرك قالته إنه فلان بلا سرطانات فلان مصيبة بو فلان تشتغل تبو وجه إيمانه تبيلي به قال لي مسلمان قاتل بي يا رب مبتدأ شكري لقات الشكري وحد كده بي يا ربي بلاش بلا مستر تنحرى وأمزانه قلت بلاش دشي معنا فيكوني مجي عافية قال لي مسلمان خذ پیغمبر عليه الصلاة والسلام ده حديث رد بيجي ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة بالي خبيرا إيهاني إيمان حقيقة كتدل إيمان بآخرته آني بپیغمبر عليه الصلاة والسلام آني بقيامته آني مؤمن أو إيمان بوير آني وإيمان فعم كرناه لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله وخذ تعالى الإنسان مؤمن فحساخه نفسي وذا نصاغي جرى بشينه مالي وذا كماي بيده خسارة كبيده ولدي وذا كذب وجهي بستنه حتى يلقى الله وما عليه خطيئة وقت هجر راضي بو إنسان مؤمن خذ تعالى فاسيت اشتغل الفحساخ بهابوني بمال جاس قد ولا نصغيك شورا شان ولا زارك ويش ناس قد خذت وري حزي خذت تعالى قنيت تنبل وتجعبني وحدك بلاجي تشني بهات حزي والريح حسب بحسب جنتك شرا لانه بنيت الدنيا يكشان مصيبته بلاش ترى انت صبرك انما يوفى الصابرون اجرهم بغير حساب خذي الصبر بحساب وجنتك كما قال لي مسلمان بيخبر عليه الصلاة والسلام ده بشيء عجبا لأمر المؤمن تزام بقرينا أمر المؤمن مؤمن دي مؤمن الإيمان بآخرته آني ظالن شو معنى صبره ظالن شو معنى صبره
عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير. أمر المؤمن كجيرا خيرا هاجر قلت الله يقو وصبر كجيرا خيرا هاجر كيف خشاكو واتزا كيف خش بالصبر كي واتزا جيرا خيرا. قال لي مسلمانا وليس ذلك إلا لمؤمن فاش مؤمن را خيرا كل جيرا كيف خشاك هاد كيف خش شكر كش خذ تعالى را أجر زيادة مشكلة هاجر قو مصيبتك وبلايا صبر كر تزا جيرا خيرا أجر زيادة مشكلة حر هي لداش مؤمن را خيرا. قال لي مسلمان قو خيرك وره رنديك وره الشكريت كي خذ تعالى را خير جيرا يزمش تبه مصيبته وبلاها صبر كر خير جيرا يزمش تبه. قال لي مسلمان قو هاجر أمزان من كم معنى صبره خذ تعالى ببيغمبره فرقوا عليه الصلاة والسلام دو قرآن جور 15 خطران را. قال لي مسلمان قو اصبر صبرك يا حبيبي من واصبر صبرك يا حبيبي من حيجده خطران بحبيبي محمد عليه الصلاة والسلام بيقول صبرك واصبر على ما أصابك شتلت دهات صبرك كسبنا حبيبي محمد عليه الصلاة والسلام مصيبته بلا سردنات انتزا صبرك مع أنه أو أشرف الخلق محمد عليه الصلاة والسلام سيد الأولين والآخرين محمد عليه الصلاة والسلام مصيبته بلا قش كسبات ظلم وزور ليبو لي خستن جمالي ويدر خستن جباجاري ويدر خستن زاري ويتشو كده مرن كركاوي فاتشتاق قش كسبر كالبيغمبر عليه الصلاة والسلام مع أنه حبيبي خذ تعالى حبيبي خذ تعالى نفقس بلا ومصيبات سابقا قال لي مسلمان ابني ما مزعيف قال لي مسلمان بيجاك مع الكبر كلام دي يا رب ما بتشكرين ترى لأنه السقنتي دي إيماني مضى خلل دي إيماني مضى قال لي مسلمان هاجر أقول إيمان الساغلام به والصبر كي والله يزانو يقول شجم خذ تعالى به تبي أبو سلمة رضي الله عنه الصحابي جليل تبي هذا جنب بيرافا وبيغمبر عليه الصلاة والسلام هيرو حديث يقول بمرة بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيرافا رد بيشه قلت شكو بيغمبر عليه الصلاة والسلام قلت بيغمبر عليه الصلاة والسلام تيجي مصيبتك وبلاء سر أي دهات شخص كدهات فدعي بيجي خذ تعالى مصيبتي وبلاي وسر خفك دكي أجر دنيكي وجيرا جي خير يازمش تبه وجيرا تبه أمرك يجي خير تبدنيكي قلت شيك بأم سلمة رقود تبي بيغمبر عليه الصلاة والسلام قول ما من عبد يصاب من مصيبة أي عبد مصيبتك بلاك سردها فيقول تبي جي إن لله وإنا إليه راجعون يا رب تدى تبر أمر أمرته أم عبدتنا تشك اسمتنا إن لله وإنا إليه راجعون اللهم آجرني في مصيبتي اللهم آجرني في مصيبتي يا رب مصيبتي سرمدهاتي تجمر أجرك صبرك مدي يا ربي وأخلف لي خيرا منها تشني وجه تشتكي خير لي مدي هذا الصبر كبتي أجر مدي وتجي أجرك تشتكي شني فيك خير لي مدي يا ربي إلا بيغمبر عليه الصلاة والسلام إلا آجره الله في مصيبته وتعالى وأجر بيده سر صبري وصبر كي سر مصيبتي وتشتكي شي خير اللي تجي بيده قال لي مسلمانا ديوتي أم سلمة بحديثة بيس فتراك شو أبو سلمة مر وين أبو فات دعاكر اللهم آجرني في مصيبتي آجرني في مصيبتي ومصيبتي سر مضاهاتي يا ربي المرة أجر فيك أجرك المرة يازمشكي قال يا حمر قال يا حمر إنا لله وإنا إليه راجعون خذ تعالى دامن خذ تعالى بر يا ربي وأدلي وخذ يجدبيزم يا ربي ديكي خير لي مدي جاء أبو سلمة تشهد بعد فترة كي قوات فتح خذ تعالى أمر بيغمبر يقول عليه الصلاة والسلام بيغمبر شو أوجن كخاص أم سلمة خاص ديا مؤمن ومؤمن عن شو خاص
كي خواست پیغمبر عليه الصلاة والسلام بعد ما دعا کر خود تعالى يكي ابو سلمة چهتر داي فأي إنسانك مصيبتك بلا سردهات وظيفة بو بربو مال بو زاربون ودعي پیغمبر عليه الصلاة والسلام بجنبي اللهم آجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها شو جي ترجي بمدي يا ربي تزاري برت بركي يا ربي شكو اشترى بركي ديك جي تشتر مدي يا رب العالمين مالي من شو يا ربي تبارك رزقك دريج من ربي شني يا ربي واخلف لي خيرا منها واخلف لي خيرا منها جي ترجي مدي قال لي مسلمان ذا يقين يا خذ تعالى ما ربي يجي خازج وبشر الصابرين آيات وبشر الصابرين مزكين يا خذ بصبريده خذ صبريبه امير مسريبه بيدار بيشن خذ صبريبه امير مسريبه وبشر الصابرين مزكين يا خذ صبريده خذ تعالى بيجي كي جانا او يقول شو مصيبته بلا صدات إنا لله وإنا إليه راجعون يا رب تدا تبر أي إنسان پیغمبر عليه الصلاة والسلام دبي إذا مات ولد العبد وعبدك من خذ تعالى بيجي عبدك من قزارك يخمر خذ تعالى ملائكي خرد بيجي قبضتم ولد عبدي ورحي عبد من كل عبد من ورحي وجهي كشان رحي كل وجهي كشان دي ملائكة نعم يا رب دبي أري يا رب فيقول قبضتم ثمرة فؤاده وكذب وجهي ستاند كل رحي وجهي كشان وكذب وجهي ستاند دبي أري يا رب دبي عبد من شكو يا ملائكتي شكو توجه وكذب وجهي ستاند دبي فيقول حمدك واسترجع يا رب الحمد لله شكوشتا تدا وتبر إنا لله وإنا إليه راجعون أمدشكي إيه خذ تعالى أود دو أود بيت قواني قلت يا ربي قو ما دام عبدي من وليد رجال قو ابن له بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد ما لك جيرا جنة ذلك وليك النبي ومال بيت الحمد فجزاء صبري فجزاء صبري مصيبتي وجبر صردهاتي وصبر كر جزائي انه مالك جيرا جنات ضلي بك مسلمان يصبر كر خذ تعالى اولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمه واولئك هم المهتدون فاخذ انه مستاهل رحمه خذ تعالى ومستاهل جنتنا ضاي هنا ويبصر كفنا فإيانا ري وخذ تعالى حدك أولاد وين رضانا كلمة مسلمانا أجري صبري برا أم تقص بيج الناقدة دو قرآن وسنة دا فخذ تعالى مش صابرهم بك وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال مسلمانا دنيا دار ابتلاء دنيا جبلانا معنا في خذ تعالى ما ترى الفحسيخة قال مسلمانا خذ تعالى عند آياتك كذا بيجاء أما والفحسين فكري وابي وإيمان بما آني أما والفحسين ناخن تم مصيبته بلا سر وضنين ناوي ورنا حتى يميز الخبيث من الطيب حتى يميز الخبيث من الطيب حتى معدني إنسانا بيلي ببي إنساني مؤمن وإنساني صابر وإنساني إيمان ضعيف قد بيجها بيلي ببي قال لي مسلمانا دنيا جي فحسيه رحاتي الدنيا يتنا مصيبته بلا كيشكي ورنا في خذ تعالى العبادة وحكيشكي شحال فرخي قال لي مسلمانا أمير سر آياتك بساكن خذ تعالى عند قرآن عظيم ضمرض بشيء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات خذ تعالى مرض قرآني عظيم
قال بالله ولنبلونكم أما والفحسيخن أما والفحسيخن هناك برچيبون هناك ترس هناك كيماي ميلدا هناك كيجا إنسانان بردلي ويشرينا أما جواب بستنن أجلي ويكمل بكن وهناك جيب بلا مصيبت دمال دا دچاندني دا زراعت دا حتش دا مصيبت وبلا أما واتي دا الفحسيخن في إيماني و بنيرن قال مسلمان كامون جد بيجن كان ردي فعلي وجيه ابني وإنسان بيجي قال لي مسلمان بس إنسان يدوم يتغفلته هاجر قلت شوف بس مصيبته وبلا صارت هذا هاتم بفكر إنه مصيبة بلاي مسترهنا إيه تجان إنه خذيت تعالج ملتك حزك بلاش يرد الشيني برافو إيمانا فيقينا الجمع هذا نقو هاشا خذينا كريكو مصيبتك وبلا سريع كده هاد يا رب مبتاد شكر هاشا اعتراض حكمي خذيت تعالج من كلام مسلمانا تنافي تعبدي خذيت تعالني خذيت شلتات كيت النكون بيا ربي تشرى المواندكية تفرضها كفر دم بني وياك خذيت تعالى مصيبتك وبلا سرد شناه بني قلبي يا ربي ممتاز شكر واستغفر الله العظيم بدل تكلمك بيجي تأجر بستني تكلمك بيجي خذيت تعالى تتقى حركة قال لي مسلمان حديث هذا بيغمبر عليه الصلاة والسلام دي بلا مصيبتك وسر عبدك ده كي راضي وخذ تعالى ويراضي بك كي قحرك ويا رب انت شكل خذ تعالى جبلي بقحرك اجر جيرتنا خير جيرتنا خذ تعالى جبل بقحرك قال لي مسلمان قلت بيه روك يجينك لسان قبرك كل خذ ديجريا قلت بيغمبر الصحابي برا شون او بيغمبر الناس عليه الصلاة والسلام نديه بيخبر عليه الصلاة والسلام قم يا امرأة اصبري ولك الجنة صبرك صار مصيبتي اخوان صار بأجر في مصيبة صبرك اخوان تعالى كذبت اشتاتني صبرك صار وأجر تدي بيخبر ناس كده قل جاء من هذا ومرة ما بيجاك كذا ومرة نكذبتها قل بيخبر شو عليه الصلاة والسلام صحابي قل ويشترى تنظم وفاكية ويترى بكلمة صبرك وأجر حبستين وفكية قفا محمد عليه الصلاة والسلام وحبيبي أخذ تعالى ورسولي أخذ تعالى طلبوا صبرك دي أجر بالسنين قبيرا أو جنكا بعد قوز أنبياء وصدما صار شو البيخمبر بقاري عليه الصلاة والسلام يا رسول الله قصري من عافك من نظام ودي وأذا صبر كما قلت شو بيخمبر عليه الصلاة والسلام دي ويا رسول الله قصري من عافك من ترى ورقة وشوكر بيخمبر قل إنما الصبر من صدمة الأولى كي جاء الإنسان بيلي به أول خبر مصيبة إنسان رتي إنسان وجه إيمانه تبيلي به قال لي مسلمان تلفونك ولا خبرك قالته إنه فلان بلا سرطانات فلان مصيبة بو فلان تشتغل تبو وجه إيمانه تبيلي به قال لي مسلمان قاتل بي يا رب مبتدأ شكري لقات الشكري وخد كده بي يا رب بلا مستر تنحرى وأمزاله قلت بلاش دشي معنا بيكوني مجي عافية قال لي مسلمان خذ بيغمبر عليه الصلاة والسلام ده حديث هذا بيجي ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة بالغ خبيرا إهاني إيمان حقيقة كتدل إيمان بآخرته آني بيغمبر عليه الصلاة والسلام آني بقيامته آني مؤمن أو إيمان بوير آني وإيمان فعم كرناه لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله وقال تعالى الإنسان مؤمن نفحساخه نفسي وذا نصاغي جرى بشينه مالي وذا كماي بيده خسارة كبيده ولدي وذا كذب وجهه بستنه حتى يلقى الله وما عليه خطيئة وقت هجر رازبو إنسان مؤمن قال تعالى فاسيت اشتاط الفحساخ بهاموني بمال زاس قرد ولا نصغيك شكورا شان ولا زارك مش داس قرد خذت خازات وري حزي خذت تعالى قنيتا تنبل وتجعبدك وحدك بلاجي هاتشنه بهات حزي والريح حسب بحذر من جنتك شرا لأنه بنيت الدنيا يكشان مصيبته بلاش ترى انت صبرك إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب
خودی صبره بی حساب و جنت کم نکنه مسلمانان. پیغمبر علیه الصلاة والسلام دبیشه عجبا لأمر المؤمن تزام بقريون أمر المؤمن مؤمن دي مؤمن إيمان بآخرته آني زانن چه معنى صبره زانن چه معنى صبره عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير أمر المؤمن كجيرا خيرا هاگر متنائقه وصبر كجيرا خيرا هاگر كيف خشاكه وتزا كيف خش بصبر كي وتزا جيرا خيرا قال لي مسلمانا وليس ذلك إلا لمؤمن فاش مؤمن را خيرا كل جيرا كيف خشاك هات كيف خش شكر كش خود تعالى را أجر زيادة مشكلة هاگر قو مصيبتك وبلايا صبر كر تزا جيرا خيرا أجر زيادة مشكلة حر هي لداش مؤمن را خيرا قال لي مسلمان قو خيرا كوره رنديا كوره الشكريت كي خود تعالى را خير جيرا يزمش تبه مصيبت وبلاهات صبر كر خير جيرا يزمش تبه قال لي مسلمان قو اگر امزان من چه معنى صبره خود تعالى بپیغمبر فرقوا عليه الصلاة والسلام دو قرآن جور 15 خطران را قال لي مسلمانان قو اصبر صبرك يا حبيبي من واصبر صبرك يا حبيبي من حيجده خطران بحبيبي محمد عليه الصلاة والسلام بيقول صبرك صبرك واصبر على ما أصابك شتر تدهات صبرك كسبنا حبيبي محمد عليه الصلاة والسلام مصيبة بلا سردنات انتزا صبرك مع أنه أو أشرف الخلق محمد عليه الصلاة والسلام سيد الأولين والآخرين محمد عليه الصلاة والسلام مصيبة بلا قش كسابات ظلم وزور ليبو لي خستن جمالي ويدر خستن جباجاري ويدر خستن زاري ويچو كده مرن كركاوي واتشتا قش كسابر كر پیغمبر عليه الصلاة والسلام مع أنه حبيبي خده تعالى حبيبي خده تعالى نفقس بلا ومصيبات سابقا كان قال لي مسلمان ابني ما مزعيف قال لي مسلمان بيجا كما كيفر كلام دي يا رب ما بتشكرين ترى لأنه السقنتي دي إيماني مضى خلل دي إيماني مضى قال لي مسلمان هاجر أقول إيمان الساغلم به والصبر كي والله يزانو يقول شجم خده تعالى به تبي أبو سلمة رضي الله عنه الصحابي جليل تبي هذا جنب بيرافا وبيغمبر عليه الصلاة والسلام هيرو حديث يقول بمرة بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيرافا رد بيشه وتشكو بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيغمبر عليه الصلاة والسلام تيجي مصيبتك وبلاء سر أي يحدهات شخص كدهات ودعي بيجي خده تعالى مصيبتي وبلاء وسر خفف دكي أجر دنيكي وجيرا جي خير يازمش تبه وجيرا تبه عمرك يجي خير تبدنيكي وشيا بأم سلمة رقود تبي بيغمبر عليه الصلاة والسلام قول ما من عبد يصاب من مصيبة أي عبد مصيبتك بلاك سرطها فيقول تبي جي إن لله وإنا إليه راجعون يا رب تدا تبر أمر أمرك أم عبدتنا تشك اسمتنا إن لله وإنا إليه راجعون اللهم آجرني في مصيبتي اللهم آجرني في مصيبتي يا رب مصيبتي سرمدهاتي تجمر أجرك صبرك مدي يا ربي وأخلف لي خيرا منها تشني وجه تشتكي خير لي مني هذا صبرك بتي أجر مدي وتجي أجرك تشتكي شني فيك خير مدي يا ربي إلا بيغمبر عليه الصلاة والسلام إلا آجره الله في مصيبته تعالى وأجر بيده سر صبري وصبر كي سر مصيبتي وتشتكي شي خير اللي تجي بيده قال لي مسلمانا ديوتي أم سلمة بحديثة بيس فتراك شو أبو سلمة مر وين أبو فات دعاكر اللهم آجرني في مصيبتي آجرني في مصيبتي ومصيبتي سر مضاهاتي يا ربي المرة أجر فيك أجرك المرة يازمشكي قال يا حمر قال يا حمر إنا لله وإنا إليه راجعون خذ تعالى دامن خذ تعالى بر يا ربي وأدلي وخذ يجدبيزم يا ربي ديكي خير لي مدي
جي أبو سلمة تشيتر بعد فترة كي قوات فتح أقو خذ تعالى أمر بيخنبر يخوكر عليه الصلاة والسلام بيخنبر شو أوجن كو خاص أم سلمة خاص ديا مؤمن ومؤمنان شو خاص كي خاص بيخنبر عليه الصلاة والسلام بعد ما دعاكر خذ تعالى يكي أبو سلمة تشيتر داي فأي إنسانك مصيبتك بلا سردهات وزفاقو برابو مالبو زاربون ذادعي بيخمر عليه الصلاة والسلام بجنبي اللهم آجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها شو جيت ترجي بمدي يا ربي تزاري برت بركي يا ربي شكو اشترى بركي ديك جيت تشتر مدي يا رب العالمين مالي من شو يا ربي تباركي رزقك دريج من ربي شني يا ربي واخلف لي خيرا منها واخلف لي خيرا منها جيت ترجي مدي قال لي مسلمان ذا يقين ياخذ تعالى ما ربي يجي الخازج وبشر الصابرين آيات وبشر الصابرين مزجين ياخذ بصبريده خذي صبريبه امير مسريبه بلاد بيشن خذي صبريبه امير مسريبه وبشر الصابرين مزجين ياخذ صبريده خذ تعالى بيجي كي جانا او يقول شو مصيبته بلا صرضات إنا لله وإنا إليه راجعون يا رب تبدا تبر أي إنسان في خبر عليه الصلاة والسلام دبي جاء دبي إذا مات ولد العبد وعبدك من خذ تعالى بيجي عبدك من جزارك يخمر خذ تعالى ملائكي خرد بيجي قبضتم ولد عبدي ورحي عبد من كره عبد من ورحي وجهي كشان رحي كره وجهي كشان دي ملائكة نعم يا رب دبي أري يا رب فيقول قبضتم ثمرة فؤاده وكذب وجهي ستاند كره رحي وجهي كشان وكذب وجهي ستاند دبي أري يا رب دبي عبد من تشكو يا ملائكتي تشكو توجه وكذب وجهي ستاند دبي فيقول حمدك واسترجع يا رب الحمد لله شكوشتا تدا وتبر إنا لله وإنا إليه راجعون أمدشكي إيه خذ تعالى أود بيت قواني قلت يا ربي قو ما دام عبدي من وليد رجال قو ابن له بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد ما لك جيرا جنة ذا ولكن نبي ومال بيت الحمد فجزاء صبري فجزاء صبري مصيبتي وجبر صرطهاتي وصبر كر جزائي انه مالك جيرا جنات ظلي بكلم سلمان يصبر كر خذ تعالى اولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمه واولئك هم المهتدون فاخذ انه مستاهل رحمه خذ تعالى ومستاهل جنتنا ضاي هنا ويبصر كفنا فإيانا ري وخذ تعالى حدك أولاد ويرين رضانا كلمة مسلمانا أجري صبري برا أم تقوس بيج الناقدة دو قرآن وسنة دا فخذ تعالى مش صابرهم بك وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال مسلمانا دنيا دار ابتلاء دنيا جبلانا ما نبي خذ تعالى ما ترى الفحسيخة قال مسلمانا خذ تعالى عند آياتك كذا بيجاء أما والفحسين فكري وابي وإيمان بما آني أما والفحسين ناخن تم مصيبته بلا سر وضنين ناوي ورنا حتى يميز الخبيث من الطيب حتى يميز الخبيث من الطيب حتى معدني إنسانا بيلي ببي إنساني مؤمن وإنساني صابر وإنساني إيمان ضعيف قد بيجها بيلي ببي قال لي مسلمانا دنيا جي فحسيه رحت الدنيا يتنا مصيبته بلاك يجيشكي ورنا في خذ تعالى العبادة وحقيشكي حرف الخير مسلمانا أمير سر آياتك بسكن خذ تعالى عند قرآن عظيم ضمرت بشيء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من
من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. خذ تعالى مرض قرآني عظيم قال ولنبلونكم أما والفحسيخن هناك برتشيبون هناك ترس هناك كيماي ميلدا هناك كيجا إنسانان بردلي ويشرينا أما جواب بستنن أجلي ويكامل بكن وهناك جي بلا مصيبت دمال دا دچاندني دا زراعة دا حتش دا مصيبت وبلا أما واتيدا الفحسيخا في إيماني وبنئرن قال مسلمان كامون جد بيجن كان ردي فعلي وچي ابني وإنسان بيجي قال مسلمان بس إنسان يدوم غفلته هاگر قلت شو بس مصيبته وبلا سرت هاتم بفكر انه مصيبة بلاي مسترهنا ايه ديان انه خذت تعالى جملتك حزدك بلاش رد الشني برافا ايمانا فا يقينا جمع هذا نقو هاشا خذينا كديكو مصيبتك وبلا سر كده هاد يا رب مبتاج شكر هاشا اعتراض حكمي خذت تعالى من كلام مسلمانا تنبي تعبد خذ تعالى خذ شدت كيت النقل بيا ربي تشرى المواندكية تفرضها كفر دم بني وياك خذ تعالى مصيبتك وبلا سرد شناك بني قلبي يا ربي مبتاج شكر واستغفر الله العظيم بدل تكلمك بيجي تأجر بستني تكلمك بيجي خذ تعالى تتقى حركة لمسلمان حديث هذا پیغمبر عليه الصلاة والسلام دي بلا مصيبتك وسر عبدك دهات كي راضي وخذ تعالى ويراضي بك كي قحرك ويا رب متى تشكي خذ تعالى جبلي بقحرك اجر جيرتنا خير جيرتنا خذ تعالى جبلي بقحرك اللي مسلمان قلت بيه روك يجنك لسان قبرك كل خذ ديجريا قل بيخمبر الصحابي برا بشون او بيخمبر الناس عليه الصلاة والسلام نديه بيخبر عليه الصلاة والسلام قم يا امرأة اصبري ولك الجنة صبرك سر مصيبتي اخوان سر بأجر في مصيبة صبرك اخوان تعالى كذبت اشتاتني صبرك سر وأجر تده بيخبر ناس ناكر قل جاء من هذا ومرة ما بيجاك كذب ومرة نكذباتها قل بيخبر شو عليه الصلاة والسلام صحابي قل ويشترى تنظم وفاكية ويترى بكلمة صبرك وأجر حبستين وفكية قفا محمد عليه الصلاة والسلام وحبيبي أخذ تعالى ورسولي أخذ تعالى طلبوا صبرك دي أجر بالسني قبيرا أو جنكا بعد قوست أنبياء وصدما سار شو البيخمبر بقاري عليه الصلاة والسلام يا رسول الله قصري من عافك من نظام ودي وأذا صبر كما قلت شو بيخمبر عليه الصلاة والسلام دي ويا رسول الله قصري من عافك مترى ورقا وشاكر بيخمبر قل إنما الصبر من صدمة الأولى كي جاء الإنسان بيلي به أول خبر مصيبته إنسان رتيه إنسان وجه إيمانه تبيلي به قال لي مسلمان تلفونك ولا خبرك قالته إنه فلان بلا سرطانات فلان مصيبة بو فلان تشترك بو وجه إيمانه تبيلي به قال لي مسلمان قاتل بي يا رب مبتدأ شكري لقات الشكري وحد كده بي يا رب بلا مستر تنحرى وأمثاله قلت بلاش دشي معنا بيكوني مجي عافية قال لي مسلمان خذ پیغمبر عليه الصلاة والسلام ده حديث رد بيجي ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة بالي خفيدا إيهاني إيمان حقيقة كتدل إيمان بآخرته آني بيغمبر عليه الصلاة والسلام آني بقيامته آني مؤمن أو إيمان بوير آني وإيمان فعم كرناه لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله وخذ تعالى الإنسان مؤمن نفحساخه نفسي وذا نصاغي جرى بشينه مالي وذا كماي بيده خسارة كبيده ولدي وذا كذب وجهه بستنه حتى يلقى الله وما عليه خطيئة وقت هجر راضي بو إنسان مؤمن خذ تعالى فاسيت اشتاط الفحساخ بهابوني بمال جاس قد ولا نصغيك شكرا شان ولا زارك ويش ناس قد خذت وري حزي خذت تعالى قنيت تنبل وتجعبدك وحدك بلاجي تشني
بهذا حزن والريح حسب بحسب جنتك. شرا لأنه بريت الدنيا يكشان مصيبته بلاش ترى أنت صبر كم. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. خدي الصبر بحساب وجنتك هم نقلي مسلمان. بيخبر عليه الصلاة والسلام دبيشين عجبا لأمر المؤمن. تزام بقرين أمر المؤمن مؤمن دي مؤمن الإيمان بآخرته آني ظانن شو معنى صبره ظانن شو معنى صبره. عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير. أمر المؤمن كجيرا خيرا هاجر متلاقه وصبر كجيرا خيرا هاجر كيف خشاكه وتزا كيف خش بصبر كي وتزا جيرا خيرا. قال لي مسلمانا وليس ذلك إلا لمؤمن فاش مؤمن را خيرا كجيرا كيف خشاك هات كيف خش شكر كش خد تعالى را أجر زيادة مشكلة. هاجر مصيبتك وبلايا صبر كر تزا جيرا خيرا أجر زيادة مشكلة. حر هي لدج مؤمن را خيرا. قال لي مسلمان قو خيرا كوره رنديا كوره الشكريت كي خد تعالى را خير جيرا يزمش تبي مصيبته وبلاها صبر كر خير جيرا يزمش تبي. قال لي مسلمان قو هاجر أمزان من شم معنى صبره خد تعالى ببيغمبره فرقوا عليه الصلاة والسلام دو قرآن جور 15 خطران را. قال لي مسلمانا قو اصبر صبرك يا حبيبي من واصبر صبرك يا حبيبي من حيجده خطران بحبيبي محمد عليه الصلاة والسلام في رقو صبرك واصبر على ما أصابك. شترت دهات صبرك كسبنا حبيبي محمد عليه الصلاة والسلام مصيبته بلا سردنات انتزا صبرك مع أنه أو أشرف الخلق محمد عليه الصلاة والسلام سيد الأولين والآخرين محمد عليه الصلاة والسلام مصيبته بلا قشك سردنات ظلم وزور ليبو لي خستن جمالي ويدر خستن جباجاري ويدر خستن زاري ويتشو كده مرن كركاوي واتشتاق قشك صبر كر بيخبر عليه الصلاة والسلام مع انه حبيبي خده تعالى حبيبي خده تعالى نفقس بلا ومصيبات سابقا كان قال لي مسلمان ابني ما مزعيف قال لي مسلمان بيجاك مال كبر كلام دي يا رب ما بتشكرين ترى لانه سكنتي دي إيماني مضى خلل دي إيماني مضى قال لي مسلمان هاجر أقول إيمان الساغلم به والصبر كي والله يزانو يقول شجم قدر تعالى به. تبي أبو سلمة رضي الله عنه الصحابي الجليل تبي هذا جنب بيرافا وبيغمبر عليه الصلاة والسلام هيرو حديث يقول بمرة بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيرا فرد بيشه قلت شكو بيغمبر عليه الصلاة والسلام قلت بيغمبر عليه الصلاة والسلام تيجي مصيبتك وبلاء سر أي يكدهات شخص كدهات فدعي بيجي خده تعالى مصيبتي وبلاء وسر وخفف دكي أجر دنيكي وجيرا جي خير يازمش تبه وجيرا تبه أمرك يجي خير تبديكي قلت شيا بأم سلمة رقود تبي بيغمبر عليه الصلاة والسلام يقول ما من عبد يصاب من مصيبة أي عبد مصيبتك بلاك سردها فيقول تبي جاي إن لله وإنا إليه راجعون. يا رب تدى تبر أمرك أم عبدتنا تشك اسمتنا إن لله وإنا إليه راجعون. اللهم آجرني في مصيبتي اللهم آجرني في مصيبتي. يا رب مصيبتي سرمدواتي تجمر أجرك صبرك مدي يا ربي وأخلف لي خيرا منها تشيني وجه تشتكي خير لي مني. هذا صبرك بتيب أجر مدي وتجي أجرك تشتكي شيني فيك خير مدي يا ربي إلا بيغمبر عليه الصلاة والسلام إلا آجره الله في مصيبته وتعالى وأجر بيده سر صبري وصبرك سر مصيبتي وتشتكي شيء خير اللي تجي بيده. قال لي مسلمانا ديوتي أم سلمة بحديث أبيس فتراك شو أبو سلمة مر وين أبو فات دعاكر اللهم آجرني في مصيبتي آجرني في مصيبتي ومصيبتي سر مضاهاتي يا ربي المرة أجر فيك
أجلك مرة يزمشكي قال حمر قو قال حمر قو إنا لله وإنا إليه راجعون خذ تعالى دامن خذ تعالى بر يا ربي قو أدلي وخذ يجدبيزم يا ربي ديكي خير لي مذي جي أبو سلمة تشهدن بعد فترة كي قوات فتعة قو خذ تعالى أمنا پیغمبر خاکر علیه الصلاة والسلام پیغمبر چو اوجن کا خواست ام سلمة خواست دیا مؤمن و مؤمنان چو خواست که خواست پیغمبر علیه الصلاة والسلام بعد ما دعا کر خود تعالی یکی ابو سلمة چیتر دائی فای انسانک مصیبتک و بلا سردهات وظیفه بو پره بو مال بو زاری بون ودعی پیغمبر علیه الصلاة والسلام بجنبی اللهم آجرنی في مصیبتی واخلف لي خيرا منها شو جي ترجي بمدي يا ربي تزاري برت بركي يا ربي شكو اشترى بركي ديك جي تشتر مدي يا رب العالمين مالي من شو يا ربي تباركي رزقك دريج من ربي شني يا ربي واخلف لي خيرا منها واخلف لي خيرا منها جي ترجي مدي قال لي مسلمان ذا يقين يا خذ تعالى ما ربي يجي خازج وبشر الصابرين آيات وبشر الصابرين مزكين يا خذ بصبرته خدي سبريبة أمير مسريبة بلاد بيشن خدي سبريبة أمير مسريبة وبشر الصابرين مزقين خدي سبريبة خدي تعالى بيجي كي جانا أو يقول شو مصيبة بلا سرطات إنا لله وإنا إليه راجعون يا رب تدا تبر أي إنسان في خبر عليه الصلاة والسلام بيجي إذا مات ولد العبد وعبدك من خذ تعالى بيجي عبدك من جزارك يخمر خذ تعالى ملائكي خرد بيجي قبضتم ولد عبدي ورحي عبد من كل عبد من ورحي وجهي كشان رحي كل وجهي كشان دي ملائكة نعم يا رب دي أري يا رب فيقول قبضتم ثمرة فؤاده وكذب وجهي ستاند كل رحي وجهي كشان وكذب وجهي جيستان دبي أري يا رب دبي عبد من شكو يا ملائكتي شكو توجه وكذب وجهي جيستان دبي فيقول حمدك واسترجع يا رب الحمد لله شكو اشتا تدا وتبر إنا لله وإنا إليه راجعون أم قشكي إيه خذ تعالى أود بيت قواني قلت يا ربي قل ما دام عبدي من وليد رجال قل ابن له بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد ما لك جيرا جنة ظليكن وليكن نبي وما بيت الحمد فجزاء صبري وي فجزاء صبري مصيبتي وجبر صردهاتي وصبر كر جزائي وي انه ما لك جيرا جنة ظليبك لمسلمان يصبر كر خذ تعالى أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون فخذ أنه مستاهل رحمة خذ تعالى ومستاهل جنتنا ضيهنا ويبصر كفنا ضيهنا ري وخذ تعالى حدك أولاد وين رضانا كلمة مسلمانا أجري صبري برا أم تقص بيج الناقدة دو قرآن وسنة دا فخذ تعالى مش صابرهم بك وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال مسلمانا دنيا دار ابتلاء دنيا جبلانا معنا في خد تعالى ما ترى الفحسيخ قال لي مسلمانا خد تعالى عند آياتك كذب بجاء أما والفحسيخ فكري وابي وإيمان بما آني أما والفحسين ناخن تم مصيبته بلا سر وضنين ناوي ورنا حتى يميز الخبيث من الطيب حتى يميز الخبيث من الطيب حتى معدني إنسانا بيلي ببي إنساني مؤمن وإنساني صابر وإنساني إيمان ضعيف كيف يجهب بيلي قال لي مسلمانا دنيا جي فحسية رحت الدنيا يتنا مصيبته بلا كي قشكي ورنا في خد تعالى عبادي خد قشكي حفر قال لي مسلمانا
أمير سر آياتك بساكن خذ تعالى عند قرآن عظيم ضمرض بشيء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. خذ تعالى مرض قرآني عظيم ولنبلونكم أما والفحسيخن هناك برتشيبون هناك ترس هناك كيماي ميلدا هناك كي جا إنسان البردلي ويشرينا أما جواب بستنن أجلي كامل بكن وهناك جي بلا مصيبت دمال دا دچاندني دا زراعت دا حرتش دا مصيبت وبلا أما واتي دا الفحسيخ بي إيماني و بنيرن قال لي مسلمان كامون جد بيجن كان ردي فعلي وجيه بني وإنسان دا بيجي قال لي مسلمان بس إنسان يدوم يتغفلته هاجر قلت شوف مصيبته وبلا صارت هذا هاتم بفكر انه مصيبة بلاي مسترهنا ايه تديان انه خذ تعالى جملتك حالتك بلاش يراد الشيني برافا ايمانا فا يقينا جمع هذا نقو هاشا خذينا كديكو مصيبتك وبلا صار كده هاد يا رب مبتاج شكر هاشا اعتراض حكمي خذ تعالى قال لي مسلمانا تنبي تعبد خذ تعالى خذ شدت كيت النقل بيا ربي تشرى المواندكيه تفرض كفر دم بني وياك خذ تعالى مصيبتك وبلا سرد شنو بني قلبي يا ربي ممتاز شكر واستغفر الله العظيم بدل تكلمك بيجي تاجر بسنين تكلمك بيجي خذ تعالى تتقى حركه للمسلمان حديث هذا پیغمبر عليه الصلاه والسلام دي بلا مصيبتك وسر عبدك ده كي راضي وخذ تعالى ويراضي بك كي قحرك ويا رب انت تجيب خذ تعالى جبلي بقحرك اجر جيرتنا خير جيرتنا خذ تعالى جبلي بقحرك للمسلمان قلت بيه روك يجينك لسان قبرك كل خذ دقيقة قلت بيخمر الصحابي برا بشون او بيخمر الناس لك عليه الصلاة والسلام نديه بيخبر عليه الصلاة والسلام قم يا امرأة اصبري ولك الجنة صبرك سر مصيبتي اخوان سر بأجر بمصيبة صبرك خذ تعالى كذبت اشتاتني صبرك سر وأجر تدي بيخبر ناس ناكر قل جاء من هذا ومرة ما بيجاك كذا ومرة نكذباتها قل بيخبر شو عليه الصلاة والسلام صحابي قل ويشترى تنظم وفاكية ويترى بكلمة صبرك وأجر خبستين وفكية قفا محمد عليه الصلاة والسلام وحبيبي خذ تعالى ورسولي خذ تعالى ترى صبرك دي أجر بستني قبيرا أو جنكا بعد قوز أنبياء وصدما صار شو البيخمر بقاري عليه الصلاة والسلام يا رسول الله قصري من عافك من نظام ودي وأذا صبر كمان قلت شو بيخمر عليه الصلاة والسلام دي ويا رسول الله قصري من عافك من ترى ورقة وشاكر بيخمر قل إنما الصبر من صدمة الأولى كي جاء الإنسان بيلي به أول خبر مصيبته إنسان رتي إنسان وجه إيمانه تبيلي به قال لي مسلمان تلفونك ولا خبرك قالته إنه فلان بلا سرطانات فلان مصيبة بو فلان تشتغل تابو وجه إيمانه تبيلي به قال لي مسلمان قاتل بي يا رب مبتدأ شكري لقات الشكري خاطر كده بي يا ربي بلا مستر تنحرق وأمزاله قلت بلاش دشي معنا فيكوني مجي عافية قال لي مسلمان خذ پیغمبر عليه الصلاة والسلام ده حديث يرد بيجي ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة بالغ خبيرا إهاني إيمان حقيقة كتدل إيمان بآخرته آني بپیغمبر عليه الصلاة والسلام آني بقيامته آني مؤمن أو إيمان بوير آني وإيمان فعم كرناه لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله وخذ تعالى الإنسان مؤمن فحساخه نفسي وذا نصاغي جرى بشينه مالي وذا كماي بيده خسارة كبيده ولدي وذا كذبي وجهي بستنه حتى يلقى الله وما عليه خطيئة وقت هكذا راضي بو إنسان مؤمن
خدای تعالی واسه تشتان البحثه خس بهابوني بمال دست گرد ولا نصغيك جورا شان ولا زارك وش دست گرد خدای خوازت وري حزي خدای تعالی قنيتا تنبل وتجعبدك وحدك بلاجي تشني بهذا حزي والريح حسب بحذر من جنتك شرا لأنه بريت الدنيا يكشان مصيبته بلاش ترى هذا صبر كم إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب خدي الصبر بحساب وجنتك هم نقلي مسلمان بيخبر عليه الصلاة والسلام دبيشين عجبا لأمر المؤمن تزام بقريون أمر المؤمن مؤمن دي مؤمن الإيمان بآخرته آني ظالن شو معنى صبره ظالن شو معنى صبره عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير أمر المؤمن كجيرا خيرا هاجر بتنلاقه وصبر كجيرا خيرا هاجر كيف خشاقه وتزا كيف خش بصبر كي وتزا جيرا خيرا قال لي مسلمانا وليس ذلك إلا لمؤمن فاج مؤمن را خيرا كجيرا كيف خشاك هات كيف خش شكر كش خدي تعالى را أجر زيادة مشكلة هاجر قو مصيبتك وبلايا صبر كر تزاجر خيرا أجر زيادة مشكلة حر هي لدج مؤمن را خيرا قال لي مسلمان قو خيرك وري رنديك وري شكريت كي خدي تعالى را خير جيرا يزمشت به مصيبته وبلاها صبر كر خير جيرا يزمشت به قال لي مسلمان قو هاجر أمزان من شم معنى صبره خدای تعالی به پیغمبر فرقوا عليه الصلاة والسلام دو قرآن جور 15 خطران را قال مسلمانان قو اصبر صبرك يا حبيبي من واصبر صبرك يا حبيبي من حيجدا خطران بحبيبي محمد عليه الصلاة والسلام بيقول صبرك واصبر على ما أصابك شتلت دهات صبرك كسبنا حبيبي محمد عليه الصلاة والسلام مصيبته بلا سردنات انتزا صبرك مع أنه أو أشرف الخلق محمد عليه الصلاة والسلام سيد الأولين والآخرين محمد عليه الصلاة والسلام مصيبته بلا قش خسارات ظلم وزور ليبو لي خستن جمالي ويدر خستن جباجاري ويدر خستن زاري ويتشو كده مرن كركاوي فاتشتا قش كسبر كالبيخبر عليه الصلاة والسلام مع أنه حبيبي خدي تعالى حبيبي يا خدي تعالى نفقس بلا ومصيبات سبا كان قال لي مسلمان ابني ما مزعيف قال لي مسلمان بيجاك ما كبرت يا عمدي يا رب ما بتشكرين ترى لانه سكنتي دي ايماني مدى خلل دي ايماني مدى قال لي مسلمان هاجر اقول ايمان ساغلم به والصبر كي والله يزانو يقول تجم خدي تعالى به تبي ابو سلمة رضي الله عنه صحابيك جليل دبي هذا جنب بيراخوا قو بيغمبر عليه الصلاة والسلام هيرو حديث يقول بمرة بيغمبر عليه الصلاة والسلام بيراخوا رد بيشه قو شكو بيغمبر عليه الصلاة والسلام قو بيغمبر عليه الصلاة والسلام دبي مصيبتك وبلاء سر أي يكدهات شخص كدهات ذي دعي بيجي خدي تعالى مصيبتي وبلاء وسلم خفف دكي أجر دنيكي جيرا جي خير يازمش تبه وجيرا تبه عمرك يجي خير تدنيكي وشيا بأم سلمة رقود تبي بيغمبر عليه الصلاة والسلام قول ما من عبد يصاب من مصيبة أي عبد مصيبتك بلاك سردها فيقول تبي جي إن لله وإنا إليه راجعون يا رب تدا تبر أمر أمرته أم عبدتنا تجد اسمتنا إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم آجرني في مصيبتي اللهم آجرني في مصيبتي يا رب مصيبتي سرمدهاتي تجمر أجرك صبرك مدي يا ربي وأخلف لي خيرا منها تشيني وجه تشتكي خير لي مدي هذا صبر كبتي أجر مدي وتجي أجرك تشتكي شيني فيك خير مدي يا ربي إلا بيغمبر عليه الصلاة والسلام إلا آجره الله في مصيبته فتعالى وأجر بيده سر صبري وصبر كي سر مصيبتي وتشتكي شي خير لتجي بيده قال لي مسلمان ديوتي أم سلمة بحديثة بيس
فتراك شو أبو سلمة مر وين رابوفا دعاكر اللهم آجرني في مصيبتي، آجرني في مصيبتي، ومصيبتي سر مضاهاتي يا رب المرة أجرت فيك أجرك إيش مرة يزمشك قال يا حمر قال يا حمر إنا لله وإنا إليه راجعون خذ تعالى دامن خذ تعالى بر يا ربي وأدلي وخذ يجدبيزم يا ربي ديك خير لي ملي جاء أبو سلمة شهدن بعد فترة كي قوات فتعة خذ تعالى أمر پیغمبر خاکر عليه الصلاة والسلام پیغمبر شو أوجن کا خواست أم سلمة خواست دیا مؤمن و مؤمنان شو خواست كي خواست پیغمبر عليه الصلاة والسلام بعد ما دعاكر خذ تعالى يجي أبو سلمة شهتر دايك فأي إنسانك مصيبتك بلا سردهات وزفابو بربو مالبو زاربون ودعي پیغمبر عليه الصلاة والسلام بجنبي اللهم آجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها شو جيت ترجي بمدي يا ربي تزاري برت بركي يا ربي شكو اشترى بركي ديك جيت شاتر مدي يا رب العالمين مالي من شو يا ربي تباركي رزقك دريج من ربي شني يا ربي واخلف لي خيرا منها واخلف لي خيرا منها جيت ترجي مدي قال لي مسلمان ذا يقين ياخذ تعالى ما ربي يجي الخازج وبشر الصابرين آيات وبشر الصابرين مزكين ياخذ بصبريده خدي سبريبة أمير مسريبة بلاد بيشن خدي سبريبة أمير مسريبة وبشر الصابرين مزقين خدي سبريدة خدي تعالى بيجي كي جانا أو يقول شو مصيبة بلا سرطات إنا لله وإنا إليه راجعون يا رب تدا تبر أي إنسان في خبر عليه الصلاة والسلام بيجي إذا مات ولد العبد عبدك من خذ تعالى بيجي عبدك من جزارك خمر خذ تعالى ملائكي خرد بيجي قبضتم ولد عبدي ورح عبد من كل عبد من ورح وجهك شان رح كل وجهك شان دي ملائكة بي نعم يا رب دي أري يا رب فيقول قبضتم ثمرة فؤاده وكذب وجه ستاند كل وين رح وجهك شان وكذب وجه جيستان دبي أري يا رب دبي عبد من تشكو يا ملائكتي تشكو توجه وكذب وجه جيستان دبي فيقول حمدك واسترجع يا رب الحمد لله شكوشتا تدا وتبر إنا لله وإنا إليه راجعون أمدشكي إيه خذ تعالى أود به قواني قلت يا ربي وما دام عبدي من ولي رجال وابن له بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد ما لك جيرة جنة وليك النبي وما بيت الحمد فجزاء صبري فجزاء صبري مصيبتي وجبر صرطهاتي وصبر كر جزائي انه ما لك جيرة جنة ضلي بك المسلمان يصبر كر قال تعالى أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون فخذي أنه مستاهل الرحمة قال تعالى ومستاهل جنتنا ضيهنا ويبسر كفنا ضيهنا الري وقال تعالى حدك أولا غير رضانا كلمة سلمانا أجري صبري برا أمشقص بيج الناقدة دو قرآن وسنة دا فقال تعالى مش صابرهم بك وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال مسلمانا دنيا دار ابتلاء دنيا جبلانا معنا في خد تعالى ما ترى الفحسيخ قال لي مسلمانا خد تعالى عند آياتك كذب بجاء أما والفحسيخ الفكري وابي وإيمان بما آني أما والفحسين ناخن تمصيبته بلا سروضنين ناوي ورنا حتى يميز الخبيث من الطيب حتى يميز الخبيث من الطيب حتى معدني إنسانا بيلي ببي إنساني مؤمن وإنساني صابر وإنساني إيمان ضعيف كيف يجهب بيني وبين قال لي مسلمانا
دنيا جي فحسية رحاتي الدنيا يتنى مصيبته بلا كي قشكي ورنا في خد تعالى العبادة وحقشكي شحال فرخ قال لي مسلمان أمير الزر آياتك بساكن خد تعالى ذو قرآن عظيم ضمرض بشيء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. خذ تعالى مرض قرآني عظيم بالله. ولنبلونكم أما والفحسيخن هناك برتشيبون هناك ترس هناك كيماي ميلدا هناك كي جا إنسان البرد اللي ويشرينا أما جواب بستنن أجلي ويكمل بكن وهناك جي بلا مصيبة دمال دا دشاندني دا دزراعة دا حدش دا مصيبة بلا أما واتي دا الفحسيخن في إيماني وبنيرن قال لي مسلمان كون جد بيجن كان ردي فعلي وجيه ابني وإنسان بيجي قال لي مسلمانا بس إنسان يدوم يتغفلته هاجر قلت شوف بس مصيبته بلا صارت هذا بفكر إنه مصيبة بلاي مسترهنا إيه تديان إنه خذ تعالى جملتك حالتك بلاش يرد الشيني برافا إيمانا فا يقينا جمع هذا نقو هاشا خذينا كديكو مصيبتك وبلا سر يا كده هاد يا رب ما بتاع تشكر هاشا اعتراض حكمي خذ تعالى من قال مسلمانا تنبي تعبد خذ تعالى خذ شدت كي تنقل بي يا رب تشرى المواندكيه تفرض كفر بني وياك خذ تعالى مصيبتك وبلا سر دشناك بني قال بي يا رب ما بتاع تشكر واستغفر الله العظيم بدل تكلمك بيجي تأجر بسني تكلمك بيجي خذ تعالى تتقى حركة لمسلمان حديث هذا پیغمبر عليه الصلاة والسلام دي بلا مصيبتك وسر عبدك دهات كي راضي خذ تعالى ويراضي بك كي قحرك ويا رب بتا تشكي خذ تعالى جبلي بقحرك أجر جيرتنا خير جيرتنا خذ تعالى جبلي بقحرك لمسلمان قلت بيه روكي جناك لسان قبرك كل خد دقيرا قلت بيخمبر الصحابي برا بجون أو بيخمبر الناس لك عليه الصلاة والسلام نديا بيخمبر عليه الصلاة والسلام قم يا امرأة اصبري ولك الجنة صبرك سر مصيبتي أخوان سر في أجر في مصيبة صبرك أخوان تعالى كذبت اشتاتني صبرك سر وأجر تدي بيخمبر ناس قلت جاء من هذا ومرة ما بيجاك كذا ومرة نكذباتها قلت بيخمبر شو عليه الصلاة والسلام صحابي قلت ويشترى تنظم وفاكية ويترى بكلمة النبي صبرك وأجر خبستين وفاكية قلت محمد عليه الصلاة والسلام وحبيبي أخذ تعالى ورسولي أخذ تعالى ترى قلت صبرك دي أجر بستني قلت بيرا أو جنكا بعد قلت أنبياء وصدمة صار شو البيغمبر بقاري عليه الصلاة والسلام يا رسول الله قصري من عافك من نظامتي وأذا صبر كمان قلت شوف بيغمبر عليه الصلاة والسلام دي ويا رسول الله قصري من عافك من ترى ورقة وشراكر بيغمبر قل إنما الصبر من صدمة الأولى كي جاء الإنسان بيلي بي أول خبر مصيبة إنسان رتي إنسان وجه إيماني تبيلي بي قال لي مسلمان تلفونك ولا خبرك يا رتا إنه فلان بلا سرطانات فلان مصيبة بو فلان تشتغل تابو وجه إيماني تبيلي بي قال لي مسلمان قاتل بي يا رب مبتدأ تشكري لقات الشكري خد كده بي يا ربي بلا مستر تنحرى وأمزاله قلت بلاش دشي معنا فيكوني مجي عافي قال لي مسلمان خذ بيغمبر عليه الصلاة والسلام ده حديث يرد بيجي ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة بالغ خبيرا إهاني إيمان حقيقة كتدل إيمان بآخرته آني بيغمبر عليه الصلاة والسلام آني بقيامته آني مؤمن أو إيمان بوير آني وإيمان فعم كرناه لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله وخذ تعالى الإنسان مؤمن فحساخه نفسي وذا نصاغي جرى بشنه
مالي ودا كماي بيده خسارة كبيده ولدي ودا كذب وجهي بستنه حتى يلقى الله وما عليه خطيئة. وقت هاجر راضي بو إنساني مؤمن فتعرف وسيت اشتغل البحثي خس بهابوني بمال جاس قد ولا نصغيك جورا شان ولا زارك وش جاس قد خذت خذت وري حزي خذت تعالى قنيت تنبل وتجعبدك وحدك بلاجي هذا بهات حزي والري حسب بحسب جنتك شرا لأنه بريت الدنيا يكشان مصيبته بلاش ترى هذا صبر كم إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب خذي الصبر بحساب وجنتك هم قال لي مسلمان بيخبر عليه الصلاة والسلام بشيء عجبا لأمر المؤمن تزام بقرينا أمر المؤمن مؤمن دي مؤمن الإيمان بآخرته أوني زانت شو معنى صبره زانت شو معنى صبره عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير أمر المؤمن كجيرا خيرا هاجر بتلاقيه وصبر كجيرا خيرا هاجر كيف خشاكه وتزا كيف خش بصبر كي وتزا جيرا خيرا قال لي مسلمانا وليس ذلك إلا لمؤمن فاج مؤمن را خيرا كجيرا كيف خشاك هات كيف خش شكر كش خذ تعالى الله أجر زيادة مشكلة هاجر بمصيبتك وبلايا صبر كر تزا جيرا خيرا أجر زيادة مشكلة حر هي لدج مؤمن را خيرا قال لي مسلمان قو خيرك وره هنديك وره الشكريت كي خذ تعالى الله خير جيرا يزمش تبي مصيبته وبلاها صبر كر خير جيرا يزمش قال لي مسلمان قو هاجر أمزان من تشم معنا صبره خديت تعالم ببيخنبره خرجوا عليه الصلاة والسلام دو قرآن جور بارده خطران را قال لي مسلمانا قو اصبر صبرك يا حبيبي من واصبر صبرك يا حبيبي من حيجده خطران بحبيبي محمد عليه الصلاة والسلام بيقول صبرك صبرك واصبر على ما أصابك شتلت دهات صبرك كسبنا حبيبي محمد عليه الصلاة والسلام مصيبته بلا سرطانات انتزا صبرك مع أنه أو أشرف الخلق محمد عليه الصلاة والسلام سيد الأولين والآخرين محمد عليه الصلاة والسلام مصيبته بلا قش كسبات ظلم وزور ليبو لي خستن جمالي ويدر خستن جباجاري ويدر خستن زاري ويشو كده مرن كركاوي فاتشتاق قش كسبر كالبيخبر عليه الصلاة والسلام مع أنه حبيبي خذي تعالى حبيبي يا خدي تعالى نفقس بلا ومصيبات سبا كان قال لي مسلمان ابني ما مزعيف قال لي مسلمان بيجاك مال كبرت يا عمدي يا رب ما بتشكلي ترى لانه سكنتي دي ايماني مدى خلل دي ايماني مدى قال لي مسلمان هاجر اقول ايمان ساغلم به والصبر كي والله يزانو يقول شجم خدي تعالى به تبي ابو سلمة رضي الله عنه الصحابيك جليل نبي هذا جنب بيرافا قو بيخنبر عليه الصلاة والسلام هيرو حديث يكبود بمرة بيخنبر عليه الصلاة والسلام بيرافا رد بيشي قو تشكو بيخنبر عليه الصلاة والسلام قو بيخنبر عليه الصلاة والسلام تيجي مصيبتك وبلاء سر أي يكدهات شخص كدهات ذات بيجي خذ تعالى مصيبتي وبلاي وسلم خفف دكي أجر دنيكي وجيرا جي خير يازمش تبه وجيرا تبه عمرك يجي خير تبدنيكي قوتشيا بأم سلمة راقود تبي بيخنبر عليه الصلاة والسلام قول ما من عبد يصاب من مصيبة أي عبد مصيبتك بلاك سرطها فيقول تبي جي إن لله وإنا إليه راجعون يا رب تدا تبر أمر أمرتي أم عبدتنا تجد اسمتنا إن لله وإنا إليه راجعون اللهم آجرني في مصيبتي اللهم آجرني في مصيبتي يا رب مصيبتي سرمدهاتي تجمر أجرك صبرك مدي يا ربي وأخلف لي خيرا منها تشيني وجه تشتكي خير لي مني هذا الصبر كبتي أجر مدي وتجي أجرك تشتكي شيني فيك خير مدي يا ربي
إلا پیغمبر عليه الصلاة والسلام إلا آجره الله في مصيبته. خواهی تعالی و اجر پیده سر صبری و صبر که سر مصیبت